شثيثا ذين يكون يغني ثيوغا يجرح غفي ذي مثان يكنفم مثني يكنفم ويذني يتواحبسن أمن ثناي كلام ذا شرديني ومدياس ذي ثمي تمثم ذا السنغوز ذي يستقاس ورد سيوفي دوام ذين يكون يغني ثيوغان أي السسمان مذي السسمان ما يمس ليدا مكاكن ذا شاد مكني مسلايان خاس مذي يا سفرام ثالوفت الصور وحدي ورد كوري وبريد ذيني لو ذي العيان يليوني كوراد ذوعي استفري قلت مجيد ولشوي ذا سيسلام والنزي كورنا تعميد يقني السكيت متفكر نذري لفن والنزي كورنا تعميد يقني السكيت مكرني جرجري لفن هاي ثور أماناي غزوة للزيت صصار أنت كلام ناصر شغل نقرك زني غراف ويني الدورين منظر ايشن دان نظر أدنى فنددن مخلاف هفتي تدو الصار وسنم يارت صار في نغثنا ذوذت سن هفتي تدو الصار وسنم يارت صار في نغثنا ذوذت سن هاي ذور أمامي جمالي ما يرسم أرير البنادم يكن يستهيض يغوص ويسقو الشغل يزدم ويكراد يقسم والسلم يكثر يغوص ويندم ويضايث الزان والنظر يخدم ذكثم ويبرد الروس ويندم ويضايث الزان والنظر يخدم ذكثم ويبرد الروس هاي ثور أمامي في ذنيا بين السعدو يردين ذاين الدم نبوذي برثني مضوان أمرني كرين وذم مديوي ذم سفت بريد النيوان السمي تثبوض غرذام في فرثاني ذم من حب السود سيض السمي تثبوض غرذام في فرثاني ذم ذين غيب شمم وظهنا هاي ثور أمامي شويط يتساكل رطاس ستكون سمين يتسسس وجسم نقرض سفوجاو يبوى سكورة سكوس ما يمن ديا وبس أكني تيورقا فالفاو خسيضة بي وصيف فلاس مرديالي وس تفاثي مدنة يسا خسيضة بي وصيف فلاس مرديالي وس تفاثي مدنة يسا هاي ثور أمامي فينا يسخو
وليو خصص تسليليو هذي حكر هذا سيو العقومان هذا أزدي أفهمي إذا شفت في السكرة وثمس هاين ياك وتحوص ألا يغدد تصموضي تاوين تنتي ربان الحبس الغا كل شي حبس والنحبس يحبس ديلي في السكر استغنيت تحرس وين وانا تغرس يفات تصابي ثغرسي في السكر استغنيت تحرس وين وانا تغرس يفات تصابي ثغرسي هاي سندور تنقر أكي وردنا نهطر ولش وانا بيم طقان ذيك السندة بهدان الصوان أفكانا غباطر تفذبت في ذقر ريعان ويني غيلان ذات الصار يمقلام يتصار ورشنا في راثن ويني غيلان ذات الصار يمقلام يتصار ورشنا في راثن ثبك سدير تسويث أتكمل يدي القيمان تكوالك وذي السحنات وثرولا رزدت غسل يرك سوريف تكوالك وذي السحنات وثرولا رزدت غسل يرك سوريف هاي ثورة انت سيما ورنظرين ما جيسات مغلين الغبي البحر اليشام انسداد فذاياكي كاث الدغل مواجين ورنا وخرورنا قدام ما يليونا مكاكشيني يكو يا ميمين ورنا ظليم في زوالين ما يليونا مكاكشيني يكو يا ميمين ورنا ظليم في زوالين هاي ثورة ويديني نسلو يرنا السوسم يتوتبري السخامي ثورة بدي غذينا تسمنا ذي الغربة رمثا أفغري فتنطلتي غورك يدرى رحملا خصمنا كفوثا جمعنا غرصم ذي وزاني تخيلك يدرى رحملا خصمنا كفوثا جمعنا غرصم ذي وزاني ما يلاوامي يمثل مذربرة قلبي هذا الطلقة منكيني ذربرة هذني هذا الطلقة يك وحز بيك فصول وما زال ذيك ما قيل هذيك سواجي بعاري أنا ذا وانت فضاء كل وين الطف ذا حلاب مكينا وانت نزل هذيك سواجي بشهري أنا ذا وانت فضاء كل وين الطف ذا حلاب مكينا ذا ونصيا
رقيق ويبغى ذي وزور يقلع ما يزور ونقني بوحديق بين تفوق تنكر تخلع ما يلادي القوى رفيق ما يزرمك يالي ساعة ويذكرني سمسا مضيق ماشي دبريس ويلا ما يلادي القوى رفيق ما يسلمك يالي ساعة ويذكرني سمسا مضيق ماشي دبريس ويلا زيلو ما يرس ويدك ماس زكر يحصان فنقرض زيلو ما يرس ويدك ماس زكر يحصان وين وانا ينهار وحدس يرني وعكاز الشوكة ما يلا ذاك مستومس وليلي ندا ولا ندا ما تلقس برخاوس ذا دوايك السومة ما يلا ذاك مستومس إما ندا من غندا ما تلقس برخاوس ذا دوايك السومة وين غل الحبس تامورتك ثوغن ذي الحبس أين تساوين غل الحبس تامورتك ذي الحبس وين يزنزنك ناس يا بريد رغورس ما يفرح يغيلي سكلاس أني ذا تلقاري ناس أسمر دبدن ريماس يستسلمات فريوس ما يفرح يغيلي سكلاس أني ذا تلقاري ناس أسمر دبدن ريماس تسميمات حليلة ثغلتي خبث هذا السوق يقول محرك بالغذمة ثغلتي خبث هذا السوق يقول محرك بالغذمة سوزيت بين الشموخ شوية بعد الرجال ولا مادي لتلازو وينك بيقربني يوقع تفريقت اللي السوق ما يعقل الناس ولا انا مادي لتلازو وينك بيقربني يوقع تفرر الرحبة مع السوق ما تعقل الناس تفرر وشقا ما يفسي وكوس في ختام ابو عالية وشقا ما يفسي وكوس يوم يداوين يدان دستيرني وكوس يوم يداوين يدان دستيرني وكوس يوم يداوين درت الامان هذا شديد ومش ما يعوز سلامة تشميت امكان بس تقرض تمغروس ما يفرق ماذا درت الامان هذا شديد ومش ما يعوز مرامسة المواس أحصي يسهل وشلاح مرامسة المواس أحصي يسهل وشلاح ما تفغلت السوقاس ودينتت يبنى في الثقاح يوفى بريد متمن قاس يفرس يسقمي سراح يتقرا من دي الفامس سيغك يتسهل هذا الشراح يوفى بريد متمن قاس يفرس يسقمي سراح شوف نسا من دي الفامس سيغن شفايت لهي هذا الشراح صار أي كتذكي مانيس ويتوتري زميري صار أي كتذكي مانيس ويتقبيلي تيش النار وحشمت ولا باريس ويسوس منزل يسار يمريو في الحسابيس ويميلز تتنثى وعر يتفسيتي صخريس ويسوس منزل يسار يمريو في الحسابيس ويميلز تتنثى وعر يتفسيتي تتفضيس
يا سيدات ولي والغربات الزميت توالي تميك تسمت أرمي غشاتي تواغيت وينتو في ضديكات ولي والغربات الزميت توالي تميك تسمت أرمي غشاتي تواغيت وينتو في ضديكات خسرة ماذا خسرة كونوي ورث البحار خسرة ماذا خسرة كونوي ورث البحار لكن تبغوا تفو ذيين ورث الجيال في غديك الجو ماذا في تبنى بالنار اسمع تقصد الصراخ ايوه تسكير في غديك الجو ماذا في تبنى بالنار اسمع تقصد الصراخ في مسوس الشيء ثريسة فرض بريد خسي حرس خسم هذا اللي يروسو فرض بريد خسي حرس خسم هذا اللي يروسو يقعدوا ظهري وليس صار ساني غريث تعبتي وباسا سنسلس أمي سند الترتينو تفي صيك ميديضس ولا يسيك موسو تعبتي وباسا سنسلس أمي سند الترتينو تفي صيك ميديضس ولا يسيك موسو الأمريكان ذي خصمني وهكذا نالو في عشقي الأمريكان ذي خصمني وكنا نالو في عشقي موقذني وثمثني ونسفهم نذيري وغد ورايا والي وجهي مقرح الدرك سبيل ما تغري تقبيليتي روح ورسنادي بفلي وغد ورايا والي تفقرح الدرك سبيل ما تغري تقبيليتي روح ورسنادي بفلي الزول فلاكونت الزول قبيلين في قبيليين قبيلي تي في نسالم اكني وثال الحديث لام ثاني ميرثي يكون وين غادي تابعا ثاني ميرثي يكون وين غادي تكنافوذ ثاني ميرثي يكون وين اكتيلين يرثي كلت اريدي سنه قبيليت نون ثاني ميرث اطاس ايويد غادي تكنافوذ ايدي تكينث قبيليت ايدي تكنك ايواين يسلحين ثقبيليت الساكيني غنساعي نبقي الحرمه يفين نفرح اطاس ايميكلا يرانا دا عمر وين يدي ثاني ميرث سنتان يدي قبلن العراضنا ايمي ايكلا يرانا الساكيني اسنت البساكيني وين ايلان سوازاليس إيمي سي ان كا ان بو سبيسيال بارابور على كان نظام بارابور على محبس نظام إيمي أميس أخرنت ذي ثمورث إيمي قلا باباس ذا مغناس نسالم ويتعطي لنا الديفين وين الهان ويتعطي لنا هذه تنفسوسين تاع كومت افدا عمر نسالم ديال يون ذي غنا ديالي غادي يفكا كاثيكتينس ثموغلينس في تمثال ثاكيني ندعمر اسيني غزول فلاك دعمر نشوف يسيك ثاني مرتي تشدي قبل العراضنا ثاني مرتي تشكلان يرانا يرتي كنت ما كنت نساول التيلير ذا مذان يقدشن سواطاس ذا مذان يكسا إقلان ذا مغناس اقفور دو توت لي كوز سكواس ميسي دنشفا نتا ذا مغناس ماشي غالا كان دوك مسوك فراني مان يسعى ليستوار دي ثمغنست ثاني ميرثي ساطا سنتا إقلا اكتناغن إذ قبايلي ثاني ميرثي سنتا إقلا المنداد انت قبايلي أزول عمر دعمر ثيكلت نظام أنسو فيسيك أزول مجيد أزول فلاونك وأزول ودي دي توالين كادريني ثورا سري ذاكي تيفي تقبايليث بغا كان يدكم في رمض ما إلا سلم دمشي لها نسلاكي داكني وثا الحالة دعمر ثان ميرث في النوف قانون قريو يوسيغ دينا غاشو السنة غاشو زمراتي دينا وغا كان دينا سين مسلاين وقبل نفذو ثاث تريوين ثم جوالة عندنا ثان ميرث فتاغش تاقي المولود إفرنا فريد وضاري ودونك كيف أنا غاكوث لان
on n'a même pas fait exprès de naître kabyle الولد قبايليين دونك الناس اللي كيما يديروا على قبايلي يسميوه من غير وكي سي لو كا دو تو لي كابيل لكن كمال اكن يبغوا يلي الحالين يبغوا يلي قمذان ولاد وكذا كيتش كيما ولا وكيتش طحني كدو دافو يثيث سنسن يطفيتني من غير ثمره كن قريون ونداكل نزيكينك اما كان ما كيطفو بوكسوره تغمر ثان لي رينغ ولا ذين ولاش زمر دار تسولد فم النوغ تمورتيك فم النوغ تمسليتيك فم النوغ كيماني كنا سيري دم اسينا او كذا يسرفن ودي دي سوان تصي دي سوان ما تليفونك هذا سامبل ناس لي واتساب سينيال نا ماسنجر ناس لي ريزو نظن وني تخيلوث سورفتي ندز من غدا رات سالو دي بتي موا كي باريكري مي تفهم كان تسوع ثايم دوكال ثيم دوكال اتصل لي زابيل زمير غير ما باث نجيرا وني نغثن ميرتن ونسقول درنا غوال دينا بلي ما سينيسا سي لا غدا مجد مدني سو ني با ان كا سبيسيال سي ريون ونخراف غير 700 800 يمخراف في قبايلين اللي قلنا تفيثن تمهرسه تعرف يغطفن تامورتنا وخرن تلايتي كيدنابي اكنو خرنو كويا لوناس حمزه ذا مزوارو بوينت كيدنابي جمال الزعيم ثم مازالت الحبس رسا ميرا مقناش اكنو كمال نوراو لنا يسيتنا الا كنا ادن فريوس كنا سينا لوناس الكوالي قبايلين الا قد دوقسنا فريوسن هدف ماشي ذي مغناس نتيمون تقبايليتنا ذي مغناس توكور تقبايليتنا وراك إلا قد الزين ثانك حال تنسن إلا قد الزينارو ذافو هاد الزينارو هذا كذا يتهرسن دينا أمزال ميال من نوغنا زدي من نوغنا ذا من نوغ سواطن ماشي ذا من نوغ ماشي لا كوكوت مينوت تنشعل كانت دبلت لي فريت دونك إلا قد نسعو الخطر نسعو لا باسيونس من نوغ ماكي إلا قد سلساس زديين نقا سافريديس زديكنا كنا تنسيو تنمرت نور تنمرتك دعم تنمرتك وين دنيض تنمرت يكتشيني لان جارانا في كلت نظل انسوفي سونا كويدي لان ذا جيني ذي الجاست جمعتنا ريزيستانس حسن جمعتنا سمير نانا مالكه انسوفي سومثا تنمرت يكون وين ديف كان كوكود ونيكلان ديالنا تنمرت يكون وين ديالان اثيغرينا تنمرت داني ودي دي بوضنا كذا لي كومونتير ودي دي توالين مسفليدين تبسفليدين تنمرت يكون وين اجلان جارانا يرتي كيرت تلام اثيغرينا حدا حنو فلاون نانا مالكه كمن يغال ولا عثمان ازول فلام انسوفي سم تنمرت يرتي كيرت ميغي تلين ديالي مزولا بويد غادي تاكنا فود كمن يغال ولا نانا مالكه انسوفي اسمه زول فلاون الكلي وذاك اللي نداكي وذاك اللي ندير لي كومونتير وذاك يسمع حسيسن زول فلاون القبايل يغلاين دا مرق لا اريدي سي نحس وين كنحصد ماشي دايني سهلان ميكا دير كازني كنقارن يتاوين ماشي ذوياض لو كان وين خدمتي ديالي معايا راه بركه تشوالينا راه إمي ذرقاز دوين إلا نذيل اللي دوين حوايج ثقبايليت يومنا قبايليتيس مغنف لا سوا كنك قرحان يعني نزراغ ذا شو أذاف وياكيش يتحويس مو جا ميساج دون مامون هكا نقارن ثيمات فكا ديجا ميس الحفص 4 سنين ياكي وباقي أثن وروينا راك سوميس الميسرنان أرفذن السن نظام يون ذميس ويض ميس نوغماس enfin c'est le neveu donc مقلث يعني هذا فوياكي يروى راه غيكسوم القبايل يا وق مكاثني قرح يا وق اشو غاسني خدم بيني قرحني وكنثني حبس دوك نضا حنسن مي on est tous avec vous خاصه كان بعيدين لا اقلق يذون دونك ثيمات تنادوي يقرح السواع قرح السا مانا اكغيث يتغراولا سي سا لا ريفولوسيون اكيد تغراولا الا قاتنا غمت كملم وحبس ثرا كمل ثمن نغنون كمل لا سوليداريتي تخدمم كمل ثويزي تخدمم ايوا ثماثن الى ذي الحبس نغيث واش ولي نسن il faut pas s'arrêter يعني ça fait plaisir d'entendre déjà une maman
كي سوبي إدي قارن له ضورا ميكي دي قارن وحبس ثرى ثلاثة كيوث لا فامي العجبة يارنا نتاث وتخدمارا أرقزيسي خدمارا ضاموضين كملناس يعني تفركس يقيمن خاطر هكا حسن لان ويدي نتعاونن حسن ويد يفدن الغرسون دونك كي وكنا قرحن مليح القبايل غتساوين دوطخ زيكسكوس وساع تنطفن خاص تيكون ولاش ميم با تفوت يا ميم با دو بروف باقي إلا كان نسقري الحن دونك يتمثل solidarité faut pas qu'on arrête le combat va continuer اما غير مثلنا غير محباس اما ذويذ اما تيواشو لنسن اما ذويذ الى ذي برا يحبسن ذي برا malheureusement donc voilà il y a que ça qui va nous sortir de cette impasse la solidarité la continuité du combat قلق يشبه يا ربي وقريب انا وضع الفغينا خاصة كتقارح السواعث ذي ميقارن إكسار نرجز نورتلون ولا غدامر مكي تواجراح مكي توقراح مي يفوذ يقرزنا الدامر نكون أقلا غير يدي سيك أقلا غير يدي سوك خرب وين لان ذي الحفظ خرب وين تيواشونين يتواوضون ثانيا غوك تمثلت ماشي ذا والكان دونك إني منزمرت نخدم ممكني خاصة كم بعيد أثن نرجم voilà j'ai dit c'est Zoukli c'est le moment le plus dur à Kankaran et il faut absolument cette solidarité أتكمل يرنا يلا قبيلي ثاني تمثلت ماشي وذي لندي الموفمون خاطر ساقي أقبيلي أتانو تمثلت أديري كان ذا قبيلي يرنا غادي تكيد منو il faut plus كنقارن بون خاصة كنقاتي كون نتيق في حبوه رانا mais la solidarité oblige. Majid, je vous rends le micro. ثاني ميرسي نانا ملكه ثاني ميرسي كوين دنيا ثاني ميرسي ثيكلت نيض نيشميني عندي كان كوكو دي مسلي يالانا ثاني ميرسي يوافو دي تسكر يال ثيكلت إث قبايليس فغا كان دار نوغ ديك والا دعمر إن دهات سي با ان كا سبيسيال إن كان دينير سي ان كا سبيسيال الشغر دعمر ذا مغناس ذا مذان يقدشن سوا طاس ذا مذان يقدرنا طاس أذاب ويا كيغا مارسان تمورث الجزائر ولكن غاد بينين دعمر بوينا سميس دي ثمورث فاكي دينير سي ان كا سبيسيال خاطر مرنسل أي عدان تاوين إمغناسن أمغناس يقدشن أمغناس يتنجينين أمغناس يوفانا رابريد دعم رسو فانا رابريد ذاك النظام بوينا سميس فايد نغال سي ان كا سبيسيال ماتشي امريكا النظام هذا يغال والي مثلا حسن زلف لك مثلا حسن سوفي السيك ثاني ميرتي كيتشي لانكيرانا مثلا حسن ان حمله سنسل ذا مذاني سقرديش لك يوات الحال تسرثيث لكن يغال والي مثلا حسن ما الى شاد نوض كوين دنا لكو مثلا ما ساعه كثمغلين تيكثير اف لكا ندامر زول فلاون زول إقبالي المرة زول دعمار من تادين بقي تدول تاكاساكي دونك أولا ديدي سورتو في لاساعات دونك أسينا أقلا غير ثماك solidarité agissante et indéfectible en effet أقلي داكور كي مجيد c'est un cas spécial خاطر même si دعمار قراك non c'est un cas comme les autres دعمار il a été condamné déjà à perpétuité par contumace il y a pas longtemps. Et puis, Ewenas Miss, il va nous raconter peut-être lui en détail, c'est un kidnapping, hein, vous faites arrestation, mais c'est un kidnapping suivi d'une séquestration, peut-être de torture, puisqu'on n'a pas de nouvelles. Damar, il a plus de détails dans les sacs, les informations, enfin, je t'ai donc, comme je t'ai dit, je suis arrivé Damar, je solidarité agissante acquise, tu vois, je suis là, je suis là, مرتقباليس نخسر بريد غاسي حرس تيكوال ذاك السر تيكوال ذا ساول مي ورجينا سنفرو طون كتمثلنا تيسمثلنا دي كيدنابي تورتوري سيكستري ديال الحباس الجزائر الى قزرن ذاك يقبلينا منو اكيد ماشي تنسر سورتو مي لا كبرنا كذا ديسكالا داكيز دو ريبريسيون et avec des pratiques mafieuses خاطر تاكور ذاك قشيش يروح كي روندي فيزيت à sa grand-mère. Enfin, l'histoire, c'est comme ça que j'ai appris, je l'ai lu. Hein. Donc, Damar pourra certainement, durant la flûte de Tayaki, Damar, et puis les informations essentielles. Donc, je pense qu'il faut déjà parler de ce cas. Rasma, mais c'est
في ولاد المسلايه في الدعمر parce que c'est un grand militant lui-même déjà condamné à mort par contumace par le système mafieux algérien et en plus de ça ils veulent le punir et punir par la même occasion la grand-mère Bakshi Shakir, donc la maman d'Amar. Et puis il va nous raconter parce que c'est une famille de révolutionnaires qui a libéré l'Algérie, c'est qui كي يقارن بابا سيف كايده بالنسبه في سليلي في مورت الساكي سون بتي فيس اثن وخرنت وذابو كام هرسانه الجزائريه دونك سي اون هيستوار كي في مال peu importe زرا الكوراج نتاع عمر تاع ستيس ماشي ذكرى يزمر كي يقارن الحارس ضد الدق يزمر يرد المحنه لا شو كان ثيكوار ثوار ما كيدو نرسا كاكي خاطر لو كان ساكان تاع ميليتون يبنى في بريد يبو مي ما دكات نرثي واشو لينا سي بتات لا بروشين ايتاب بور بونير لي ميليتون كامل كل يشبان هذا تواشو لينا غادا نسكا دونك سي ان كا سبيسيال دعمر ولا غرونا مازال دعمر ديالك في سقسينا كي va raconter le fil des événements. Et puis, les ils peuvent questionner qui est compris sur la réponse le Premier ministre du Canada, je crois qui est donc j'espère que le débat va rester dans ce sens-là. Et voilà, تدخل على ولد لكن استزراع مرض سنة في ماجد هيك ماجد ولا غوش الدعمر الشيء اللي في دين العارمه مثل ولا ضي قد مسلايض ولا شكوغور بلا ما سوثر الدوال اولا الغرش الدعمر ولا شكور سينا حسن كذا مالكي ونينا مثلا ميرتن ونقل وذا وليد يتصورنا مثلا وذا ديرون تسري وينسن وكسراقي دونك يثنتي ديني ضبرا ماجيد ناينتي ديني ورفع ذاك زميرا دارا سو اللي كراي مشطح تليفون ينو سيدي تسكت إذا حسن il a été kidnappé d'une manière barbare تجي تتوسل تورا لي فويو تمور سقط على الناس لو فيران سي دي سيفيل ميديو غادي يروح يزرد ثم غارت كما تلا ما تشوف خمنا خاطر تهجيك الا قاسونا ري الدنيا يدس دونك عوس نترمي دي بغا يتم قرنتا نتا دي فرنتون بيدي ساكن هذه يروح دارتنا غادي نجمع ساخام زدنا سار داخل طفنت بوين طوموبيليس خاطر ودو سنة نهنس لي فيكول طوموبيلات نسن فرنتنت زران بلي ترى بزرو تجارة يعدي الفاطل الزاتس لما طوموبيلات يمهرسن ندو سني جدارمين ناي بوليسن لاو زغيات نجنا ما دويت تدرت وما دويت تديرين ترى بزرون دونك خدمت ماكن دي باندي هذا كان مام لي بوندي سان لونور يداير قناك لي بوندور سانو لي بوندي كو سان ماشي سنقارن دي ريغل سان لاندي مافيوزو سان القانون وتفقنا ري القانون وتعدينا راه فيون وتعدينا راه في نطوط وتعدينا راه في قرود وتعدينا راه فين الحونه ذي زرا موضين وستكسنا راه الدواء كيفاش نسيون بي الحكويت مغارث ستيزيك حكوني دوير ما داسنا عسكرين فرنسا زد من دارت الدارت ما يونو قولوا واش ولتني تيرا وين مساكي تسنا غنتا تاثير فذنا خاطر ثيني رفدنا تقدرن ما دفن لا في مضين تقدرن وكي سيتي الناس اللي مهرسان الناس كان فرنسا اونيتي اون غير مي وكذاكي فناس دي كاين يقارن فناس دير باريان بي ورينا سار طوموبيل بوينت روح نشري طوموبيليس من بعد ساوينا وخام نصر واحد تاعهم طوموبيل محسوب لا نويذ بين اللي زون في ديسباريت 10 وسنه 15 سنه كنا الزر يعني مولا نسنا اللي مهرسان اثني بوي دونك شوف غادي يونو ولي وكذاكي نقاريتي ديالاس وكذاكي يسون اثاد اسمح لي تيكوار تشرع كاف فرنسيس اثنا ذو كوفريد تمهرسان فرنسا نزيك اللي مهرسان دوكي قاعدان تدرتنا التصاعد ادنى الشطوح الواحد لا يمدوكل تعاود قصدي ولكن كل ما دينا تدرتي ولا تدرتنا زريع بالكسي ليماج دو تو لي فيلاجنا ادم دوك مساكيت تدري انت قبايلين وكادم ديسيني سكات مسراي داف تدرتي خاطر جي لي بريسيزيون زريع ذا شي لان قسمي ديك ذاك المدني دير بان خاطر ما زكاي الحبس دابا اسمي نغان فافا العسكر من فرنسا يمكن مازال يتعبط كيما مثلا كواكور والسبعه
نثني يحبس روايض بغانا تيدسقير الناس تكسن لي زانفورماسيون فافا اما يمير مثل استاذ الاسلام اذا سميت دربا اللي ذا كيرو ذي تسالت تاوين سال الحبس تيلاوين في جيرانين تيلاوين تودرين يسوطوضن اكن سوطوضن تيكو يوجين يقلوي يتشانتي في شغلي دونك حكوني يد زرا باللي كثر دارتيو و 45 وقف جوست لي زاني 40 45 الذي سيكان اللي كونداني عمر وذي لان البي بي ام تي ال دي بزاف تنكم زرو يوم ذي سن جد سي لاريير كيرون بارون لو الناس حمزي دونك كتبان يمكن الخيط الفيل دو ليستوار امشي الحو 1940 لا اللي كونداني عمر يثدرتي لا سيغو من 2024 اقرين كيني كونداني ا بيربيتويتي 100 ثاني الحبس من زريره تشوز فوفات كوندانين الكيرانين فرنسا تنغافا الكيرانين 63 تنغاوني كماس بافا وني دي قيم نكو خام كان تنجرت واش ولتن نغانتي تدرت تنغان لا ميلي سنين بن بالله وإذا كي نغان بافا تمسرين ست فرنسيس وإذا كي نغان بافا محمد تمسرين ست عرفت شفيغ اللي هذا يقولوا دي سيكري ليكول بريمير كسكوا سنين 64 نا 63 64 الوقت اللي تنغنوا فيه غير لي دات اكزاكت نتاع لا كير نتورا 63 65 دونك يجر سين سكوا سنه كي تنغان خريط تمارت ستي مسكينت وري خدم هذه نو رومي اشو خدم دينا ويكي هادشي نار تدارت يفوفين أنا إذا لاني يردن أثني السنغال تنذكرن نقصدنا ندير لازي ثلاثة نشوف دي ثرزنا دي روح زيت نيكواكونس ما إلا تساعد زكار نكتن فتكن قداينين ما تساعد ثم زرت داد دينا تصرغن ما تساعد أون توكا خدمنا نعجب اش كنا نقيم تمثال تاكي الحبساكي نغد كسكواس 40 تدارتيو نتوذر نكت مستقبليت الساعة كان اللي كونداني عمور بويدي بغانا دارنا الحرمة دارن ذي اللي السكواسيي راون 2024 أقلين كيني يون دي سن كونداني عمور وداش تشو بوالنيو نادر نو أفايقي ممكن تربينا هاد الاكسبيريونس تربينا تمهرسا ورن درغل ورن سوسوم ورن تقوهم ورن حبس تيكلي ما سيني سابوينت il s'assume سميت بوين تفكارا ولا فندا امل ميت بوين بوينت الكازيرنا العسكر بليدا شبحنا زو خابني شغل زعما لا فيلا كل خن ما خوالي كاين ما يروح نزرانتيد امزونا كني خانا اثن كخام نو ماشي الحبس مساكن النيات كل خنتن ذاين السنن مي ويدي سنة مزرو الجزائر حسنا ذاي غادي سمكتي لي فيلانين فرنسا يقعد يخدم جينيرال سالون او ساراسي كي ذاك النظام لي ميليتون اللي ذكرنا لا تورتور لا تورتور اللي كيذكرنا السفان فرنسا وذوك تفندي مدرن لي زون تورتوري دون دي فيلا ما سيني ساب من تاع الفيلا ابليدا Arthura a une décennie entre il n'a pas été torturé, il n'a pas été touché, mais le fait d'être comme un otage, comme un vulgaire bandit, comme je sais pas quoi, c'est une torture وزمير c'est دوزن ما سيني سذر جزيران يفهم ورجيني دي سكسيوني الحياة ورجيني يدي بويا ان فيولونس ورجيني يقوخور ورجيني يدي نايون ولا إن هذا وني وايض نا ورجين يخضع يتوفيق تدارت ورجين ان تو كاس ماشي مي جغاد مسرين فلاس ويدي تيسنن سنت خاطر سنتو غاري ولكيني وتروح دار تساوي دار كازنا تساوي ثمطوط لكن بوين ميرا مقناش هوش نتدخل بخامس لكن بوين كويا هادو غالا ما الا وين ساعات تسرا كرزات هادو غالا
سالميرتي شاد عمرك يسفاصيلا كيني سالميرتا كوين دنيا مازال تتصل بكيسقسينا ريلين سلجهه بغات مثلا ناغي ديولينا كي كلان ديال الكاست سلام هذه لينا كيسقسيين هذه اللي تمغليوين في تمثال تاكيني نميك يوكرن خاطر تاكورضا ماشي ذا سي وليتي تساولني روح نو يلا رو شارشي ابري وفانتيد تاكور ديك توكرن خاطر دعمر يخدم الاين الهاني قبايليت نوثني كرا بوين يخدمن اين الهاني قبايليت يتصلوريثن وسين تعجب على الحال الى قاس اسيد دوغالن سوي النظام ساعه كاس غا دعمر مولا الشغل اللي فين كيسي الجهه هات ذا سقسينا هاتي ساعه طاس بوث مثلا قال لا غنسلفا تفكر مثلا اسكو يسعى ان موندا داري اي عدان نوغ كان كاكيني يلا يخدم شغليس الميغيتي دوفان رفدنت عوسن ترفدنت كان كاكيني ورجيني ساعه بروسي ورجيني ساعه موندا داري ميم سي اكسكواس النيزرين متسجلين لي مانيفين le 20 avril نكون ما ديري ناير le 20 avril une occasion de les manifs تيرين تيزوجو تساوين تا شحال بردانه تاوين طفنا 4 سوايع 6 سوايع تسرحنا في 10 كياض تسرحنا في 2 كياض وكي شحال بردانه استعملوا كل ما تيري لا مانيف انا سي ماشي ولي تساويني بلا تساوينا هكذا تساوي دياوي بوندرول ما تقول تتسوى ولكن دي قبل سوى بي تشي هذه donc jamais il n'a jamais été condamné et il n'a jamais reçu de convocation ni de lettre ni de message نيرتي دي فيديو ثاني عدن نيرتي دو غويني دوريا ورجين ما كاين ما خمني كونداناسيون مور العمر كتبض لا كونفوكاسيون روخا منها يدو سلويسي بويت تافرات نا فاكتوري بويت تافرات نو كان كان كونداني ا بيربيتويتي بي ماشي ساعه بويت دونك زرار مريا دي ثيريتيك نورمالمون داكي كان يتيري تاع مالي نو غاشيني ما من تا ورجين يوغاد ورجين يشوك كيمانيس اثاوين صافي ديرو ساعه ورجيني قلا يشوك كيمانيس ما كان عسنت نغا ثاوين وساعه صافي دير الموندا داري نغ ان كونفوكاسيون وخام نغ يلا سي ان سيتويان كوم تو لي سيتويان دو فيلاج يتيدير اكني واث الحال يتفوق يكتم المي ذا سمي يسيد زوارن دينا ما كدنيض دي تيغير ثني رفدنت داكي فا دينير صافي دير ويسعى راه كينا الخوف في يمانيس ويسعى الشك يزرع تمزرع يزرع ثوين يزرع تحفسن مو زرع راه ماشي يزرع ويدير كاع لي ديتاي داكي دقيقه كان انفتا ولي واث مثلا نغضغا نفرس سواعتي ميد عمرها ثلاث دي ستوفارا هاتي ساعه شي طوح الشغل يشميتي لابيل نغينات دعمر ماذا قلت لي غتكمل نانسى عدا ولا كمل ولي شد عمر تسرعت كان ميقدني ورجيني دي طف هكا الكونفوكاسيون تافرات ميساج ميم ميساج تليفون سيني نهضروا على لا بوليس نا جاندارمين ما سيني سي ان ليغاليست سي ان ميليتون دو droits humains c'est un militant pour l'identité pour l'indépendance de la Kabylie ويقول شو ناس تكسن وشو نزمر ناس يفر وشو نزمر ناس تكس c'est un militant légaliste d'ailleurs فاش كيف غادي يقيم الكندا كان يبغى يقيم ذاك الكندا ثانكيروت كان ميديوسا سيتي اون 2020 مي سيني غاتخيم لكن كاين واحد غير ثمورث هنا كاين كاركس انت مورثنا مشي غتشوفاني ثمورثنا كاين تنا ستيكتيوين تنا غاسيرسي وتنا غاسيمسلاينيو ورغيون وسعير السلاح ودكير تخدم على الفاترا فيون je revendique mon existence. Je revendique Adilia. Ok, justement, de faire ça, nous ne sommes pas colonisés, nous sommes indépendants, nous sommes libres. ما تبغض تسرول الحاجة تسمي العجل سفلاس. Tu n'es pas
tu n'es pas indépendant ور تساعد ثمورت ور تساعد تيلي ور تساعد واش تساعد تمورتيك يتدرتيك اقرا كوني دي مسلورة لغاية مدينة نفقايت نعاد توفيرس نعاد تيزيوزو كي دي حبسو بوليس ناقيس غدا سناقينسن ورجينا يدي هضر ستمسلايتيك دا كي دي حبسه ما يتدرتي وين كان ابوها يثرى راسك راه تزفت شو تسكاسني وخذ دو غرابيضين قالوا رداكي يتدرت ويدي هضر تعرف ناس شو إنك والسيناريو ناس كون تسرى الشاف الدايره انا دايما كذا كيف لان عندنا 15 نيجا لان نروح نشتكي في وين يخصني تدرت غادي هضر تعرف ناس كوا ما ديك ما تعرف تفا وتشيل غاري لا رينيو امتي وكاي ويدي كيقارن نسعى ثمورت كوني دي زالجيريان وني ليبر وني انديبوندون هذا سمرت تفضل بيد بونكي نا طون باسبور نا تا كارت ديدونتيتي ثلاث وثلاثي سفلا اسمها تروح هذا الجوج تروح نابورت كيل انستيتيسيون نابورت كيل ادمينستراسيون كي دماغ ستمسلايتي كاسمومون زمر دينا تسعه تمسلايت سمرت شكاع ضميك نا اللي كان يروح لي كل ذي غار أثي تقدر تمسلايتيس هذي غير تمسلايتيس زمر يديني ساعة تمسلايت أشو هو كذا قلت راه المنتني سون دوكتريني كولي ولا ماشي مسكين ماشي يستدرا لي نيورونس اوسي تخدم الفغيس أشو نسعى كرا لي زانتيليكتويال يوم يعوجو فريد نسن يثودرين لي فيلنا لوني ديسخامن الغاشي سفهم الناس كوم كوا لانديبوندونس سي لا سيباراسيون سي نو تبضار ذينا ماشي دوك نداو لي بروف اي غير اختلاق لانديبوندونس سي يكون وي الا قداو من لي بروف واش يستعمر ما كيجي هي لو رابور دو فورسكي الا قد فهمني مثلا باللي كثر قبايليت ماشي ديرو في توكاد تخسر من غي ماشي ديرو في توكاد تخسر الكيرا باسكو لانت موران فاننت تمزيتي تمشتي طوحين elles ont gagné des combats et des batailles et des guerres contre des monstres. Donc, فريد نسوافيغ فريد التلويث نايي تزلي ذمن لافريك دي نور قسم تكريم مس ندوني تتسزل لي ذمن ثاني مغنس تيمون تمور تقبيلث بين سو فريد التلويث نزرى باللي كفريد ماكي يوار اي سورتو يوار مي ويد تفن ثمورث ذي المال مازاليت نتعايشين المويناج وليت كان الكالندري نسن كثورا الكالندري نسن يساوال 1446 دونك نورمالمون نحواج راه كانت قاسيره مقرانه لا ديسيرتاسيون يثنى قيم دينا مرة تروح تفرن نلقى ثانكير كانت فاكاسيون ولاكي كون ما سمحت لي فرانسيس تاكي نو سوم دي كولونيزي دونك سواء نتاع التمسرين ما توضض اكنا توضض ام كتفوط ذاك ذود السدراع صافدير كشيني تويز ان انيمال ديال الوحش يتعايشين المويناج اما ولا نزيك قارنك اش توقاضي دونيت توقاض ان انيمال سوفاج اغرسيو كويداك يستن الخلا توقاض العبد ونسعر العبد دروش المسكينه توقاض والزريضه راه مكسوسه هادي يوت سويسه يخدم والزريضه سي لي امبريفيزيبل ما الا واكواز ما الا وجنوي باسكو زرا راه اش يخدم اكينا بون بور لوي خاطر الرجال غني مسكين يروح سوالا بس سي كوم سا اكي كيان وكذاكي اي بوليسيين قبايليين جدارمين اللي جوج قبايليين ملي يكون يتجاوال غنون تصروحوا ما داو مركز كوخام لا ثمطو تستوتم بزاف مولا الناس متيوني في كاوال غنون ماشي كنون دوكترينين امشي سو بوين اكديني الجوج روح وثوي هنا تروح تصوت وينا صافي كتش ماشي ذا مذان تاع هذا كاين واحد كواز كريفاس نيس باسكو مال المرضى كواز كيتطف هذه تهري سيسون كتشي نستيما ذيك كيدي شعر كان يدير لي بيلني مازداني زيك ادي فرنثينا تنا يمكن تعمر زيك ني رافاي اتزوزو ذا مغيول تروح تصوت داركازا تروح تصوت ثمطوط تلقى تزرق لك 2024 الا كتخدم ديال السي كتخدم ديال لاغي ذا غروب من بعد داك كسنا غروب ما خير من تكسلاس تروح تسيون ما تروح تصوت ديون avec une matraque سوا كوازني سوا لكن لا بوليس زعما تنغرض
كتشني ثبت بغروم تروح تنغض الكاز لا تروح تنغض تمطوط هذا يجي فوق تسولف تايت مثلا تسكوات تسبغا كا بانك مي الا كنت تروح لي بريسيزيون تنمير ميرسي شاد عمر ميرسي إذا غالي بريسيزيون يجيني يدني ضكا ذاني جارزن سواطاس وكني أفهمن تمثال وثمثلنا بغا كان ديرا كثير غير وثمثلنا راد يمسلاين ثورة مولا الشغل اللي فيا مثلا هذه اللي كان يستقسيني دا عمر وكنت تزاير في اللاس أوين يوفانا ساكيني غنتسالي نجي الحرم ما يستقسينا ذي اللي نتا وكني غتمثلنا غتفهم انت مهرسا تمورتنا الجزائر توت سورت تمهرسا ثلا أوين يوفان دي سقسين مولا شغلي وتطافو ثرا ولا تسطاس السقسين إد عمر مولا شغلي مولا شغلي فيا تمثل ثاني ميرثنون سومثا يمثنا لو ريزيستون الزول فلاك يما انسوفي سيك ثاني ميرثيك تيجلان ذاكي انا نقول فاغي العضيله كي نعطل شي طوحه كي يغال الووال اتصور روح يمثنا لو ريزيستون ولا شغله تمجد ازول فلوس مثلا ازول قبيليين ازول قبيليين ازول كون كيقول فينا تمور تقبيلي كاين ساعه تعرف لون ساعه كان اسينا غدامر تفغس الكوراج قنا ذاكيا زول بلي ناس ميسيا مي ولكن لا فين فيديو تخمر كاين راشين كندا زعما كي لا غدامر شتي با بيان ولا راكنيها اسقسينينو شكون سميو اوكرن ميكاكين خاطر تنكد ما بيك تاكوردا شكون سميتو اوكرن مالا الساض كرا يسالن فلاس سكوا سنين راه سايم لا دوزيام كيستيون اسقسي ويسين لا دوزيام كيستيون اسقسي ويسين كيس قالك تورا الانترفيو تخما كي كندا كني مثل لا رياكسيون دو لا بار دو لا شين سادير ولكن كي خمم الانترفيو ناخ دو لا بار دو غوفرنمون كنديان سلامات فما سقسينو ميرسي فوالا هذا كان كي يستزرع ماشي نساء سميت بوين دوك الكازيا كان لنا سمانه جي با لو ديتاي ما 7 وسنه 8 وسنه رانتي دارت مدير تاع دامت الزات الجوج اللي خلاص ميزون ديبونا في نقارنو كيمسلاين الانسان الطريقه نتاع الحبس تيزوجو مي فحث غير كي لا تزرع شي لا داخل الدوسي دا شي لا كي الجوج مي يروحون فاكونس سيتادير يروح دون ميسيون سبيسيال اللي بغيو كاع ماشي نساء ميزون ديبو يروحون فاكونس ما تغلط خام يخلان ترضى الكاز شغل ما كان سي اون فاليز هذاك باني تبغي يشتي هذا نيتسير ماشي تنبغي ينير كانت تشوطي لا كونسيني لا كار زغيره تروح بس كيما بدري ديك محسوب دو غير ما تني دو لا كون دامر وقيلا ولا شيث سحسف ادنا رنو سقسيني انا بريغاسي ندير هكا في فريد ما ولاش دياس اد يغال ووال يمرتنا غشن سنزل فلاش نسوفي سيما سلمتك تشيلان غيرنا اسقسي ان يغال على غرشيما اصور غرش الزول مجد اسكاب دي سلندكين الزول الدعمر تزورا عقلية الدعمر تفغستيك زير تغلف تفغستنا تي ان اكزومبل دو فاصون نكوني سلي جوناكي سقسيو سلا تودرد من الدعمر نضد اماكني ماسينيسا يزارا ثاوين وزير كي يزارا ثاكي يوث مالو شكوات شكل تيسنات اسكو هاث تحس مكا ذي اللون ويدي كيف كان فوسي تيزنزن هكا بريباري مسا ما كاش الخيط تيس ثلاثة مش لا رياكسيون لي فيلاجوا مش تحرك لا بوبولاسيون ديالنا اش تخمي من هضرنا كالساقي ما هذا لو جوج من فالنت كرن حرك نكرا كان او زرا سانا سوتي هكا هذا هو اللي واردك كان ميرس وزرا ما سلميت ثورا سلاشيد زقلي يحبس وواليك دغا كي غاولي مثلا كيني دغا دوك كان ثلاثي سقسينا كيني مولا شهور واد فيروا ولكن هذه انا نوال سقسيني غدا عمر صور غورك داكور نيغ ديما نيت سلام على دونك از دعاود غاشد نيغ بنت بليدا جنت دينا السمانه
سمانه ني ابري بوينتي دا تيزيرت ساعدانت زات الجوج خاطر تفرس تمزوالو تيسنخدم مع بوبلياسي دون لي ريزو يبنات الكترونيك وشكاعس لا بريزيدونس الجزائر شكاعس المينيستر لا جوستيس شكاعس لومباسادور نداكي ادو على برارو ولاكي نعس مكيتي دبوي مي ما كوذا يثلا بزرو بويم ثا بليدا الور كو الا وخم تغضم في تيزير 15 كيلومتر في الانا الا يتزوزو الا يتوفيرس الا فقايث الا بومرداس مشى دوكا فاش تاقي تبوطا بليدا باسكو بوينتا داخل لاكازيان ميليتير نعاود مي تساعد الناس اللي تساعد الجوج يتيكزير تيخدم سو ميزون ديبو اي تو سويت ابري لو جوج يروح ان فاكونس انفا اكيد سوف نوال كوا خاطر زانو ثني الكذباكي ils sont dans leur empire ils sont bien à l'aise داخل سي l'empire du mensonge بعد يروحوا ان فاكونس دونك جافي با دانفورماسيون رانت تيزوزو نروح زرانتي مولانيو روح نزرانتي لي زافوكا سنين يحسن ميرث كوي لي زافوكا ني روح نزرانتي خاصة كنو لازم نثني سو ستريس اي سو مناس غير ترى وقال لاني مشارنو كيسمح سيسني يسري ثاقي نخدم ونزمر لازم مسألة اسي سي وضوالي الجوجي كذا البروكيرور الله يسمعو سنو كل وذاك يمو يتواكس ولا يوغال كان سداو كاسكيت يوغال سن تسغناوال اكن يزندنا انا تخدم ما تخدم امشي كون يسهلني لا عقل نقول مرة تزرم تخدم الباطل مرة تزرم هادو راه ماذا هو الناس كيلا وروثن تزرم فلي ما سيني ساعة يوني محبوس كلا نو كيمحبس قبيليين الي تينوسون ولاش ذا شو ساعان الي دوسينس لو دوسي de Massinissa, il est vierge, il est vide, il n'y a rien d'autre. ما بغينا تبورين ثورة كتبورين mais je tiens l'opinion nationale et internationale à témoin. Parce que le مريث لا الحاجة يقلاني الدوسي de Massinissa. Et ça je vous dis depuis le 27 juillet. المريث لا الحاجة قلان يخدمين نديري. تيلاقا ثاش كاع ناس دين كونفوكاسيون ثاش شرعا comme un délinquant comme même il y a les manifestations, c'est quoi le rose, c'est quoi, il y a une amère réserve, mais il y a dans une manif, nous sommes tous des manifestants, donc il a qu'à assumer notre responsabilité. Et où lèche, مريلا أساسكننتي دونك أنا كوارز دارن الكذب يظلي سرياس الجوج بونتي داغن سرياس الجوج أم كيسن قارنا كني لا بروسيدور داغن أتوديسيونين سور لو فون نازر أم أن توكا دارقا يترقيان وداش داش دوفان الناس توريد تيفراتيني أمنيستي انترناسيونال الناس فيك كاس كوت سوالي فيك نات سوالي ستان ليدر بوليتيك بحسب تغييرات نعاون دوارا ماذا كالوندر يعني سنه ما جيت تخدم 1446 دينار نشتيلات لكن الدوالين مثلا لو بوفوار الجميع الوليدات اللي تابعان ils sont coachés dans les siècles nés des dinosaures. Ils sont en 1446. Et la preuve, le vote against Senderlé forcing tous les Algériens et la Kabylie, ils ont essayé de forcer tout le monde et qu'ils ne votent. Mais là, un peuple, ton peuple, c'est l'Asker, et qui n'a pas voté. Ça veut dire que tu n'estimes pas que tu n'as pas voté. أمشي راكي في كلام أنا أمشي كيا من وجوديك باللي كتفنض ثمورث زرا مريض دوك في تسروين تمزورة ثايض واش ثان ميرث خاطر اللي غرسامان طومبيلو تسلي على هاتي لو شو تسلي على و تدارث أسنا مزوارو يمدو كواليس العرشوكلي سقساني دا تسيدي ساولا سقساني ندقنا ذاكي زمرت نغرق أين فغون يضرد أسن نغرق لا الدائرة أسن نغرق لا ميريا نغرق دينار بنسن أرما سرح ناس ديما سينيسا أرما ندشونا أسن خاطي أكتش مثالي لعبني نثني ذاين يبغى مني لقد ساعدين لي زيليكسيون سن أتحوسن أندا إقبايلين نزن تفكن لوكازيون أكنا كنوثن أكنا كنا نغن أكنا دارونا ذا وندي ولا الحبس كل يوم دينا ايفا ديفوندر محبس ساكن اللان كل يوم دينا نقدر يعاون في واش ناقي محبس نكمل سوفريد التلويث نكون نو سون با
nous ne sommes pas un peuple violent. Donc, نسعرك العراقي مالغيري أنا إلا ويدي نزقل ما إلا زنزيد زنزان إيش كمان عوين ثيين جو بونس با خاطر إيش كامل لا نيال الوقت لا نيال ثليث هي ثقراولا لا إيش كامل ولاش ثقراولا زديين أشو ما سيني ساعة كنا تيدينا مزوارو نتسا لنا تصل ميليتون نساعة من نتسا هي الناس من لانو كنت مسلايا ولاش هادشي خدم ستوفرا بي يسار داس نزرانت لي ميتينغ لي دو سوتيان كلي زمان نجمال زعيم يقولوا ناس حمزيه نسات نيو اورغانيزين ورجيني رانك اقول ورجيني فير يترونسمي الميساج يتمسلاي كذا تواشوليني محباس موان ازميرا راسي سوردين ازميرات نعاود مش نظل يخدم مثلا سوتيان مورال تروح يتوالثني دي السنهام يتكسس تاكدي مولا محفاس يقدو ثمن تيسمثين محفاس دونك تدارت مري ودن السواف ميم سلاي كيسنيك ذا العرش مري ودن السواف مانيفيستين لوري في افيك بليزي ارغان لي جان قفايلين وكا كنملان باش دويت تدارت وكل كنملان ارغان مساكيث ما تواليني الفاطرين كاسنيني فرفتي اسنيني فوزات لي مايور ريفولوسيونير وكون وكذا يدير وليون يمقرن الدونيث يكزمرن مولا ودون ملي اللي رجلون تقيم اكيكي باسيفيست نعم وفير مرايا وكثر في النزار ودار في من السلاح vous continuez à croire en la voie pacifique ولا شو نزمان هذه السفرة يقص فرم أقليس الدو دار نون خاطر يمكن كاين ما كاينش فيها بالك يمكن لو كان يثمرتي ليها زريغه بوتيتر دي زيفا بوتيتر زريغه ما يكون وسي مزيان ونينا اقلي كيدون 1000% ثنمرت نون في لاساجاس يقد ورزاني ثرزنم يكونوا سنو سماره منو مام سي يلي وديون يتنا avec ses moyens, avec ses idées, que يتقدر تيكتي ونطاس ثاني ميرتي كدا عمر ثاني ميرتي كيثيري ثاقيني سوا زاليس حود حنو فلاش هاد يوغال ووال إجماتنا لطفي أسينا زول فلاش أنسوفي سيمانا لطفي السلام عليكم يا زول يالو استوضر وكيجماتنا لطفي أزولك مثلا المجيد المرتيك ميرت صوليض سليني دعمر الزوك فلاك ثمرت يديف كان قوفوت ندقلاك الوقت ندقلاك يوكن دير هذاك جرانا ودار لي سقسيين ودينا لافير مثلا ماسينيسا مكي تضرا اللي بها مثل لافان دونك سنيني قلاغي ديك هذا عمر حنا في ديجا موازد نعاود ومازال زد نعاود يلبدا دونك باش تجيب غاديني بقول هذاك الشباك سقسي كان مثلا المجيد كي لقيت قمام بي تيموانياج كان كي باسكو دا عمر ذا مداني سنه ذا مداني خولغا ذا مداني شارم لاحط عام ذي درس ذا مداني يدير ذي درس سنه لانفاتيغابل يسنغر سي لانفاتيغابل ولا شاني ذا نقولو حاره ولا شاني ذا وصحابي براره في قبيليت في محباس اما لي راسومبلومون دي مونريال اما دي كيباك اما اوتاوا اما الامريكان اما ولا شمتقوك جواره لا ساجيس يكسعى ناغ لا ماتوريتي بوليتيك يكسعى اما نتسمى وراويس جو كوني دا ميسي قلنا ذاكي سي فاكس اما سيني سادا سي دي زونج يكسعى سي الملايك كني قرناكن دونك دابو عنون وي قلنا كان الملايك لي زونج يوكن توشين داون دونك جوست بور اون فينير لا دسو الا قادي زرد عمر كوني تواش ولتيك نكون قلا غادي ديك الا قادي زرد عمر داغن تبغست هادي سعو السنف كويت نكونيا دي زرداغن كونكوا لافير كين ميس كيدينا مثلا حسن سبيسيال دون لو سونس هنا كيدينا مثلا المجيد سبيسيال دون لو سونس نيدا الكيدنابينغ الا قنسميت لي مو بار لي مون ديك لانسنا سي دي كيدنابينغ سي دي زوتاج ماشي دي بريزونيير
تمثلت الموندا ديبو كيخدم هذا عمر. لو كونجي جوديسيير سا كومونس جويي ما 15 سبتمبر دوران اكني كان الموندا ديبو الجوج نادي يروحوا فاكونس ومن بعد لو رومبلاسون داكلاس يل بو مي با توشي نا غادي توشي الدوسيي نا غادي يخدم كوك سو سوا ايوا شو باسكو ماشي الدوسيي داكلاس الوغ تجانتنا كني غتزور اللي نقول ليمانيزم دونك هذا عمر سقسينو بارابور لا ليتر الشقاض مسلوى البريمي مينيستر جوستين تريدون دي ريبوندي كوم كوا كزميرارا d'intervenir ça rentre dans la gérance des pays وينات شادينا هذا عمر لو سيلونس دي زوتوريتي كنديان يتفغن تصور موا دو جوان اذا غنى بور لي كنديان كابيرو كنديان اني اذا خدمنا سن انتيميداسيون لي هارسيلمون اي تو. Et ils ont essayé de contacter le ministère des Affaires étrangères, le Premier ministre et tout. Il y a un silence total. Un silence total. دينا هذا عمر في السيلونس ساكين وثنيت يتخمني بورتون دينا الكندا لا شارت كيبيكواز كنديان لي دروا دو لوم اسكو اون سوي le reportage, il y avait un psychanalyste technicien, un expert, il disait comme quoi la réponse au Canada elle est fausse. Elle est fausse dans c'est le contenu de glace et le fond. D'Amara سقسينون كذا غن côté Québec, Premier ministre, Parlement et tout, est-ce que les crédits de marché de parce que dans les crédits députés Mario Beaulieu et ce qu'on suit, le club québécois et tout, qu'est-ce qu'on a fait sanguineux de l'APN, le Parlement. Donc, est-ce que vous contactez pour faire l'affaire Guénemé? Voilà. أولي ورد قلت المثنون. تنمرتك لطفي شادينا تنقالوا ثقي في لو gouvernement du Québec jusqu'à maintenant ولا شو سنيا ولا شو منيا إمي تمثلت يعني ثقير أغلاند سي ان بلان انترناسيونال دونك فايجي يوري كاريمون البروميي مينيستر دو كندا ثوالا ما هتبع من الخير نشدو حتى مزولو ثوري غاسن صباح كاين صباح تفاد لا ريبونس رورسون اي بي لا ريبونس ننسن وفيرت يمكنني الظلمات شتو قني كلمه شتو حكني سين وسنه ثلاث وسنه ندس رياس الناس بلي ثقي قرنس من دن ثرولا إمي مسيني سامتشي لي با سيتوين كنديان دونك زمير ما تعاونم alors que le Canada يتفدا ارثما بوذوك حوز لي ديكتاتور يدونيت يمكن استماديو جي مانيفيستي افيك دي اسوسياسيون كنديان نروح على كيبيك بلوس دو 250 كيلومتر نروح على اوتاوا نروح نمانيفيستي نعاون دي ميليتون d'Afghanistan دي ميليتون دو l'Arabie Saoudite même si diamétralement opposés دوينا نخدم نكوني mais بوين مذان كسنا سراوي سي l'Arabie Saoudite nous avons manifesté et les associations canadiennes ont manifesté خاطر تمثلت يزرفن بومنا. Mais à ce niveau, il y a une diplomatie, il y a des choses qui sont خدمن ونزمير راه نزرا نكون لي سيتويان كان اش يضرن ديال لو غوفرنمون دو كندا لو غوفرنمون الجيريان سواء ملاج ولا نستثني هاد سواء الناس نتسرفنا على التليفون تاكي لقات نخمس لا بلاك انا فلاس يمكن باسكو ساول عاس وقبل داروا البروميي مينيستر دو كندا جي essayé d'appeler l'ambassadeur d'Algérie, j'ai essayé d'appeler le consulat d'Algérie à Montréal. J'ai essayé d'appeler la présidence de la République RDN, j'ai essayé le ministère des Affaires étrangères, le ministère de la Justice. ولا شوين دي تصرف هذا شو بغي قادني يتساكر اني كبردانا كنيش سي كوم دي بتي فويو وكيشغلق التليفون لوين يخدم نتاق ريحت ولا زمير ديال فلاس هذا يكري وانت اوتوماتيك تحنو تدرت السواد تصرف هذا التليفون كينو كر هذا زمير ديال في دينو كر سي لا ميم شوز هو كذا يزمر يدير في التليفون لكن بغيت على الحبس مي كنا راه تبغي على الحبس نايدي واش ود لي ريزون فوفي تبغي على الحبس مي كوم يزون با دو ريزون ولا شادينين غلق التليفون سي لا كولتور دي جون تقد تفلاح تقي مذانن يتعايشين دون لي زاني 1446 خاطر انيتا
qui refuse de répondre à un citoyen ذي العيب. اديني بواحد الحبس هوايي هذا فاش تبغي الحبس. C'est comme ça que les choses doivent se faire. نروح كي دارين انا اسنسوا لي جورناليست du Canada, quelle est l'image que va se faire le journaliste, la journaliste du Canada, un militant, un citoyen du Canada, des États-Unis. رحنا ذي السيولة في تمثل تمثاقي au lieu de répondre et de s'assumer داير في داخل الرئيس كيني بواحد الحبس يخدم طون يخدم مي بواحد فايقي مي كوم ولاش داش يخدم مسينيسان غلق التليفون ورسن كيف لا الدنيا وزرنا نعاود وزرنا بليك اقناع 2024 اي مدوكون tu ne fermes pas le téléphone معنا وزرنا شو ذا زاريس هو بومذان la valeur de la parole, la valeur de بومذان مثلا ديال السيكد ولا غيس مثلا ماشي ذا الكابوس هذا لي زافيون دو غير انا اللي شراكي تشجعنا ثمورث قبايليت يعني نديك لقد شجعنا الماتيريال ميليتير وتشجعنا لا دينا خمث انا مي وثال مي اكدو قبايلي مسكين باسيفيك سي هذا شجعني جدارمين سي الماتيريال ميليتير شكاع لي ميليتير سي لي شارس لي طوي هذا ديني تودارينا تسافيين لافيوات نسنا ولي تغدا قلق ذاكي ولي تغدا نساع لافيون نساع وهيد وشو خدمت لي ميلي دو كازيرن تمورث قبايلي كون ساعه لي فرونتيرات قارم تمورث قبايلي الجزائر تمورثنا كنيسينا وشنايني راشنا الجزائر تمورثنا مي بيسك تمورثنا شو خدمت لي كازيرن ميليتير دون شاك فيلاج من كل ثم ذاك كتمشطح حتى تصفد سرسن عسكر دينا الكومبينغ حاسونا اولا رورو تنمير دعمر تيريرين سوازاليس تنمير تيك حد حنو فلاون تنمير مجد تلميرتيك يمرنا لوط في تلميرتيك تشيني يديف كان سقسي سوازاليس تلميرتي سي دعمر يعني ديراتي اكني وث الحال التفاصيل اد يغال ووال يمثنا سمير سنزل في لكن سوفي سيما سلام غيرزل تلميرت اكتيلان جيرانا سلفا الى عضيلا جيني سلفا كويت مثلا العضيلا جينا خاطر في شي طوح يسقسي لك تيريريت اكيد يغالو صاوض راه كيمثنا سمير زول فلون زول مجيد زول عمر الكحله سامي قلا ثما كيما توت لا كابيلي بيان سور لا كابيلي بروفون دايور قراص هات فرحت الفوت 90% دي كابيل ذوي تفنا بريد نتمنى كي شيرش لا ليبرتي فوالا اوترومون سانسيرمون جو ريميرسي بارابور ا تون اناليز الفيل ديستوار بارابور ا تي زونسيتر كي زيتي كونداني ا مور déjà les années 40, voilà. C'est bien de partager ça avec nous, merci. Donc voilà, les mêmes perquisitions, et voilà, l'histoire se répète. L'histoire se répète, est-ce que ils ont attaqué ta progéniture, c'est-à-dire ils vont te détruire. بغانيك دي ترويشك زرا لخديشيك ذاين اثني ديرونجين سي اللي كان مساس الواي يلفون لدي تروير غناس مزيان فوالا دونك بيت تمر التقبيلي فيه خسر الناغن توجور جو مي في لي اساسينا بوليتيك التصين تسون في القبائل الور ديسينينو رافا جينيرال كيتنيت مي ما كيستيون ثورا اكزاكتومون اين خدمت اكزاكتومون بارابور المينيستر كنديان يلها وين ميم سي لا ريبونس مالوروزمون il peut rien faire ok mais il a c'est pour dire le monde entier voilà nous avons affaire à une bête féroce blessée voilà هيك نوصل هو il veut faire feu de tout bois التين ثغريين يثور الجناس زرع باسكو زرعان بي البوفوار الزرير غادي تخدم تاكي تقرا الباسيفيزم يلها مليح باسكو نسعاو ذم لي انستونس انترناسيونال الحمد لله تنمير فوالا مازال غنطف هكا الباسيفيزم مي ما عمر اسكو سات histoire de pacifisme peut-être il y aura pas un retour de ma nouvelle امشي تضراي après 54 62 alors que les années 40 ils sont 7 là non prison
Voilà ma question. Zara maleli kelab. Est-ce que le pacifisme d'Arni Saoud, bon, par rapport aux instances internationales, le pouvoir algérien, c'est pour ça qu'il y a يوياك ميكس يوخريث توكرثا داغن اولي واسمي اسنيت جو دوموند d'entendre savoir est-ce que Emirne parce que j'ai compris que il est dans le tribunal donc il est vivant voilà est-ce que les moments où tu n'es pas choqué il y a aucune nouvelle de lui ben là هيك نغانت par la torture نالكرا لازم حالك عشت الشوك هذاك heureusement ce n'est pas le cas mais par rapport au pacifisme est-ce que la répression là c'est une bête féroce blessé كان البوفوار الجيريان دايما يتعدى في ديسا سي لونفير توتال ثمر تقبيلي اون سو مومون دونك بقى كان هو اللي وردا فوالا بارابور الباسيفيزم غير مثل دوموندي دونتوندر سافو اسكو سي ني با شوك اللي هاتنغاند ثانميرت الاول ثانميرتي كيما Il y a deux choses, là, pour ne pas dire, attends, le choix, il va un petit se fera, la limite se fera, là, c'est vrai, c'est la rémi, est-ce que, la nuit, des nan, ميكو torturer نرا ميكو تعذيب نرا ميكو وين تهين إيفو أمادي مستنون أمادي وذا تواشولتي ومي روح زرانتيد مي يمكن ولا شي بدل الوري بغي السلا خدمتي دون اون بوبليكاسيون عيط مثلا فيسبوك ويلي سان يمحبس الوقت نين غوانتانامو في كنزن تليفون مسريني كدوار وانس que ce soit de l'Afghanistan, du Pakistan, du Tadjikistan, de يزمر الحال مامي دزايرين يسعنا راونسن ديهين كنزن التليفون مسريني كدوار وانسن كي سو سوا دو لامريك دو سود نا دو لافريك دو سود نا يطرف الدنيا ويلي سعنا راونسن الحبس غوانتانامو سوا خدمت نوت خدمنا على باسكو غوانتانامو سي terrorisme donc l'anouï bien sûr que l'anouï est Daniel Vattel il n'y a pas de révolution propre mais vraiment d'énerve bellique oui à Guantanamo parce que nous sommes à Guantanamo soit il y a des raisons politiques qui avec les avocats et l'Algérie elle a refusé ça. Donc c'est vous dire أن إذا استوطن يتوحشي تنسن. Ils n'ont pas de limite, ils n'ont pas de cœur, ils n'ont pas de cerveau. Bon, ثلاث مرات تفا ويدي تفن تامور ثم لي جينيرون أو ويدي تفنوا فيرن peut-être نكونوا نزراو كي تفن تامور لي جينيرون تاوت لي جيروات لي ماروينات السفلى ويدي تفن تامور أسنيني. Mais les polices, les gendarmeries, les petits juges, les petits avocats qui rentrent dans ce jeu, on va dire mais ça n'a l'air ما تخممن نغو تخممن راه. Parce que خاطر مراك دينية ونثرا مثل يدير كيو اون ميسيون تخدم انا كذا خدام اخرى وكذا خدام من الدونيت. ما تخشم دون الكادر دو طون ترافاي تخدم. ما تخشم دون لي ريغل دو طون ترافاي تخدم. مي مراي دينين يتكا تخلط يتكا بريكين يتكا زلمه تا كاين راه تصحى تصرا ذاك فادو تصحى تصرا ذاك فادو عمي ما ستينا دي واشو اش كا اي غرات تصرا اش كاد شو اني قوي يجيني شو الخساره يقيل دونك مي هو كذاكي كيس نخرن وذاكني ايبنوتيزين لي كامل نيس نقارن ني سون ايبنوتيزين دونك انا كاين يد الجوج روح نغوي هنا تروح تنغوي هنا ينايد الجوج روح ودوي هنا داوي ثمثلت الباسيفيزم ايما ثقيم سي لا مايور فوا il n'y a pas d'autre voie نكوني ماشي الوحوش كنا سيزلي ذمن نكوني نتصور بعد ماشي ديون ومن كشامي ديكشمن سماكني كلاقا نوثا كارتوش سماكني مولانا نزيك كونطر لي التركي كلاقا دوثنا جنوي روح نوثنا جنوي ويدي وثنا كارتوش فنبدا روان دا نكوني نديسيدي دو لا ريفوليسيون كنخدم دون فوا باسيفيك باسكو ماشي سمر تقبيليت كان نكوني نبغى اد نسكني لو موند اونتيي
بالك en 2024 nous sommes dans le siècle qui gagné là. Tous les peuples doivent être capables de s'organiser, de s'arranger entre eux بلا السلاح. تولي لا روسي تصدم في لا تركي اسمي في l'Ukraine تولي ce qui se passe entre la Grèce et la Turquie في la Crète تولي يمكن كيرا في تونس. دونك نكونين بغاد نفكام دياكي pourquoi pas. Tous les conflits de la terre, tous les conflits du monde زمرنا نبدا في انتفاضات نسن هكا سوفري التلويث. ماشي داين يسهل مرات دي سوبوليس نا جدارمي يسينا هذه شي ديس مافنيس نا هو كذا قوم السمان اللي جوج هادي روحو خامة كي وميك زي يجري فاسنيك نا هذي ثمطوثيك نا هذي ذكر ميك نا هذي ذكر ليك ضرانت دي زونفون دو 7 ans ضرانت قوقاس ضرانت دارورنا إلى عزيف ضرانت بارتو اغرو داس فاس دي شكونط دي قدار نقدمان بس دي تشرف فلاس كتشينا تسينا ذا بوليس مو غيوز نمرن هو الشدار داخل بالغيس اتوض قشيش ني اتوض غرو مشطوح مي سي باسكو ساعه لا باسكو تمنض صنا فورس تمنض ساعه الكابوس كاين لا ميسيون تاكنك ديال الصلاه اس ضروري وراوي كيدخل داك مقرث كان هتلر مقرث صدام حسين مقرث القذافي مقرث بومديانه مش موتنو كام يقجام دونك ابرد التلويث ناتي تزقلينا سنين غير مزيانين تنمرت في الكوراج نون في لاباسيونس نون باسكو لا بدي لا مزيان مرات سوالي ضوثنا من داك اللي ذاتك نغوثنا الجارك ذاتك يوعر باش تحفظ دي منين كي تسافين داخل زورانيك اونينا تنمرت نون ثم قرنت أقلع كي دون تفغست كونتينيو لا لوت باي مام فرنسا كوتروني بور لا 5e puissance du monde. Tanmir, sur la voie, le pacifisme, vraiment, c'est vrai. On peut changer le monde par Sahid Tanmir, Thiksam Qran, et bon courage. J'admire ton courage. Voilà, Tanmir, Sahid. تنمرتي في مثلا سمير يسقسينا كينك تنمرتي دعمر كيدير ديغن سوازاليس ايث مثلا تيستماثين جوست كان سنت تنقيضين سوازالن سنت ولا نويذا تدي خدمن دي دوموند سوثرن دوكا دالين وثنسين غارا سورتو مرا ولا كاكيني يون وسيا غارا كوما بوني نغ والسين غارا يتالي دايا عدان اغسل في نواث مثلا نغ وتشحنا راه فلانا خاطر ذاكيني ثيكوال التالي دويدي غير تركيا من غودي صار نوال افيا كيني تحذر شي طوح مي معناه كاقلا صار بيلا يا اليوم ما دي خملا دوموند دا صار بلا كي وثا الحال وكي غادي يغلا براتي تساليغ وتشحن راه فلانا مولا شغليف ويدي لان ذي غنذاكي ديال الكاست مولا شغل فيات مثلا تيستماثين ميدي فكا كان سقسين شيون هذه صوب خاطر الطاس بويدي بغانا تفكي سقسيين او يوفانو تطفر كاينين تخامت نغام كان بلا ما الا القضيش ولا شادينير فوق فاسقسينك مولا شغليف اتصبض وكني ادالين اسعونك شي طح بوخذ وثمثن النق اسعون شي طح بوال هيرانا ثاني مرثن ثاني مرث وذي غدي سلان احد حنو فلاون ثاني مرث السيفيز ما كيدي قرد عمر يقبايلين المزيين النق اذ يغال ووال يجمثنا اسول وقيلا يجمثنا اسول زلف لك يجمثنا اسول سوفيسك سلامات كارزل ثاني مرث تشكيلان هيرانا اكن يغالو صواد غورك اسقسين غورك يجمثنا اسول تنميرت ما جميد سوليد تنميرتك ودي لان الجاست تسلمي داك نلاقاه يجرز مثلا سول تنمير دعمر ساعه على السقسيه شو كان باغي كيديني عقلي ديك ملك مزما خما بلا مزيه شو كان مجد زعلم سي ترو دومونديت نخدم في كيف اساكي ساعه اون اوكازيون لان في فايم ذن ذاك سي دي امريكان باش كانوا ندخل ميساج دو سوتيان ان منو ثمرث ثمون تمرث قبيليت ما بغات تروجستر دا بروفيكاستو مراتي زعما دي ساليا لكن مني هو المرثي شاي مثلا سول اسنسل انسوف يسن انسوف يشرب وين يجلان ذو ماضاله ديفك افوس المعاونه وجدود قبيلي انسوف يال وين يغدي توالينا كاين بعيد اما الشطو حماس وطاس اصور شي مثلا سول اجي دقيقه
Go ahead. Hi, I'm Sam from the United States. Just wanted to say I support the independence of Kabylia, and I wish you the best of luck on your travels. Thank you. أجد النويضة. Hi, my name is Heather and I'm from the US. I want to extend my well wishes and much luck to the Kabila people in their struggle for self-determination. I sincerely commend you in your peaceful efforts to gain independence. مجد ثاني ثورة كان سن كني قوعان كرزث ما بغض خماسي دي سيكونس كي جينيا وندينا لافونس كنويا خمس لورجسترمون بعد يزم سنابريا. الميرثي كي مثلا ولا سنين ناس تلميرث لي سيتويان امريكان يدي مشتانا يوزا قبايلي غيكس حاسفنا فين يضرون في مرتا قبايلي تلميرث نسن سواطاس نكوني ذي مزانا نقلان ذوك ماضال ذا مزيان تلويث ذا مزيان الحماله ذا مزيان لا سيتويانتي تلميرث نسن سواطاس بولي سيتويان امريكان يدي فكانا كاينين غافود وجدود اقبايلي تلميرث ديال كاسول اللي ساعد انا يمدو كلاكيني ويس ثلاثة يوجد مثل دقيقة ولا شغور نسوفيا اليون. Okay, go ahead. My name is Shane. I live in the United States in Pennsylvania, and I just want to say that I support the independence of Kabylia and the Kabyle people, and I wish you good luck and fortune with your march to Geneva. فوالا أولي واردة ثاني نون. تلميرثي كي مثلا سوال تلميرث ديالنا كوي شغل اللي تخدمض ديالنا دي ثمناط الامريكان ايوين كوي تتاكد اذ قبايليت اما سوسوردي اما سلقديش اما ستبراتيني تشيعض حد حنو فلاش نحواج طاس امدياثن امي مثلا سوال ذا مدا يقرزن ذا مدا يقلان ذا فرار حد حنو فلاش مثلا سوال اذ يوال ووال اجماثنا ازقضوف الزلف لكن مثلا ازقضوف انسوفيسك ثاني مرتك تشيلان جيرانا ثاني مرتك تشدي فكان ذاك وخوديك اكن يوالو صاوض على غورك وديك تشدي انساد ازرف تفكي راس تقسيم الدعمر صاوض على كيما ازيطوف ازولك مع مجد ازول الدعمر ازولك ويديران ديال الكاست تودي دي تبعن يمسفليدين تيمسفليدين دي تبعن يمكنني استقسي رزد فكي الدعمر ذا شوث الناظر لو كان محسوب نطف سنطف ميم حفاز سوماثا إلا دي ثمورث سنطف ان افوكا نغسين دي زافوكا انترناسيونال و ادن نخدم يونيكات اكن اللاور كل سي مغناسن ازند نجمع سويسا سنطف لي زافوكا يجي انترناسيونال اسكو الا هو مش نغالا ثاني ثوالي وردقي وثايض أقل غاية الدامر عند ينلق أقل غاريديسي أريديسو كي محفظة كن ملان سومثا ثاني مرثنون تيج لي محفظ يفيف لا كابيلي لي بريان ديبوندونت ثاني مرثنون ثاني مرثي كي مثلا زيضوف ثاني مرثي سقسي كي سوازالي السلام الدعمر هذه ساعة كثير ريت ديال إيوايا كينيا دعمر أسوا ضروري الميرثي كأجمع تنسى إلهام إلا أنت شغالة تصل شغالة هذا نكوني سي مغناس نكيجي وثمتن السينارة غفايقين كساعة تمريني تسل 4 ناس الخميس تشد فروق كان يقدر ورقازني دي مسير نكني إلا فيديوني فيل جورسكي نسا يقلان دا عبواج يقلان دا سبيسياليست دو دروا انترناسيونال وين مساودن لانجيرونس نسا يسيران البرومي مينيستر دو كندا دايور تزقد لا ريبونس نيسا مسمار في البيرو دو برومي مينيستر دو كندا انا اذا سينا فوتر ريبونس اي فوس سيرمان نوزني مسرين روندو à ce niveau quant à un grand universitaire, un spécialiste qui est ouvrier qui est l'ingérence,
يرياس البروميي مينيستر دون فوا سامبل سيني مسلاين الناس مسيو لو بروميي مينيستر فوت ريبونس اي فوس كان ويدي سنن تسالتي توزن مليح ان بروميي مينيستر ماشي مي ذاك الجزائر راح يسوث بير ثمدتنا غادي تصلصا ما قد ما ستينض قد نض يصحراء دونك هذه غالا لاكوش Et les premiers ministres d'un grand pays comme le Canada qui viennent de se faire dire par un universitaire. Donc, l'universitaire, c'est le premier ministre qui a commis une erreur. Votre réponse est fausse. Justement, nerf de coup, c'était au Sénégal, ça fait l'Afrique. Mais à Faygi, youth recent, il va regarder l'université راقي الأربعاء نغسل الخميس أنا درسنا ما إلا لا دياسبورا تمور تقبايليت إمي إثمورتنا زمنا سنا فريون ثم حرسات تبغى ريغني لي زاريستاسيون صبح تام ديث الفابتر السنة اسكو اون اورغانيزاسيون Est-ce qu'une organisation peut porter devant la Cour pénale internationale تمثلت محبسة قلنا فرصات وقنيتي ثاني مرت في تسرايقي اشكون كيني جي ديبوزي محسوب ديبوزي وعادي ديبوزي مي لا بلانتي وين كيني كونتر لاجيري ايمي خمني كونداناسيون بار كونتوماس اتسنى في بورث دو لا Cour pénale internationale مازال يخصني كان سنعطاوسي وين تمشطا حق بوغاتون يتفن دين لوروب تمثلتاكي اشو زميرات فيها بلوس دو ديتاي كو سا ايمي بوغاتون يتفن ورادي دي فيك التسريحه كنا دمسلايه في اللاس اون توكا زرت كان ازانوكو خفايرين ان كيني جي ديبوزي بلانت كونتر ليتا الجيريان يخدمن ان كونداناسيون ا بيربيتويتي بار كونتوماس و الور كو ورجيني يشي بغا نحبس حياتي ورجيني تشجعني كونفوكاسيون ورجيني يخدمنا بروسي ولاش كلشي كذا نقول سميت كرا هذا عقلي تايا زيتو زميرة تزلوا إذا نقرب وتنتزعر تصلصان ويدي يسنوك السنية مشي اللي تراكيل خاصك الحياتي وخدمات تايكواندو شي خدم تايكواندو مي ورجيني شي ظفوسيو ما رجيني شي ضيلسي ونا وضاري ونا كوم ناس ولا ومنا نكوني ذي مذانا اي نوك الا ندونيت نزمرات نفوس يلسنا سوذ مود مروذ ما اذا ما قردو مروذم الضف ذي زريك ونصب وضرات سواد لي باسكيتي اي دينا ثيذس اي دينا ثيذس وين يشضن دينا ديك تشينينا غادي نكيني وين يشضن دينا دي ضرب السرف قوينا فلا تمثل تمخالف نوكي مذانا تميار نوك سيرين دوك لي زيرو ردونيت مي مراتي زمير توالي ذاك نيا خصميك وذمر وذما سين فوالا سخسرا وتاعتو موتور سورفيغي راه يعدد ويا بيان سور وكي داني لقرا تنفهم كوم اون بيرميسيون كي خدمنا وكذا الوحوش كي ضرب بالجزائر تخدم لي زيرو كنا تصرف السماح نو سا سي تري موفي امذان دوا اسومي اي نخدم الدونيتيس بيان سور الا لي زيرو تخدم بار اون ادفيرتونس ثرد تريسيتي قبل لاوان تخدم شذاك طومبيل وين سا سي ديجا مي كون تو في ان انغاجمون كون تو في دي ديكلاراسيون ما تهضر ضا في مذانا وين تو في فولونتيرمون دونك ولاش دي السماح tu dois payer pour tes actes. Mais les erreurs, سنعرض القهوة في يونا ثبيرتي القهوة الجريكي ديالو في عمي دارك سنعرض السفايات ça bien sûr tu peux présenter des excuses. Donc تمثلتكي pour une plainte sur le plan international. كاين لا بلانتي اتسنى في البورث كنا تسرس مازال خصنتي دو بوتيت شوز تكميلا كوساناكي ايني انا نو كيما حبسنا سمثا كانت ناديه جوستومون فاينا يوث ديسنت فاينا انا ما كيرا لو سبيسياليست كي كنديان دو لانجيرونس باسكو كونت اون فا ديبوزي ما نروح نسرس لازم دو سوفر الكارتا الجزائر سيت موراتي فرانيين بيان سور ديك شمل لو فولي دو لانجيرونس هذه يليز داخل اي ما يلون زراره شي لا ندخلو نكونو نسينا راه الا كنعدي في دي السنين اغدينينا شو كلا كنخدم اي بي تنكمل
لكن نسجلها راونا إقلاني الحبس سون ديفونس ساعدين فلسنا الباطل لا روري نتفن ثمورثين تنميرت تنميرت جدا ذيك الصباط جام كان ويا تنميرت نور كلي أفوذي جارزن بي تذغسته ولن التعمر أقلا غير ديسيك سلميرتي كي مثلا زيدو فوسق سياقي سوازاليس يجرزنا تصطاس سلميرتي سيد عمر غاتي لي ثكني وثا الحال اذ يغال ووال وش في غير وقيلا ذي مثلا عدو الله ناض حميد وش في غير يتمثل وش فو غير سمكتاو ثيد ما الا شضات شي طوحات كسغاس اخوذي سيون سمكتاو ثيد مولا شغلي زواري عدو الله هكا فوالا عدو الله زلف لك مثلا عدو الله سوفيسيك زلف لك عند المجيد زلف سلفاغي العضي لاكيني نعطل شي طاحو كي كديزيو ولا وريك اكيد يالو صاوض راه كي مثلا عدو الله لا يا فاد بروبليم عند المجيد عندنا زلف الاول كويس زولي وذاك دي 7 سنين زولي دعمر كان دعمر وديبار انك شي اعتبرت لا بريزيدونس شي اعتبرت الكونسيل تمورت الجيران وزرا لا ريبونس نصوراتي نيك شي كايني واش لا ريبونس يزدرهن هكا تلميرت نون الكوراج الدعمر اقلاعيه تنمير فيك قراك تخدم بسودو اش كي إلها اش ايدينا نيختي بالك وتسري دار من الدنيا وكذا كذا شرفتي وكذا كذا دي بانديين سو سون دي فويو ويدارينا اللي كري ويدارينا لكندا ويدارينا كيني ودارني لافوكاني لا كوربينا الانترناسيونال سمحتي ثنايا شتو باسكو خدمني انا من مي كان لا كونداناسيونينو سماناس كونداني 3 ans de prison ferme mais وقفلتينا ثلا لا كونداناسيون à perpétuité d'ailleurs l'avocat gagne la CPI يسقم يدير غداي مي الا كان كاع تنفهم ثورة اسكو كونداني 3 ans plus perpète نا perpète plus 3 ans نا البيربيت اللي كان يقلنا نا 3 ans نا 3 ans كان يقلنا نخدم لك ناس خربنا اي بي ميكسيات سنيسيول وتسرفنا على التليفون بيان سور دونك وي دارينا على الصرف ودار فينا على التليفون تنميرت دامر وقيلا ثاني روحك ووال ما الى الصديد يكون ويقلي ذي اني قال يخسيو ميكرو ينك ولا ثاني يغالد لو ما كاينش ني قال يخسي اصور راك دامر كمل قوال لا ني غزده فيك مثلا ديسقس انا في لابلانت على في محباس على انترناسيونال دونك از داود اخرها ثلاثه سنه نرد تمثلتون السينارا فايقي ضاي كاين هذا ما قرا لان دي سبيسياليست دو لونيفرسيتي دو الكندا دونك خدم الزيكي لا سيكوريتي دو كندا دونك لي سبيسياليست في الشوا داكي مؤخرا لانجيرونس السينير اد تفهم ام كي قراقات نتفنكوني لكن انظر لي زورغانيزاسيون كابيل ايغل اللي تبارتي فرانيين نعمل لقات نسنو الفو لكن ناوي دوفون لا جوستيس انترناسيونال افتمسلتي محبسه كينور كلي يقدو ذو مكسل الكواغ يقدو ذو نفان يقدو ذو موغينا ديك الشمال يقدو ذو موغينا دفغان اون توكا الفاترا كيلو كي لقات نسدو كل دون زون بلانت شو الى كنزر قفل امشي الحنت تمثلت يتمرثي فرانيين تمثلتي سهلين تمثلتي ونكيني ايمي نكيني ديبوزي بلانت الدوسي نو بور ديبوزي لا بلانت كونتر لالجيري لا كور بينال انترناسيونال اثنا في البورث كنا ديرس اثن ديبوزي مازالي سنة كان الشغال تسمش تحت انت دي فرو بوغاتوني تفا في تمثل تاكينو نتا ثاني لوروب دونك كل القرارات ديبوزي مي زمرات في كاطاس لي ديتاي لافوكا كيناك ارماي ديبوزي لو دوسي بعد مسلايه في بالك خدماني كيوان بور المومون دينا كان يني يسمح لافوكا ناونتي دينا ثاني ميرت ثاني ميرسيك دعم راسيري تاكينش ثاني ميرسي يعني وسقسي نجماتنا حد حنو فلاش واش في غير يثمث ما الا ذيماتنا حميد نظ ابراهيم اذا مزوار اسمي شي فيد كان ولكن وتتو غالا حميد
وحميد الزلف لك حميد جماعة سوفي السكير تيكي تسير يرانا نحملك نسل يمثنا حميد يون إجلان فقرو تقنا إجلان ذقافان فرنسا دي النور دي فرنسا دي الليل ثاني ميرثيك تيجلان يرانا ثاني ميرثك كل قديشيك ثاني ميرثك وين تسكر قبايليت بعد الرشاقيني يلحون لا سويس يجي يكتشيلي جلان يراس تسكر اصلا تصبفوذ احد حنو فلاك اساول روح هذا مثل حميد الزول فلاون ازول مجيد ازول دامر يمكن l'intervention juste je sais plus en dehors de frères de combat moi je vais parler de l'ami اسنا سيزيك اسنا غوسي ميس ميك مشطوح يرزن يحذاق يتوربا يسال كوراج دركاز كاديني تال بير تال فيس غاسك نزرع بليك فانا كي دوث من كتشينيا سميك ميك زرع يتوربا ديال الكومبا باسكو اون دور دو كومبا دو الموفمون سميت ديك الموفمون شركه تمثلت ان تناض حق دافو الجزائريه ميك يزرع يحضر يكرد يديك وكش تناوض دونك في حال المدينه ذا شوت اماريزات ذا شوت يمكن زغرا مشى يمكن فوالا سان تيمواياج بعد دامر سناف الي امبيرتوربابل توجور ساج الكومباي كيما سي ثورة يجي بدا وميس il aussi il s'est imprégné de ce combat et je sais que il portera le fardeau voilà ils essaient de te perturber mais je sais que tu es imperturbable ولات كان باش اكيد دينا مجيد قرانا يزرا قرانا القضيه كاين وكذا كيلحون في محبسنا جوست تيتر ميكيلات لكسن دونك لازم نكمل منو غاكيون الكوراج دعمار on te soutient, j'ai pas eu l'occasion de témoigner le ressenti avant que soit un ami aussi le ressenti d'un père je peux ressentir يتحصل اقلع يديك امنو يتكمل ذاك الدنيا تنمرت حميد تنمرتك اما الساعه ادنك ثمورتنا غير الشار اما الساعه نعاود الميجار نسميه زيك المكتيتيكي النص تغيولي ثقي جويالاكي يحسبني من سنه يحسبني انا مازالتني المويان اج دونك اتشد نفرو كان نفرو ثمورتنا لكن النار ثمورتنا وكالندري تيتس كي 2024 انا بيان سور بعد انا باش نحقر ولا نمزغ يميود جنرال يمنك شمن انفنو ثمورت الناس 1974 انا شحال قاعد لا كثوره نقيم كان كوكي او موان 2024 تنقيم ديس اني زمير انو ثم كيرد السالي ثمورتنا لكن تسيري او ميم ديابازون كو تو لي بيي دو لا بلانيت دي بيي كي سي ريسبكت ماشي لي بيي كيجبدنا دو غنرد فيه تنميرتك يا حميد تنمثل ونوكل مثلا دونك انا قلال غور مازال شت الوقت ما لو ذي ساني كانت تسري ولا قليل دقي يا كنت جا باش جاي ويض كمل تنميرتك مس حميد وينك يدفكيض يدعمر التيموانياج كيني اين الدنيا فلاس دروس تيدت يجرز طاس وين الدنيا اديوغال ثلمرتي حميد دايما ثلمرتي كيكتشي كلان يرانا ثلمرتي كيكتشيني غادي تاكينا كوديك يا فيكرت اديوغال وواليك مثلا ابراهيم اسينا زول فلاش نسوفي شيما ثلمرتي كيكتشي ديفكان ديكوا كوديك ثلاث يرانا مثلا ابراهيم ديوني تناغ ديغن يثملطينا كندا ديوني كلان ريد سندامر ريد ساكو باطاسي مغناس دينا اكين يوالو صواد راك مثلا ابراهيم زول فلاون زول لما جيت تنمرثي النوبيا دونك ديبي باسنا دعم قلع ثمايش تدم سوليداريتي ذيك تواشولتي سي فاكس دان تدان دم غنس وزاليس هاكينا مس نسنوينت خاطر ذميس ندعمر يروم ميليتون شهروني لكن دان خاطر نسدان دم غنس وزاليس ماسيني صدوني قداش ثمورث سكاش حدايا فوالا دونك نكي لا كاستيون وبعد سقسيريز قال لي ان بو سي لا كاستيون نلوط فيه مي
je vais la reformuler un peu. Qu'il a pas été مسلي exactement في les députés le bloc québécois le كان ماريو بوليو c'est un bon ami de la cause kabyle de la Kabylie كان يضل en Zarath il avait fait une rencontre avec les citoyens québécois عندنا ما غناش القبيل رحنا لا رونكونترينس c'est juste parce que l'international c'est le fédéral qui s'occupe de ça Ottawa c'est la capitale mais je veux juste faire une précision Mario Beaulieu c'est un député fédéral il est député de Ottawa ماشي le parlement Québec donc كاين نولي كان ديجا لان قبيله داخل من une pétition l'année passée en 2022 si ma mémoire ne me trompe pas يمسلي ديال البارلمان اوتاوا اكزاكتومون في الكندا في لي ريبونس انت ذاك يشفن ثيغيان بريمي مينيستر ان بو لاشي ايبوكريت ندا يتساوي ثروله دونك زرا ميل on peut faire une autre initiative كام ندم ماشي صادم ميس دان سيتويان شي دامر تاع سيتويان كنديان فوالا دونك اسكي نزمر نخدم منو تريبيتيسيون عندها يزمر ديم سلي غاسا كان لا ريبونس نتريدو نزرع هادشي اللي توجور كي دون السونسيين ونزرع لي واش هذا شنو كاين غاسي مسلي ديال او نيفو دو بارلمون كيباك هو ليكو ها بارلمون اوتاوا بليتو باردون ليكو ميدياتيك راه يخدم كان سي ديجا سا فوالا تنمير ثا دعمر تنمير هذا المجد كاين merci Hashi Guevara, merci. Oui, Monsieur Medner, c'est une affaire fédérale, bien sûr. Mario Beaulieu, c'est un député fédéral, donc j'ai un écrit qui est prêt pour mon député d'abord, le député Enedin Saïchi Ankini. Donc la même copie et à la presse, nous connaissons الفريق قبايليين نايم دوكان ماريو بوليو محسوب حوايجنا دادين فلي لكن السيوضه تمثلت الميوسانيك ماريو بوليو والشركه على حاجه نظن تسمقوا انتكيكي مي يسني سناخت دونك ما رستاوت الفراتيكي سوا يدي سيول ناس سيول انكيني تنمرتي كافو سمكتي تنمرت دامر ثنمرتيك الدامر ثنمرتيك ابراهيم ديغن اديفكان سقسي سوازاليس ثنمرت نون سومثا هاد يوغال ووال يمثنا ارزقي في الدست برز سي نزل فلا كان سوفيسيك يمثنا ارزقي ذا مغناس دغان داكي تمناف لفرنسا ديون اكتي دي تاكنطاس دكوا خوديس دكوا يلاس احد حنو فلاس اكين يولو صور وكي مثنا ارزقي الزول المجيد الزول سينفكينيك الحرمة دامر الكحل هاتي تقسين وسايا غرامي ذا شو ام تي تيمونياج بارابور سو غرو مسيو يكتناغن ينوغ ان داغ يسوصرن هذا فوغام هرسان بور لوي فير دو مال رفد ناس ولا ذراويس دونك اش راه دينا كاركازاكي ديجا دوين ديف كانت قبيليت ايت مثلا pendant le début du confinement اسمي دي كشم الفيروس كي بويناتا سورتو ذك قبايليين تساغ ان تيمونياج وزمير غير تسوق هي تيكرت انا ندار تيري تكنيت اثي دمكتيغ ما سامر لك حال ذوين دي سولن ذوين دي كان تيغري انك ثنو خاميو التنت فاركيوينيو لا ريجيون ينسن ديك زداغ pour porter soutien à la Kabylie. Donc ce soutien qu'il a porté à la Kabylie, de la région, c'est un devoir aussi d'être à côté de lui. ذا الزرف يوكن أدنيني أقرأ أثمك الدامر أين من زمر أين من سن أثدنيني ونزي سرزدث. Concernant le combat kabyle, je pensais مثلا السقي يغلق الحساب هذاك يقارن يغلق ديمينو. Le décret officiel يديفون ذي الإنجليز le 4 septembre تساروت c'est une clé pour la Kabylie afin d'avancer ذي الكومبا ياكي. Et le combat يرفض وغرفة قبيلي هذا يغال ذم ذياد قمضال أغرف راه سكسن ثيموننت بلا تزليون إذا من سرت هذا فوغا مهرسان ذا حقار
ذنكر ذوين أريد كميرن ذي ثمهر سينس مي لو كومبا باسيفيك سي une victoire pour une nouvelle république de la Kabylie et ce sera une victoire au مضال أطاس أرا يرزون السلاح نسن أطاس يدي تروين السلاح نسن إمي أغرف قبيلي ذوين راه يصوضن سوذم نتلويث أرتيمون نتينس ذايا كان سانتيموناج دامر نغد ذير وقتني الكونفينمون ذاركاز يغديف كان يقف كان خميس ذاركاز يقف كان الملوكين سيكسا الناس روح تخدمم روح تجمع ما كيقارن بور لا سيرفيفر دو لا ريجيون ما لا يزاد الخير يفغان دوايضنين ذيني كارسن سواطاس دونك شفوات الهاون يشفون امن وين يتكملن اقلا غير ثمك دعمر سالميرتيك يما ثنار زقين التيموناج كي تخدمض في دعمر تصدي سيدني راح دحنو فلاك سالميرت وين كنت كيني بويني شبانه كاين دني راك وفقك كيدك زين يقلان ستيدت ما الا شي فغاد ديالو دعمر وين دينا يما ثنار زقين كيني غالو صوت دعمر الميرث مجد الميرث ارزقي محسوبه كان اكن لا كدي مغناس نتشاو كثيثا نفكا ولنا نفكي ذا مننا نفكا ثيدينا انو راه نفكا ثيث مورتنا تقبيلث يثيذ سنو كنت سنيت شو درتنا ونافون با ونسعى ثايري النظام ثايرينا تمورتنا تقبيلث ذا يدوذنا قبيلي شفتي خاصي يا ربي لا نويذ مساكيث هذا ولا ويذ مساكيث بويني الغلاظ بوين صور ظنت دابورت ليكول الجيريان تخدم لون دوكترينمون الجامعه الزاليه تخدم لون دوكترينمون لو بارتي يونيك دو اف ال يخدم لون دوكترينمون دونك تو سا يشمل داخل بلا غنقي مثلا مساكيت مام ويد سين كان قال وذا كاين شي بوين ماسين سنه غير محبس كاين نوك كاين شو ثاني بوين هذا نفس في ثيموننت لا ولي سيقارن حلان يلون شيرشي اشو يمسرينا نسرينا سينما ولنا dans les années 45 dans les années 54 de toute la vie de محسوب ثوث بويلو ذنا الناس كثي اسمي تذكرنا تقرعنا كنو ديك الشمناي تركوين رورنا وين دي جرحن وين مي لا وين دير رزنا سينا شو كيبوين دونك الا قاك تتصل كان هذا الدين اكر كيف اك زغورنا اكثر انتين قارين يقدو شوارز نتا داينا نتي دايره كثوره محسوب ثلاك سفروني اللونيس هناك انا عايشو كي لهنا الدوضاء ما تبغيض تفواياجي ترونكيل وكتاونا الحبس تكشنو تفغض تمورث الى قاك تشنو تعبي الثبرده تقفل ذاك وثان تقفل ذاك اذن كون يقدر لو كيتي ديال تمورث الجزائر يفيف لا ميم سيتوياسيون هذا دافع بوليس كبار يزمرا كيجي فلي يزمرا كي ديسيرش تامطوتيك سيكس دافيس يزمرا سيكسولا تاقن دورتيس ما تسينا لهنا كنا ما تقيم ذاك الني ناقشيش العادي ترانكيل ولاش ما انا لو كان هاد نطقا ضرف الذقرويك الى قاك سدو بزن كيف غادي باللي كنكون استقباليين نتشاوك يوتيتا يتيت سوير نايت سمبوي دوكا كنكمان لا ما مي كومبري ايش كاملاكي اي كومبري وذا كيدي خدم لي فوتونا لي فيديو قناه نفوتا ذاك اللي قرين نمسكي ثكي الكيرا زرا باللي كور كالنا زرا باللي كزرني ما نسند العرور زرا باللي كزرني كل شغل كي دونك نكون فريد النا الى قضيه ديك ملي كان استزدي يفو كروا مثلا كان شويه تخدمض ولاش داش كيدي حسن نكون قلاو نبيضار كزرا ما إما ولا الناس مسكني فرنسا 1954 وسعنا ولا تسافرويتني البطاطا تسعنا مورك فرنسا تسعى لي زافي تفرحين تيجي تسعى لي شار تسعى لي بازوكا شو كانوا مؤمنين بالليك إلا قاك ناثرو با فرنسا هذا السيدت لو كانوا تحركي على لا بلانيت وحركين ثلاث موراثيم قرانين نكون الدونيث سيري دوغول الجامعة ديال في دار نيس الجامعة دي فايسيهين مي هاد سميكتير سيلي غاس ومدا كون النازي يبود ثلاثة لي تيموانياج الامريكان سينا خاصنا ميرثيك ستوس ذا اسن دراك كيش تحص قبيلات كان خاطر قداير انا نتمسلاي سينا ما يلقى المسلاي كيسن كاين المسلاي كيسن هاد سميكتير ثمثلت الجزائر
يمكن تكشم لونو انوي يوثن ذا مزوره في الطابله اكن اتشغل تمثل ثاغره غلان تكن كانت مورا سن فرنسا هذا لا وناس ترفض يروج ما تفاض كيسينا با سيتي كينيدي ولكن يغرد البريزيدون ابري نغانت زرامو تمثل تسمي ورعادي il était candidat باش يغا سيناتور دونك il était citoyen juste citoyen militant et يتسزل كان اللي يخدم دوسين سد يغال سيناتور مي اسمي يذكر لو سيناتور اللي تيلي نتا كانت تشمل تمثلتنا لونو il n'était pas encore sénateur c'est une voix d'un citoyen دونك قبايليين إلا كنزرت بلك نكوني قلاني لا دياسبورا إيكيلاقن أنصاز تمثل تاكي تمورتا قبايليت أكد تيمورا النظام دارن سروغفار أذوان تلفاترا كين سيدي فايكي جوستومون ثلاث مسالتين اللي بغا تترنو إلا نكوني أنسولوث شي طوحة مشاكي كنسنا باسكو وثنا ثنا بوي رانا زيكني تنا لو اف اف اس كلير سيدي وقبلنا كني رانا لو اف اف اس ذا ونا ابري رانا لو ام سي بي ذا ونا يوغال لو ام سي بي كشمنا دار داخل فضا في ثلاثه يوغال كشمن فضا لو اف اف اس فضا في ثلاثه لا في اربعه يوغال لو ار سي دي ذا غادي كيرد كيف يكردوا لي هذه ناقد البوفوار يتناقض لو اف اف اس لو اف اف اس نقولوا لي هذه ناقد البوفوار يتناقض لو ار سي دي ثورة غنقرا الى الماك الى لو ار كي الى الار بي كا نكوني كثر وكذاكي الى كنسدو كل ثغرنا اكنا ناخذو كفتيكلت الى قد فغاس فاهم شوف غادينيا ما تقيم تمثالتك كي لو بوفوار يقدو كذاكي يخدم لي كيسن ران ديال ولا ننسن الماك دونك سوا تيلي البوفوار نا تيلي الماك دونك انا ما كنيزيكني اتفوتي فوفر كان نغفو بالله اي سا سي تري دونجورو بور اون سيتوياسيون امثلنا سكو ذا ديرين ويا باسكو إلا قرا وين اللي أركان الار بي كا هذه لما كذا ذا شنقونس هذا ونقول لكن من لا ce n'est pas l'ARK, ce n'est pas les RPK, c'est pas le FFS, c'est pas le RCD, c'est pas le MAC. هذا والنار سي لو بوفوار. اي ثمر تقبايليت إلا قد تخدم ان فرون كي قلنا وكون مسفهم بويغارنا ثمثال تيم قرانين ثمثال تاكي محبس ثمثال تاكي تمسي ثمثال تنظن إلا كان دوك الفلاسنت أكنا نوثر يوث الجهة أن ناخذ كونتر سو بوفوار كي فو فير سا أبر بويغارنا أنا كيني جو ديفون لي زيدي دو لانديبوندونس كيتشيني ديفاندي لوتونومي و ديفاندي الفيدراليزم يعني مثل هذا هو نزمر نسوي القهوة نسوي تبيير تنقصر نزمر ناغس ووال نزمر مي يفوك الديسكني من نغني بوال أو تكشينا في لوطون سمع نفوتي ما يبوتش لوطونومي ناريسبكتي أسيدك ناريسبكتي ما يبوتش الموفمون بور لانديبوندونس دو لا كابيلي ولا قرات دينا ظن كاين يخسر الفوت يخسر الفوت تاكي راه كاين دفع وبدنا لا تفاض إلا قد نفنو ثمورث باش نفنو ثمورث إلا قد ندوكو في ليسونسيال إلا قرا نفك وذا فوياكي جوستومون بلوس دوكازيون كوم سا شفام تيزي وينو كلي اللي تذرين لي ميليتون دو اف اف سي دو ار سي دي وتقريبا يقوث القهوه ودمونا الواحد ونا كلي ذا وقت تشمنا كاع ولا لنا تنوي كان نسوه هو راه كان الذكرى كان هذه يروح السير الصرفي ولا لو ار سي دي ولا لو ار سي دي يروح دير الصرفي ولا لو اف اف اس اي بوندون سو طون لو بوفوار تنشوف لا يحسانا دونك مثلا الى اين يسدوك لنا قبايليت سدوك لنا تاع واش ولينا كي محبس روانت الحيف سدوك لنا محبس كي الى كان في الطابله دون تو لي بيي دو موند كنا نشوفها تنمر تنمرتي كدا عمر كري ساكي كلاس وزاري صاحب حنو فلاك تنمرت الى اناليز كي دي غانسو اناليز فريمون بيرتينونت مولا الشغل فايت مثلناها ثلاث ودي زوار حسن تاع مروالي ويسعنا طاس بواكود يسع سيني سقسيا مايلو الزياره في اللون يودي لاندي مزوره ذاكيني اسف تاوالي مثلا حسن ما سلفغين وين بيان سور وكان ديف سيني سقسينا كينيك ساعه خاطر ويسعنا طاس بواكود الا قاد يروح ما الزياره في اللون وثمثنا ثموسني جو سوي كابيل الجيريان ومري تيل اللي ويدا شاغلي في المجيد الفساد حنو في اللون كان تقبايليت نكوني ذويذ ديما حسن تاع مروه على زول فلاش ثاني فيك تشد ديوان فيك النظام ثاني فيك تشد انا وقت ساعه سيني سقسين سوا زالنسن اكيد يقولوا صور غوري
سين يسقسينا كاع الا وانا في يديرها خاطر في اللايف وتسري غالا اش كنبغى سينا الدعمر لكن جوستامون يسقسينا كي لكن لا ديفيرسيتي سي اون ريشيس ملي كنا نخدمن مي لا ميالنا غاتخدمن ويا سا va devenir quelque chose de réconciliable. Donc الدعمر كي جو بونس كو البروبليم اللي دو لورغانيزاسيون نا اسكو يسقسم زوارو اسكو كشيني كي كيستيم هذيك contacter Tiwashulin Tiardin pour vous constituer en collectif, en collectif pour défendre les otages kabyles. Même si elle est spéciale, mais dès lors que vous êtes dans un collectif à Damar, vous avez une parole officielle et vous pouvez faire adhérer les gens. Justement, les otages. Est-ce que si ça m'a si ça m'a bouillard, il a douawal, non, il a dit un collectif pour la défense des otages kabyles, un collectif naziratana, les collectifs ouarnin, خاطر نكون الحوايج la parole officielle. نكون عاثنا فشل، كل فشل مرة زمان ما فشلم باسكو ساسيكاتن أسان قالتو الشر وذابوا الجزائري. Donc il faut une organisation, il faut quand même de porte-parole, ça a plus de poids. Est-ce que tu as dit si Sneth puisque pour punir encore ta maman une deuxième fois, Sneth qui son bras droit Massi Nissa qui était là pour elle depuis ce moment-là. Est-ce qu'elle va bien? Est-ce que son état de santé je peux pas imaginer. Je me rappelle quand poser la question sur fille. ذا سقسي وسلم البراق روح كنيك هو ذي ماك زرع حنن الله املك ليكم امشري مغنسن ارثيمت دونك سكيما نرثورا امشي لا اسكيل فا بيان مثلا دا سقسي كي sur fille. Mais là tu as répondu déjà avant donc sur fille d'Amar. Mais voilà les deux questions vont être posées à voilà Rouna Majid sur fille كون جا او نسرا après ولا شو غادي مرتا حسن باش هذا نسبد محسوب في سقابوس مع ان كوليكتيف ريوث نفيز فريم محبسيكي جوستومون يوث الحوايج فوق بوين ما سينيسا اسقرنا يا غتسقسي هذا فوق اللي محبس يا غتزال دار ورسين فوق دار ورسين دونك وذي لا نتمرث يوار مليح خاطر toujours l'année moucharan, toujours le téléphone n'est pas sécurisé, mais là où je suis sur avec Stawil, il a plus que cela à Kafura. Il m'a ouvert une année de moratin oranien. تصدي سندانة قارن كي مازالوا مذهين c'est parce que la férocité du pouvoir algérien les dinosaures nébunats ils sont capables de faire plus que ce qu'ils sont en train de faire. مثلا في 30 نكس عن مولا نسنا 30 نكس 30 سنين الحبس يوارس شيط الحال مي توجور نقضي شي الحوس تساوي يندلو فما السينما 3 أم 4 نستفد انه سوراسكو اكنا قدر لا فولونتي الماسيني سكس حيسيفن كلس قريب مولانا كي محبس ما يقولون شو نخدم هكا كيما كمال لا صافي ساعه الحقوق قتني بوينا الحبس دونك انوث اني زمرات نخدم مود في غير ليكيب وكذا خدمه جوستومون جو بروفيت دو ميساج تاع المرتي كي حسن وذو كاد اللي نتواشوريني محبس وني يزمرني دي ساوله شو كان وذي لاني تمرت نو بروني با دو ريسك الى قد نتساوي مكان مساوال بلا ما إلا خاطر لي تيليفون نكون ويكري ويدكم يساوي على مورتي سون سوزيكوت دونك إلا قد نفتساوي لك نسميكلو ثالع نخدم الشغل بلا ما نتيبو غاثي مقراني ثم غارت كما حسن ثاني مرتي من سمكتاض إلا قد يلي ووالاكي باسكو جوستومون ما سيني سابوين تي المومون ني كواي ديما غادي الناس التصبو نتزمرتيس افتيكلت ذنكاكورني وكم سيزمر انا واحد السكخام يبغي تسار روح من جدي سار يدوراني خوالي سن ماسيني ساي مزوره دونك نكون ثمديت يتساويس مرة ساوي الدواء مرة دي روح تيدي زركان هادي قصري كيدس خاطر تيدي ربان نتا تيتربينا كثورة
دونك اسني اكن سخدم النيك وين تواري سيوارني ايثو دارت سي ثمارت كما اسقط ناس بوين تميديو جوست يروح يزرع تشي ايمان مي لا ماشي واحد الثلاث تمطوثني اللي كيسن خوالي يسرسيتكو خميس اسقط ناس رفدتكم انوتاج اكن سخدم كاين قد يخمك ومذان اسي خدمي وايض باسكو ما سينيسا نتا يتشري كيما نتا دي فاسنيس نتا لي زريس نتا كيسي تخدم تا خمس دايور ما سينيسا سا في بارتي دو سي ريزون مي قيمي ثمورت يبغى ديالنا تقبايليت ثمور تقبايليت او ميم طون ينكسكو ذاك تقبيل راه إما كان تروح كندا سيدير ديالنا وكوسا غير الوالي نظن وسا غير كما وسا غير ولتما دونك خام وحدث الا قاس ماسيني سايك قيمن كنا تقارح مليح روح ندبوينت الوقت ني قايد يثالي 3 موا قبل تجاد زمار تشباي وحدث تروح هاد حانوت وحدث دونك كان ما نثبوينا لا ليميت اسيني ذ ماسيني ساكن موتي تحويسن مي اسمي غوفرنت سميث الحوس عقوشين وكن دوا يوث لا طونسيون يوث قرويس يوث تيشاريس الا بيردو توت مشى دينا ثرا سون اوتونومي بومذاني زمرنا تسلحو ما تروح تسيرد إن قد يليونا تيزورا ما زميرنا تسب وزميرنا تقيم وحدث نروح نديميرني يجيمير منا يسيوانو كي ثذرتي سيما روح عندك سنة سيفا دنيس هاتسميكتا كان استزر مكان ذاكي زرا غطاس كيمذانن غطاس تيماثين غطاس باباثني يدي عاشنا شو دا عاشيما إما الكيراني فرنسا ولاش الحبس يقلانو كي لا ريجون دو يجيمرني مقارنة لا ريجون دو كابيلي ولاش الحبس نور تبوينا لا كاث الناس ديك سن لي زانفورماسيون افافا فوركازيس يقلان يكاثا كارطوش دايور ناس نيبوس ناس وكان فلاس يتحوسم نسي ساعة كحال تكون وسامتين كحالين روح تاع غورس تزرى ما ندير لا ماشي ذاك شي وي كثيرين كاينين داخل وداينين نايت مازال ثقيلا ثاني الماكي ما دير كاز نروح تاع غورس الدمن سابريضان بنتي ليليكوبتر غارنتا الحبس نيضا دونك وقفنا الخير استرات مرثد زايريث يثمطوث يشبه ثم غار ثمتاي تنميرت مرثي كدا مرث المرثي ثيري ثيك سوازاليس وحصاري من حسن ما الى ثيري ثوال داك نيوات الحال نغا الى شو ما تقدر Non, mais c'est important. Il est pudique. Nous connaissons قبالين on est pudique. Même بدل الجرح الرياضة سكاكي دي قرار مزرعة تايمات داير ما سينيسا ستي البرادر وا كيكي ذي فاسنيس يظهر سكيتي دينا ذا النيس دونك ودي لي راه مشي ثلاث وراء في زاد العريش فلاس اكثر خاطر تحويسيت كاكي سير فيها دعمر كشما ليموسيون من بغدا دارض تريرا في شوراكي ضرايو كان Oui. سمحي زقلا لو مورسو قلنا دو تا كيستيون زقلا نو شرفي الارواحيه تروح تروس ولا قليل لي موسيون تسمسلايا نو اللي كان سندير اللي مسلايا كيدس اللي مسلايا كيدس بيان سور تو ثلاثه مزوار ثم كي ثلي باسكو ودارني نرا ثو غاي قراح نظني كي متقراح نغايني كي متكرفن ثم خاطيه قلي هي قري وثيلها يضرني ويلها ولي ويلها يخص كان اين يخصني يخص اشو هكا امنسا امي ذوك لاني الحبس كي قال قضيه لي ثاني الحبس نكون نصبر ذايقي دايور دارنا يون الميساج كي كان بغي يطبير نو كاف تواشولين نخوالين كاينين نخوالي ماسينيسا ولينا كان قرن تمغارين نزيك صغيمت كان ما نون كون تشم الحشيش تشم شو ندي في كذا بغات تشم تخيل وثقمت ترانكيل خاطر ما يظلي تبغى تروحو خم شراع تزر الجوج ني استنيسين مسلاين يظلي دبوين ماسينيسات سادين ديسيدي تروح استني ما الا واش يخدم ماسينيسا كنا ترمى الحبس او سرسيت الدار ذيك ثوالين مدنا ثوالين النيجان او ثال الحبس ما ولاش ذا شو يخدم سرحز ذا ثوا وخام مالوريزمون نكون لي غاري ثمورث
الوسيله كينا غير عندنا مورينا كينا غير ذي الا وسنينا سانسير ريان تبروفوكي مكان وتستجانا الشم وخدمنا لك وتسانا لك وقيس نهم لك اكنو تروح يا ريم ما يضلا وخم شراع كنا روح تشطي مزينا في مانيك رنك ثقلط رنك سريما تفرد انك شي تتسارني مانيك ركفنك الوغ نفسي ما ترانكيل ما تبغى تروح الى تروح فنمرتنو المرت الدعبر فكاكاس ولك يقرا رسامك تواشورينا كيا كويس هكاك اللي راك تفضل الى قرا صغليظ غاسمه تولي قريحات في اللايك في تواشورينا كويس هذا لانو قاعد غير ندين تفك قرنا ساكيد عندي بونويال مازال هذا ونويال خاطر طونك ثمور ثقبيلي السبد طونك ثمور ثقبيلي التمسلاي مازال اكثر بينا كيعدان باش هذا وين دينيا طونك ندوكلارا ومواف مساله كي مقرانين داير جوان دعمر كوانشتاكي au collectif de se constituer de وكذا ادنف امضيق فيا نمشام خاصهم في مسالكي لي زوتاج تمثال تمس تمثال نكوني قال قرادي محبس دي ثمور برا كسنا كينا كسنا خامنا كسنا ثيماتينا كسنا تيسماتينا راونا كسنا كلش دونك مادي دوك لا فتي كذاكي ماشي تذوك لي كيمشينا ربحي كيبان سي من غادي تشط من غادي تشط خاطر الى قاد دوكل لكن ميض لي مسا دامر وقالني دي لونسين دي 45 46 مراك ديال جمعيه علماء المسلمين الجزائريين دي لونسين وقال انت دارتي طلب بزرون en 45 46 c'est les mêmes qui continuent à dénoncer à Sekien les kabylistes de 2024 donc entre ces deux générations Thina و Sekien الى قنا انا رثيق نتيار وكنا نملي لك سن خاطر ذا منه 45 46 يغدي قيمن الى قرانا عاودنا الردوبلي الى قرا منه اثنا رماد دينا دونك الى قاس نفكي سوتي وليد يزدون دي توليد اللي سار وكنا درفنا منه هاكي مسكي من انكي دنجان كونيو ماشي انكي ديجا لا مشاعل دي مدوكاليس Donc, ça me fait d'avoir fait les témoignages, ça me fait franchement, si je peux dire à moi quelqu'un, beaucoup d'émotions. Je t'assure que parce que les combats d'hier, ils ressemblent aux combats d'aujourd'hui. Et malheureusement, c'est les mêmes victimes et c'est les mêmes bourreaux à Damar. Courage à toi, courage à ta famille. راويك يون ماسينيسا ويا سيفاكس ويا كيف ماك اكيد بغينا سد عمر قرا نبدل ثماش اكني من زمر انقاع حوايج قرا هذا ثرولا ولاندا الساعه زكا تقبيلي تسيدي اللي بدا كان مرتي كدعمر في الكره جينيش في بدينيش ورجيت ريا القوال ورجيت ريا مسلاي دونك تنمرت نونك ويا تنمرت الدعمر كل جادي تلويت امنو يتكمل تنمرت الدعمر تنمرتيك يمثل حسن تنمرتيك يمسلينا كيني يشبحن يمسلينا كيني هاث سي حلفان تنمرت اوكي وين يمد لي ضر يديس اوكي يمشلاف ثم ثاير ثيكلت تشري ذاك كيني تسكر داكود تسكر افود تسكر ثايت اي محباس كل صفه دعمر ملا شادر نوض اصور ورش تنمرت ماجد تنمرتي كي حسن تحسوا سمسرنا ما كذا تنمرتي الى قد نغادر ماذا ولا كي جوستمون انا نخدم تذكري نخدم انه ما نسمي الفرون كي غير هو نسمي ما عندك في ليسونسيال ادنتي ثينا باسكو دوين كي روحنا ردين كنت الدواره باسكو الا لما كنت سكياره باسكو الا اللي ركن كنت سكياره باسكو الا كان غنخمم فرو في ثوايا تمثال نيغي تلقاياني ني غير حزنوك ايمير سو لو بلان بوليتيك جبدا خدمت تسال كيما بغا ستار الفيدرال ما تمنص الفيدرال كاين ربي سيدي ما تبغي سي الفوت لكن عاود l'autonomie c'est la même chose, le max c'est la même chose. شو وكذا كان لوك لي زاكتور بوليتيك وكذا كيدو درا الناس اللي اف اف اس الناس اللي ار سي دي الناس لي طوندونس كي قلال اي دا قايل يفو فان ميا كار هاد يغال الشغل الفرون
باسكو لا ديفيزيون هاكيني ماشي ترى هاد السؤال راك نساوان وذاك يقال كون يسمح قبيل زميران دوكل سا وكي دانو سي اون انسولت على الانتيليجونس كابيل يمكن زميران دوكل كاين نزمر دوكل ماشي داين يوارن il faut qu'il y ait des initiatives de faire un front et bien sûr مرات دوكل لو كان نشتاقي لي زاكتور سي نورمال باللي كماش لي ريغل يجيونا يلحون هاد لي ريغل البيضاء يلحون الى قاسيلي لا ديفيرسيتي قالت نحسبها كدينا كيما حسن سي اون ريشيس اي بوي اك لو بوفوار دي تسفر كان يون لا سيبليزات يتجبوا اذا كان الماكنه يتجبوا اذا لا سيدينا لا فاسنا نقول نعطيهن الى قد دي وث دي في القبائل قال نزفس في الشوالقي الى قد ندوكل وكذا غير يقولن خاطر سنفكارا مريك ولا غنسن وسنفكارا تفغست وسنفكارا مكيرا ناغن ولكن يكون زمير غرض ناغا كيني بيسك ذلي اركانا بيسك ذل الماكنة بيسك ذوهين ونكون تسكي غاري اللعبة ما يتسكي تبردا نتبون بتصفارو ريش لكن يبوين مين كيناس كذا سنة كاون ميك كاون ليك كاون كيتش لكن يبوين ميرا مقناش وخامة دا سنة يتكسني ليك يتكسن ميكنا فهمتوكي كنا إلى الكوخام لكن يبوين ماشي يوان مادا دار دي سماو نسن لي 700 بريزوني مازال الحبس كثرة ولاش وين يروحن دون مانيير وين بوينا دون مانيير سيفيليزي دو 2024 والكل تودينا سنتي خراشين والكل انيطا امواكي تروحوا على فرنسا السلفتي كيف دي زومبوسكاد اللي واكي قال انت مرتقب عليه تمرثيو nous sommes tous des citoyens algériens. Alors pourquoi tu vas faire une embuscade avec notre machine salhs? تاع كاين لومبوسكاد مي لي فوايو ني تسقيطي عن زيك كي نخدم في مقرا وخدمنا على ثقاذي هادو نغاو نظن سلفتي تسكوات تروح انت مي يقفينا كانوا كمال لا يكومبري ولا وكذا يروح نفوتي الناس ندير لي يكومبري وكذا يهضر نفس فغس يهضر نفس الركزه وبعد يروح هذا 6 سيمانه سيكري جا دارمي تزخوكس حندو مري خدمه كي يكسسني ماركانتيني اللي داني فرنسا في كاسني ويت ماسك كاسني جيراني لوزون كاين بنقسمهم من نفسه هو كاتنا في الطابله هذو الطبيات نادي في كفته واسقف من 1945 ما كاينش 2024 تقول الشامبتني تدارت ماشي ذا وركان خاطر ذا منو المتسلم ثوك تعاش 100 سكواسن 210 سكواسن ما تعاش تنسيف دي ذا ينادي يقولين يوراويك يوراو براويك وذاك يوثنا كارطوش 1954 دير كازن يصير كازن وثنا كارطوش 1954 وتنتسرسنا راه ميموثن غامي في فرنسا شتي ناس يجيب ولا كي الجاري كيلحس ولا كام داك ولا كيلحس وزمير دار دنطق وزمير دار تكسد اك خانات تكسد تيازيطي وشن ادو كنا روح شوف غادي دير الحبس وكنا راه ودا بشكل سقيط عاس الجدار ما ديس الجدار ما دير ورقاز انا ثمطوتي ثدرتك اتسي الرقاز تفضل دينا بلا ربي ما ثبت وي ولادنا كوي ما تبغى تا هذا الحبس هذا كذا كونفوكاسيون اود لا كونفوكاسيون سي تاني تا فويو جو ريكوني با مي اود اون كونفوكاسيون اود اون بروسيدور ليغال en 2024 ما تشقعدوش دو سرا وي هذا نفكي غاك تاويت ذمي اويت واش تشقعدا ثغرات مكاز درت سقيطه كوري ذاك دونك مثلا انا وي صغنين مع دوب نادو ما نقول لا فيديو نانكي بغيت صغنين مع دوب كنت انا قد تفضي سي تفضي كاسير كلها بس ديزما صغنين كيميني مع دوب سورفتي يا ولا ورو سنمرثيك دعمر سنمرثيك كوين دنيا حدا حلو فلاش سنمرثك سيريريس فاس مثلا هذا يغال ووال وش في غالا غاية مثلا يسولفم مثلا في اللي نغم مارينا ثاموسني التفاث في كوال تسوغ شطوح مولا شغالي في سمتيو في يتكان ومرين نغفيل اللي نغ ثاموسني التفاث وش في غالا غاية مثلا غالي ياك ما جد دازول فلاون سعدا والما هو ياك الليلينا والله في غا ما تسميني غدا عدي ضو ثما وش في غالا والله ما شغالي فلا شغالي فك ما جد دقيق زوين زعما في الساعه هذا الصبر في الشهر في اللي غابريدو مرا بريد مسلم ولا شهور ولا تنقيت كانت مشطوح مولا شغل فيا مثلا تنقيت مشطوح سوازاليس
سات نقضين اثيد عاود غا ما كيفيدني زكيلي ايا تمثل الوزاره ديالي ذي سقسين كان يدعمر وكني ونسحاول راه تصبا ولا هاث وكني غادي تسعونك امذان اولا سن الوزاره ديالين تنقط في سناث ويذ هاث وتسولي غارا ذاكيني ديال ولدي خدمن دي سوترا ديالينا فين تسولي غارا اخسر في الموت نسين غارا خاطر نتيفيتي غوالي خسرون نتيفيتي لا الوزاره دي الترقيه من لا الوزاره دي قارن يمسلاين ولا ناس وازال نسن لا الوزاره يسفوجوغن ويذو سين غارا فين تسالي غارا وتشحنا راه في الليل الا ما صار بلاغ اثوالي والموكا ديالي اثي تسالي مولا شغيليف وما اوكي مذانا ثين تسالي سونز اكسيبسيون ابار ويذ اهاث وسين غارا ويذ ورجين ولا وثين تسالي غارا سورتو ويذ سان شي طوح لي زابوني اغسر في نوث مثل نوش شحنا راه في لنا ما فيك لطون اثي تسالي اسما ثين ديكوفرير ثاني مرث نون وثمثنا في اللي غازول فلاما وثما غاسو في سلامه في كارزات ثاني مرث كيميني يدي في كان كوكو دي مثل كيرانا وثمثنا في اللي يوث مغناس يجلان سوازاليس يوث مغناس يجلان دي ثمورت يوث مغناس يدي ساعدان ثم هرسان تمورت نالجزائر يدي ساعدان الحبوس تمورت نالجزائر يدي ساعدان لي طورتور تمورت نالجزائر يوث يجرب نطاس ثاكوا فين نحكو اسيوال ووال اسيوال وستقسين اسو في سبتي كتنظن اساو رغم الزولك فلاون الزولك ويدا ديسلن لواناكي الزولة دعمر قلا غار ثماك ما كدينا ذاكني ماشيني سادا مداني صنع مليح داير صنعوك ثواشولتيس سون فامي تري ريسبكتابل ماشيني سادا مدان يتقدر غطاس سيدت كان شوي يعني لا فيريتي ميسلي غيتوطف ماشي دايني سهل الناس قفلت خاطرني نتسا ديون بومذان ويزمير راه يركضوا لا توطف ثما ملاليتيد يزكاي في الدار ثما بويذي حواجن انكوي شفاني في الدار ثما سميتو ثا سميتي هي مساكرين لا بوليس ديما كودا انت ذا مزوارو ديوساني يقداني يدير لا كلينيك خدمه ليكوغرافي في دي جوسكو بو انت دي سقسين في اللي ولا ميتفغاسي الحبس يفدي دي ولا مي غادي الحبس دونك فوالا يحصل لدينا دي ثمورث لا في لو شوا غادي يرفض جيداس باسكو واحد السيت لا وتزميري يهضر داكني يحكي داكني دقسي تحكى في جيداس دونك ديون امبوسيبل تقصد ان ديفو يعني ساقي الفاطل لا يضرون سيزيك نقارد الفاطل مي ما تسوالي ذاك كيس سيما تكميل سيما لرنون وكي ولا غرام كي زمان قبايلنا سوس من فيكي كندينا دعمر نورمالمون تيدس وسان دثاوين اتفغني يرجاز انا سينو تتساوي مع خاطر سننت يفدي سن ثيكوال سقساي غيماني وقارغاس اني ذاتني مذنني في ياريسكي شمر ثمورتي وكنا دي في الدار ثمانسن اني ذاتنا ساكي نشتكي كوشوي تغاض الحاله طاس باسكو ما سيني سايز مرا دي عاش دي كندا القداريس كلش ثواشولتي ساثنان دينا معنا يلا في لو شوا ديك شمر ثمورت يوكنا دي في الدار ثما بو ثماثنيس الساكي وفدي مانيس وحدس الساكي رفضنت ذي الماس انت درت يونور دي نطيق ولا تعطي الغرا فلاون دعمر قلا غير ثماك جوسكو بو اكارا نكمل لما تسكارا هي ما ساعد بوني طفنا ثكارا تنمير ثنون ارثكفاث تنميرتي ما اولت ما اسمحك ادينا كان يونو كان سيتون بريسيزيون تتفهم كان ثدرت ماشي اللي تجيني يجان بوين ثدرت وزرنا راه بيت بوين ولينا صار طوموبيل سيفيل نوثني وطوموبيل العسكر جندارميين وتدبوينا راه لا بزورا سينيميت بوين زاد من الناس كان طوموبيل تا يخدم ستوب كنا ديفرن كوفري تساوينا دارتنا لا فيراج مقران لينا بروفيتين كان نجزنا سار داخل دونك شحال تدارت ولا شو كذا شو انو ريان فيو وانا طوموبيل ما سيني سازكات ساد دي سينا باسكو نتا وين نتسلحوا دار ما تبغى اما صاونا لا جوندارمي دونك تدارت وانا نرى دونك ميم بيان سور لو كان يوالان طوموبيل لا بوليس نا جندارمين وتسجلنا راه ثنا بزرو ورجينا تجينا ماذا ما سيني سا ماذا نظن
كنا ثلاثة كني جوستومون هاد سميتي غنشجع ميساج كي قال داك راه كانت دقيقة ثقي نجيراني وقت راه بزرو ما تدارتي والتمييز تما العرش نوكا كنو كمان لا شفتي دي لي زانيني 70 تروحون دي جدارميين تعدينا كانت زيكزاكين داخل تدرين تكوفرين فان ثلاثة عند تاكم التلاوين روح عند الكوفرين روح عند العمرنا ما نبهن في لسن سين اللي جن يوني مثثي رحمة ربي تزيوني كذي مازال يدر يروح على الورصين الناس أكيد تساونت نكون تدار تاقلنا مشغول دي فلاحة لكن نكون كل يوم ندي سيري نفضل نوفا الساعة فلان ما الساعة فلان سيدا ولي كان يكتاقو مني رقاز نتاقو مني الوقت أكيد ثلاث دونيتي معني 70 الناس أنا كون كيف أسن ما تفو ما تساقو ما تساقو ما أمان الدرس ملا وأنا قاعد تساقو من رقازنا تشكوفري ما من كون يتسو حد تساقو من إي بيثار ذا سي انتردي ونكونو لاش ونو من جا هذه سير الطوموبيل استثالا ونو نسوا ولا نتسوا ولا من بعد يكرم الغي أرنانتن أرش قلنا ترى بزرو سنين ثنميرت نول سنوس منا ترى بزرو بوري يعني نجهد دزنتني جا دار من نير ولين روحنا داونا رونفور إما نولاش تليفون مثورة يون قمزداني شاي بالطوموبيل يروح المير الناس جا دار من روحنا داونا رونفور أثا واش خدمان فغانا الناس نتحقر نتا الدرس الناس اللي نتبروق رويك vous êtes devant vos responsabilités مي دوغاني جا دار مني بنت ثانا 4 لي لوندروفير ترى بزرعة كأنه كمثل لا يثدر تبدل التمييز تدر وين كنا المذي شرايون وغير 200 300 مثلا نفغند بندوك تاع كوزين ناثين حاليا دوشو ضاد نسن بغندي جدار مين بغندي المير أرضين ولكن كان دوني تمثل لا الناس جدار مين كيف تسيحون الميرني مرني ساعة طحن الجات باسكو كماس إلى مازوزي إلي تي مينيستر يسوفا دي جدار مني بوندون 2 à 3 ans ولا ناري جدار مني ثرا وانت المكودا هذا وين كان سيت ان تيمونياج اسنا راه تاجمين ثم قرنت اي سيني يخدمنا كاع يتدار تدني تبعني قلا شو كنت دفع نفسك ما تمثلت المسيني ساب بنت استفرا الزران لو كان ستوم بيتي جدار من لا بوليس دو سنه وين مسيني سا داوز غيا كنا ثاول ثاني ميرتي ما ولت ما في التيمونياج كي سكيرد هاثين السين غادي كنا في مسينيسا إنه السين راوية ثاني ميرتي ما في التيمونياج ثاني ميرتي ثاني ميرتي وثمثنا في اللي في التيمونياج كيني ثاني ميرت وثمثنا في اللي ثاني ميرتي دامر ديالنا افتيري لي فيناش وثمثنا في اللي ذا مزيان تفغست ذا مزيان تللي ذا مزيان تمطوث قبايليت اكتناغن احد حنو فلاس الحمله تاكوي قبايليا ذا مزيان يقرز هذه يغال ووال يمثلوا مري غزول فلاش يمثلوا مري سوفيسيك سلامه تقرزت ثاني ميرتي كتشيني كلان ديالنا الصرف كان الى عضيله قطاس يتعطل وكيني اكيد يغال ووال يمثلوا مري ديوني قد شناطاس دي ثمورت الامريكان سان فرانسيسكو ديوني دي تاكناطاس باكوديس ديون يقلان ذا مذيا يقرزن ومنو باسيفيزم يقرز الطاس يمثلوا مري كي يغالو سواد السواد الرحيمه ثنمرتك المجد ديما ثنمرتي ويدي لانو كلي داكي ثنمرتي ونفكي الحرمه ما استعمر الكحل سيني ازوليك ويدي تابع السيري داكي اذا غاد فارسا ثقني تقبل تفكا سقسيني ما استعمر الكحل لكن وكادي لاناكي لكن ثوالم يسالناكي دي تصوضنا كاع هات زمامات سلمان دي النظام ماشي غنسلم داكي ثقفالي تي في تيك توك السلام كني يمداني لانداكي هذا بونين ثقفالي تي في خاطر تساوي داك يسلن تساوي الاخبارات وتولي معنا ندير نظام تساوي دي ثمورث ولاش الاخبارات دايا كاين كيقول لي دي ساونتي تسالور ثنميرت وين ما ثابوني ثقفالي تي في خاطر هكا سكود نتكست زمرت نتكست ثايت لكن هذا عمي مثلا المجيد ويدي قد شنو كريس هذا ساعه فوذا كنا كملنا خمن قدي شاقي خاطر لي مثلا كي حمل تقباليت كيفان كانت ادفنت قباليت ديفان وون تقباليت في تداغنا في مور تقباليت ثاني ميرتن وين كنا تصطس اديني قلير ثم توشوليني محباس وكلي
أقلي سي محباسو كيتواطفنا في ثمور تقبيليت دامر نعم سامر مشقان كان سقسي من زو ديك تشيني اللي كان دميس مزن الشهيد يماك تنحاف ذي القراني ثذر داكني مازال تمزيت مي أرقازيس يموت جاكيد تاع بوطريس الساقي يمشي ذي حلفاني نسنتسات إمي الساقي تمطوثني كني قنوانا كني أرقازيس يفكا قاروس في الجزائر كان كروي نس أذكرن دي العدد الحرمة ماشا غساقي تيديرن تنهار سني ديديرن كني ناكثر نتينا فرنسا لقيت ذا سقسيا من زو خاطر كيدينا تحاسا غطاس يسك دعمر خاطر كيدا عن هذا مجهد زرق بابري وكاديك كان قارونسنا في الجزائر ني ماشي كيرا غاتيدني كي قارح الحال خاطر وكاديك كان قارونسن ستيدت رانتنا الطرف ارثا قربواس ماشا وكاد خدمنا الشماك وكاد يديفون يشنقاو اساكي نيك تفن في الجزائركي الورا كاش تاقي قرير ثما ديجا افميك ماسينيسا قلير ثما قماش خاطر نسا يما دعني يدي تمسلينا هات مشكين يدي تمسلي يماك الورا تحلفا سواطاس وين تحلفا داغن ايدينا القديشين شيني داغن مس عمر الكحل ذم ذاني السنة وكل قدشا إلا نتا إذا قارو تمقينت كندا ماشي كندا لا كورديناسيون مع أمريكا دي نور عندي تصل قديشات تواخذ من سداو فوس دامر وما راه تجميل تنقرحنت خاطر وكل قديش خدمة يدس ذم ذاني ديال في التليفون أما المساولة خاصة ما في القديشية أنا تقبيليت ناغا هات كان دا سقسية في الحوايج بيرسونيل الورا فاش تلقى راه تجميل تنقرحنت القديش وكي يخدم إذا لا كورديناسيون يخدم كموسو فرانيمان القديش يسدم قرحان توالي ثنكيني خاصة كي ذا مذانو يتحملنا راه غادي يسفان باش يخدم ماشا تعمر ذا ذرار محقانا كيني لايسبرغ سي سا اني ديفان برا اني ديفان اني لانسي فر اكثر بيني ديفانن لقديش يسلم قرحانه تصطاس اسرا تجميلت ذاكي ذاغن بغا سقسي نظن كشيني الدعمر امشي خاصة كني هاتي مثلا اللي تمورت نايد ما تسوس مضاحتها خير فميك باش كني و خدمنا دي كونداناسيون هاتي وارن لا خدمنا لي طورتور اي غادي تختار هذاك هاد المسلايض يعني هاد المسلايض يو ميم طون غتصوت تمثال تاكي على الانترناسيونال اسكو تبغي توال ضمكن دوال بيض تواشولين الساقي توطفن دي ثمورت امي بين ثروانسن هي نذا وزنا ناد مسلاين ناضين النظام كان واقي كان الدعمر والله يسقسيني بغا يتفكا كي راه تجميل تمقرحانت اقلار ثمايني يالاس كيني الدعمر مسلاي غاس يباس قبل طفن ميس الا غا يتمسلاي ثمار كيما سيكي لانو ثوبون از كان سليغ طفن ميس يمزرع ميساقي هات نتيس طفن فوس نتيجي يقلنا ثماينس يقرحي الحال ذين كان فوالا تنمرت نونا ولي وردة تنمرتي كا عمري ثمارت كما ثنور القرا تشد غرم الحفاسو كيلان نغانا ساركازيس بلوطار تينا 63 65 نغانا سالوسيس يجماس بركازيس لا نخدم تواشلت بابا محمد ثلاث مطوثيس في قراد دي مارت مغارت نستي مغارن جدين كاين ذا القاف اللي على كيرود اكتسمتو كاين بابا محمد دونك مي ثلاثين فرنسا ثينا 63 65 كيروح عندنا غنت تما ستاندرت رزانا كاين دي قران كو خامس نغنا زيت سنه غايني لان ما تدرس انت دوكو بي ذد ورجين هنا تغادي الحال قسم لي هذا مفتوح مع الدنيا
ما عدا درابا ثقارا يقرب تبيبط ثنايا كاين ودي بن فافاك ويزمرنا في الديسكار هذه ولي الدوني ثقام داك الدكوران عندك كان تسيدير ثنا حوايج ثلاثة ديك 4 5 سوايع هذه ولي كان عند دكورا ثمور ثقي فوق في كذا من السرعة وضع غاسي فاسني وقديم سرين جماعة إن يرني كان يعدن ذاكي مدوار مثل الدار ذاكي الساعة ذاك ربوس نقيم الواحد ذاكي فكل ما تسقسي غدينا وتي ديران الساعة وذاكينا هذه روحها كاين هذه نيال خاطر تسالي لي كونسونت مرين ساعة ثمورت اش يدير وني كذا عايش غير كندا وكذا غاي يقبيلني كيقارن كيني جو سوي الجيريان فيير ساعة ثمورت كتير فيها راه شو خدم ذي كندا راه شو خدم ذي فرنسا كان يكون يحوس ساعة ثمورت بصح مع ذاك جمع لي من مزال يقول 5 دقائق بك تقدر على كندا ثمورت يدي غير ربي سيدي في كندا ثوالم يكري ميساج المينيستر سنة سوايع يدير السيور ذو التليفون يقدر يفضل لو بارلمونتير كيف ولا شا بوليسا كيحقرن ولا شي الجوجا كيحقرن مي لو كان الساعة ثمورت وتخمي ذاك ولا سنة سوايع من تشوفها ولكن ثضت المسيني سامي وسمغالا قدرة دابور يمكن امشي تفونكسيونير مي ثم زوالو قدرة مسيني سا جوسكا لا ديرنيير سيمان وقبل ثاوينا كيقرا تاسوسميا كيسوس مني مولان دو شوز لون سوا وكواذن دونك قبلن الفاترة قاعدة فراونسن سوا راه كنسن ذات الصح ومنن بلي راه كنسن خدمنا نديري تقولوا إلا هذا فهم سيرين إذا أنا ما دا فهم سيرين ما كانت نسفهم أمك اون فامي واش قلت أساوي نميس نغيلنيس الحبس أذرنو الناس سنين زمم قمم بركة تشوف هذا نزرات تمنى سنتن السنين أديني هاد المسلايض أمنا وإذا كي مازال كوخام فنخمم سيتو فيرتس عطف النير نسين نظن في مزوارة في محساعد أسنا كاع كان ولا أرول سنة قلت سنة سنين آخر كيدون يقبيلين وكت قبيلين قلاني دوني تقدر كيدون أما ذا تواشل تنعطف أما تواشل نوك محافظ السكن نوك مثلا أقلق كيدون دونك نكوز مرارة سوسما دابور قدرة مسيني ساكي خان دالعيب مشي كان بونا غاشتكي كارز كازانيك تيلاون السوسم اون بلوس يمكن إذا لي فالوري وكذ لي برانسيبي وأمشي الحو ورجين سوسما في محافظ النظام حوايج غارد سمكتيا وحوايج غارد وندينا والث قسمي بوين جمال زعيم ما إلا واس كويدو تخدم على اون ديكلاراسيون اون بوبليكاسيون دورغانيزي غارا ميك لي زاسوسياسيون أما كذا تسوقنا نوفران ما نسمي اللي داخل بريزيدون دو لا كورديناسيون ولاش سنة السمانات دو 2019 أمي 2023 مليار كاناكي ولاش سنة السمانات أني ذا كان لاوك ذي ليكيب خاطر ماشي كاين اللي بريزيدون بيان سور باسكو إلا قد يدان بريزيدون لكن لا نوراش يكتب لاس الأمريكان وذن كندا ولاش سنة السمانات كوايدو نخدم على نيفانمون أي كندا نغي أمريكان دونك ماشي ما اسمي بوين ماسينيسا يديكرول نغي تزرع زدع وضع النظام ماسينيسا نتا يزرع ويدي تيبوين زران أرغوري أم نتا أم محبس كويلان دينا كيف جي رياجي دو لا ميم مانيير اسمي بوين لوناس حمزي اسمي بوين جمال زعيم اسمي كنا أنسوسم كان ودن قرارا سي دي ميليتون أكنو ثنكاثنا راه أكنو سنخدمنا راه أكنو نتا يمذانا يقبايلية تقبايليت لعيبة ذا موكي سكوذ شنوض نوثنا أقدر نون نونا مدر نون ساف قاسو فلان سكوذ تسعة ميض سكوذ تسبيبيض تكذا ميليمتر بار ميليمتر ما تفض ديمانيم نا ما تفض ديمانيك كذا سن كلش ولا مش ذي العيب سني با مام توني لي زيكزومبل بلوس انا قيت تيك توك جو سوي سيغ تواني ما كامل كيني دي غوس ويهدر
السوية ميسي ثيازت يبقى شحال يوذر نوالثن تفرشت ثيازت ني ثلاث الشراض سقامو ميس ثيازت n'a pas plus de moyens, elle n'est pas plus forte qu'Anag, ثيازت مي تبوظ سارت تستاوض ميس تخلص لكن الى قرحه. nous sommes dans cette situation امشي نكون سي قبايلين غرزن وفريونا غرزن يخممنا غرزن يضرنا غرزن يثذرين يثمغرين جوستومون تفرسا درنا تصبور ذاكي سورفتي تسخروث دي ثذرين دي ثمغريوين يثمضرين دي لي زوكازيون كون كان دات ميغان مذنن تسوغالسن ذوزغي ادمسلنا في محباس امش ولاش تدار في ثمور تقبايليت ونسعى مينيموم يونو محبوس يمثل في كنت مغارثة قريب 90 سكواسن بغات تروح عند جوج ناس تيني سارسيتي دار ذيك الطابلة وين داك تسفو تاكي فوق في بيضا الحبس في كيعكس وتشغل راه كي تدرا انفاس هذه قيمه ديال كوزين والسعيده راه تسفو تلقى تسفو تو دو سويت ولا شوك تطبططني ولا ميدي 14 ولا شوك تشوكات نكون معنا راه tu prends pas un citoyen تذكر الحبس ce n'est pas un objet un citoyen ماشي ذينا مام تغاوسي كان كاكي وزمير ضرات تدار في ضرات تذكر مكانت تصودين وقديم ذانا 700 قبايليين ذكرتنا الحبس بوينتي سوره يعني نكون الى خان سوسم ما وقد نظني يقول لك خارنا باسكو إلي انديبوندونتيست باسكو إلي سيباراتيست باسكو وي هو ياس الحال يا اخي لا دون توت لي كولتور دو موند اذنا خاص شرحك خاصو قفيل غير خاصو في غير شو تخدموا مي اذو تغابوني وفلاك اكنو كسكسنا راه والو ما سيني سو ديبويا ثانك حال ديبويا لا ما سيني يونا نروح ناقص الدرع عندنا وي نخمني تاكابين نخدم لوتونومي نعطي مونت او يتمسلاي سيرسيس وزمير تا وضع الحبس خاطر يتمسلاي سيرسيس وكي سي تا ميساج لي جوج كيت يتشارعنا كي تراجعنا شازن دينيني التليفون باسكو كنو كتلامس لي جوج اثن جو لونسان ديفيتو وزمير مالا برونونسي من سانتانس تمشتي تحت كنك تمشتي تحت كنكاكي موثر جمارة شاون دارو نسوير فو تليفون نغاون داونا ميساجات مزوختني هاد هو ما سيني ستكوندانيض ايتش كاع التليفون هنا تكوندانيض راه تكوندانيض تسرحض التفضل شكون شي ساعه اللي انوسون ولا شو كنشوفو في الزمر تفضيل الحبس تفضل تسرحض مي تقيم دينا داخل القندوريك ما فكان يقدر التليفون ميساج سداو الطفله كاينين وثدينا ربي سبور 20 اون بريزون مي ترى كون واسلي جوجاكي دا شو الا نقول عندها ثلاثه لا كونسيونس اون افيفو اون اسكو الساعه ان كونسيونس دا شو تغرب تقول لما تخدم الحق تخدم ماين لا ني كيغذني باسكو تو ابليك لا لوا نيسي هذاك نيزات روح ابليكي لا لوا نيسي هذاك جو دوموند ريان عاود ساس لي بروفسيا ساس القانون شي دينا اخذ ما شي دينا القانون سي با سا كو فات تسجلوا ونسيولان او ندارونا بتي ميساج شكون دونك كنت نحسب مالو اللي قجن باسكو زكا كنت شارع ليستوار زكا مزروي ديزي فلاون ابري سينما ما كيشرعوا مزروي يقدو وستقرضا كنا نيد انا واش دينا تغريض ساعات ذاك ثافني القانون ذاتي قد تابليكي دايرين زاد ديك تابليكي دايرين يشي يكون نيكسو فلا سورفتي يا ثمان اول ورون مازال يزال 5 دقائق تخير وثيث السمحم مازال 5 دقائق 10 ماكسيموم الى قدر ولا ثلمة فيك مثلا ثلمة فيك الدعم راك وين دنيا الدعم مولا شغل فيه مزايرة فلاك مثلا كي قلنا ذاك ديال الكاست ودنرنا راويه مقاض ويجيني ميك عوسن لا الوذي قيمن 3 سوايع على الوذي قيمن ساعه ونص اس نكمل وكني غادفكنا يستقسين نسن ولا شغل ما ذويضو تالينا راه ذاين انا نحبس ودنسى راويه مزايرة فلاك الدعم راه استاذ نو عقلي ذاك جو في اتوندر لو طون كيل فو Je connais pas les questions à précises et je vais répondre du mieux que je peux. Se gouler ou te faire rare les questions après mieux ça te donc de ça la question je répondrai.
ثاني ميرثيك هاد عمر ثاني ميرثيك إواكود يدير دفكيات خاصة كي زريغ وسعاد على تصب واكود ثاني ميرث إكتشيني غير كان تصل قدر وكاتيلي ذاكي جرانا غير قبيليين غير وثمثنا يوغال ووال وثمثنا ثاموسين تافات الزلف لا موت مع سوفيسن ثاني ميرث ميكمي إجلان جرانا دفكان واكوديم ثاني ميرث كل قضية تقدشض المنداد انت قبيلي ذي ثمورث كندا تامطوث دي تاكناطاس تامطوث إن تعوزو غطاس أكمل يوالو صوضر وموثما ثاموسنين تافات الزولي كما مجيد الزولي نفقاون إقلان ديال الكاست الزولي دعمار زاغا ثاني ذا قد يروح يانا سقسينو غزيف مش ما غزيف طاس مي كوم ميم الزولي وقاد يتابع عندنا هذه لي كومونتير السري ذاكيا فا كان يزدني غير دعمار لكن خاص ما قلان نايز ما نايز تفغست نسيرسي دي ساكن سي ان اكزامبل تفغست يشبع بو لو سول هاثمن فادس نخدم يفدن إلا كان دنكير ثكا ميون كوم سولو ما دنكير ثون سوسو مثلا في البطل كيا تعدين فلانا وكي ما نفغا فريمون هذا سنخدم يفدن سنخدم تفغست خاصو لما كدنا نسيرسي دي ساكن هذا مزيان تفغست الدعم كتشيني مثل دي تمورث كندا ديونا كان ومغناسي يقدش ندير الانترناسيونال ثمزواروث في سنين tu as entrepris déjà qui guide des démarches auprès du gouvernement fédéral le gouvernement Justin Trudeau فكان هذه تفهم ذاك كيران تمثال فايقا ما يلو لي شغل اللي فد تمثال ايما ما جدا فيوث تمثال تشد دار تمثال تاقينا خاصو لما لي ريلاسيون انترناسيونال كي مشوبه كثير كليه غاد مثال كاين فيون البوين لكن لا بوزيسيون دبلوماتيك ان كندا سويت على لوفونسيف دي ضران سون بريسيدون دي ضران دي 7 اكتوبر كي قاعدين دي بوين 1800 المكثين في إسرائيل la position Justin Trudeau le premier ministre du Canada Mélanie Joly la ministre des Affaires étrangères la position c'est comme ils ont condamné la condamnation ننسن claire et nette les gestes posés par Hamas Egia سولفتي خاص بدا دايقي ما يشد دار تمثل تاقينا لما ils ont mis un délai يوكن pour se prononcer advignen la position ينسن كانت شي مي تخدم لو ديليغي وكان ادفكينا كان غير نستعفين يخدم كحماس ترجع ذاك لي برينسيبو زاليي ينس سو بوزيسيون باش كنظن كيا ان كونسنسوس جالسن ابري نسات داسي وكن بور ابويي الكونسنسوس ني Trudeau le gouvernement Trudeau نزرا ذاك ني سيل سولفتي le gouvernement Trudeau c'est 2015 des Morthagiens du Canada il a affiché bien sûr clairement son soutien à Israël frère Adamar le gouvernement Trudeau les représentants Inès l'exemple qui a la position diplomatique dans le Canada en Israël est-ce que il a aussi par rapport à ça les alliés Inès est-ce qu'il a aussi il va se pencher un jour et ça va être la même chose un petit pencher des choses à des choses est-ce qu'il est aussi le pencher à connaît le قبايل دوينه ضارون ذي ثمورث النار دانو كان يوث تمثل تمشي طح ذاك النزاليين الكندا لدغا les États-Unis خاطر سان دي الكندا و les États-Unis c'est des alliés c'est des partenaires clés en matière de défense. Ils collaborent étroitement pour faire face aux crises internationales et défendre les valeurs communes à l'étranger. Donc, Canada et les États-Unis, sur ce plan-là, ils sont très très liés. C'est des alliés. Les alliés, le Canada, l'OTAN, la NORA toujours avec les États-Unis, l'OTAN, les forces armées, à cause de l'ONU dernière, c'est un point très sensible. Les forces armées canadiennes, elles participent aux missions des Nations Unies.
هذا شو يبغى يديني السلام ما كان فهم ضيد الدعمار ثاني صوض عغور كي ما جيت سولفي كان في ثوزيون ثاني مارث ثاموسني تسرن كومبليكي شي طوحه خاطر الا قنا هذه لين يمسنا ونتمسلاكي جوستومون المسلا دي تزوره في تمسلاكي نعاون نقد لانجيرونس انترناسيونال اشوف غادي كاين خاص يكون ساعه ثاموسني خاص يكون السيناريو شواراكي القاين لي كوز تموراكي وكفوا في دنس مسلاي ماذا اسرائيل ماذا فلسطين ماذا الأوكران ماذا وهين أكنا ذنبول نتمورا ثيفرانيين ينقدر راون سنتان تسيوض نتمرا مزورا كيف هاد نصبر ما تسمسل تاكي محبسكي ثمورتنا لما رثي وشويرين 700 محبسكي وتواكر في الترى لان ويد ويقوذن لان ويد ساموسنو السينارا لان ويد تراجعنا دي شرقية تجي دي سنجي الوست دونك ممكن ناري مولا ذي مزورا ممكن راه نكون سي قبايلي لكن إلا قال الحال الكندا وتصفد راك تمور تقبايليت مي الكندا الامريكان اللي تمورت نظن وتصفد انا شوف ما الا نكون سي قبايلي نخديش زديين نفد فلاس تزدي الا كنزرق قنا نسيديرون 2024 الا كنتسوا خدمت الشغل نتسوا خدمت d'une manière chronologique, d'une manière respectueuse et respectable. Et مرة نروح عند ماكرا مينيست انا عند ماكرا جورناليست الا قنا وي الصرف انا وي لي زارغيومون دو تاي ماشي سوفضيس راه نلحو وكذا كيك سواض ثيمورا ارميت سفدان تقد لي كوز قمدان ماذا يعني لو كندا ادي في ديك سمرتق بيناتنا لي زيتازوني فكان ديجا فكان دوذم سي سور كلان يقفاري لان تقفاري نيك خدمن امزال مياض تسارون امزال مياض صطفتو في نار ثمورا الكندا الامريكان النوثني غير ثمورا تيمزورا السناني الجزائر قلعتي قراشي نمساكي Les Kabyles ne sont pas des terroristes, les militants indépendantistes ne sont pas des terroristes, le MAC n'est pas un mouvement terroriste. Et Wagith Aoudazd, la journaliste qui a fait le documentaire Nef Massinissa, et les journalistes ce sont des gens, Madinawad, ils le documentent. Madinawad, Zawad, ils se devant la justice internationale, ils se mettent mais قبلتي ديني ووالني ارمي بد فلاس تفوت وقبلت دمسلينا في ماسينيسا اذ قبل نتفرا سنيس نشقع ارمي سول النوث نستي ماذا نسن على بريزيدونس او مينيستير دي زافير ايترونجير الجزائر ساوينا لومباسادور اوتاوا ساوينا هادشي كذا كندا قد دار فينا التليفون دونك وفنايني دوري ثفراسني تسيدت ايزون روبري اشو دوري ثفراسني فغادينا جوستمون يتمثلنا يقلاني لا دياسبورا من نوغا ما قلنا ماشي ما نخدم لا مارشي باس انما نورا ثغرات سي باس غادي نكفو كل فيلم استيني ضاليه سا سير ريان دو كورير سا سير ريان دو فير ولاش شاد ربحها نو او كونترير راديو كندا تسمكتي لي ميليتون روك اللي نداكي قفايني اللي نداكي وين سنيتسارون وكذا مزوارو دون لي زاني قبل مورا مقرن دينا داس نهار ذاك ذا وردان ناس راه تجملت وزرا شو اللي حنا قاعد يتسيري وزرا ما مازالت الدنيا كامل كلنا ولا شجرنا تمورت كندا ام يورارا يميني دروس هذا 20 30 كي سنيكلان ذاي ومن بعد خدمت لاسوسياسيون قالنا سافرواس يعني اذا لنا تصبي ديال ذا قلت صدر غير اسمها ونسالو خاطر وكذا ونسخه تاع عندنا بوليس ما تروح من الايربور دونك كون وتعقل ميمان ونولي دي خدمنا فرواس ابري كي ردد لي زاسوسياسيون اللي ظني شفان ثير وكزا يشفان لو كام يشفان ثير هوا يشفان الطس يحفي انا نقضي شوا كذا كيوك بيان سور نخدم على نترافاي بارفي كنو كمان لا مي كل يوم دي سن يرنا ديو تفلاطا البنيني اي راديو كندا سي ديرنيير 10 ساني اي سورتو 2021 داكي ونكونو نويسارا خاصك كني نرفع نتسالو ياسن ثغرات هي قرب توت لي 48 اور كاين ملي راكني ذاك ريسبونسابل لا كورديناسيون هي توت لي 48 اور تسالو راسن نخدم une réunion بوغانا ذاك tout le temps des réunions d'urgence on fait la synthèse de la réunion اسن تشكاك اي راديو كندا ودرينا
يتسرد ديون لي ريسبونسابل مقارن لومبودسمان اما تحرصاي نادنك جو ني اوكان بوفوار مي جو فو غارونتي اون شوز اينو كي يتساروم ماشي ذا شكاع تافرات مي سولو ساس نتا في الطاوله. Et ça nous encourage, ça m'encourage personnellement, ça encourage tous les militants à aller de l'avant, à continuer. الساقيمي دبرت مثال تاع الدوكيومونتير كمال سحاقي الى قديسات زويره زقلينا سينا يسر فيها كما كمال داكشي يقرزن سالونا مزوارو داكشي يقرزن لا كلاس ني ثم زواروث ميدفاضو مروذ مال العرورة كين الجزائر يجي فانا غدا غندوني تسافر كنتولي ثموراتي فرانيين انفانا تسيهين ولا ذاكي دونك راديو كندا جبد دوك لي زيكريني نروح نمسلاني قد كمال سحاقي فيريفيني قد لا جي ار سي وفند بليك يقد نقارن كنيس لي ميليتون سي قبايليين تيرت ساقيمي دبرنا الماسينيسا وحوايج جريد بوزينا نعاد سنين تسقسينا انو كنورا وفند دونك نثنيتي موراقين لحون ستيرا لحون سويسيني دي سجل لي برو وسند سقسانيين وبعد روح نسقسان فاين كويثني كيني سحان امشي دبون لي زانفورماسيون الجزائر امشي دبون لي زانفورماسيون فرنسا امشي دبون كتيمولا دوا كي ندخل من الدوكيومونتير دونك الخدمه لنا باش كاين كندا باش كاين امريكان باش كاين تيمولا النظام ادفدنتي كيدنا كتفدنتي كد اسرائيل ادفدنتي كينا كتفدنتي كد فلسطين هذا الشيء تاع كنسينا كد الحبسه خاطر تيمولا النظام كيف دراونسن les citoyens XAWADON à sensibiliser les gouvernements de ces pays. مالا سالو كاين يتفراتي البريمير مينيستر دو كندا يزمرات غرات يسرسار ريف مالاس دارون السين اثنتي غراس انتي ريف مع دارون 20 30 مي كون سا دوفيان دي ميليي دو لتر هذي هو لو بيرو سي لي تونفايي هذي هو لي ديبوتي لي بارلمونتير كل ما سيدي لا ريونيون دو بارلمون هذه اللي كما منادي جبدنا ولا راك يدير لا كابيلا غير لا كابيلي. Et quand ça arrive à ce niveau, ils sont obligés d'ouvrir des débats, d'ouvrir des enquêtes. C'est pour ça que مثلا تستمثل نقلاني لا دياسبورا ينقيا اليون لينا ولي ترجو يرا تخدم من ويا القديشس يا اليون لينا ينقد يخدم son devoir. Oui, c'est un devoir de militant, c'est un devoir de citoyen. وخاطر ولاش قبايلي نعرف قبايليث يقدرك تخدم حتى السارتيث نوض تخدم حتى السارتيث مي هوايك تحلس لو درابو الجزائريين مي هوايك كانيس تعاويتي السمثة تارث شابونتيك تعوض الجزائر زمرك وثنا الحبس هذا وثن دينا ربي يكون زرنا راكم الدين بين كان الحبس تعوض الدين زمرنا كسنا راوي اثناء الحبس تاك سرحن زمرنا كاين كشا الحبس اسنسحني وراوي وكي كزرامت نزرات كلي الور وكا ذيك يقارن باسكو تبغى ما تبغضهم ثمورت باسكو تكرمز تكونتري لالجيري بوركوز دو تنكر راك كونتانت نخدم البوليتيك دونك كل يوم دينا الى سون دوفوار دو سيتويان ماشي كنيسينو مدياز الزرير ديك ما كدير شاركت ثني راه ساكن يخسر ولاش وين يخسرنا ذي يروح الحبس ولاش وين يخسرنا اثاونا التورتورين مي لا نويد يخسرنا ذا عايش نسداو الدل لا نويد يخسرنا تسبيبين ثبردا هذا عايش نوك الحياة نسني الدل توت لا ديفيرونسي لا ثانميرث ثانميرثيك الدعمر ثانميرثك وين يدنيض دي مسلاين سوازا الانسان ستفوث حود حنو فلاش سينا زول فلاش هذا احمد انسوفي سيش سلامه تقرزل ثاني فيك شي غادي كان دكوا خو ديك الثلاث ديالنا سولفتا الى عضيلاكي ثنا الشطح وكدي زيوا ولا غورك كاين يقولوا صواب الدعمر اسمي هذا احمد ما الا سعد السقسي الدعمر صور غورك جوستومون سمح لي شغل طاس خمغ سوني كابري مش لي وزغامان كاسينين دادنا سادين دادنا كيقلي 66 سنه الدعمر شحال سبعه الناس يونا كني تخرج دادا هايني دعمر الزول الدعمر نسعاكو راونا نسعاكو يسنا نحوس مليح واقي يضران ولا مليح تبع
اين تهضرض كديني ماشي بون الا يوث الحاجه قارنك لا ريليجيون سي لوبيوم دو بوبل لانفورماسيون سي لارم دو بوبل ابا با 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 تواضن تروحوا ذي الغلاف دامر روماركي خصو يروح الجوفرنمون مي يتسو يوث الحاجه يتسو لي جورناليست الدامر روح لي جورناليست الدامر سي سك جو كونساي اوسي إدا فرحته ونوبلي توجور لي جورناليست هي ونيني عاود الحاجه ولاد الجماعه سورديين هاد الجماعه سورديين واني الكواني هاد الجماعه سورديين نخلص لي جورناليست تيفا مقراث نخلص لي جورناليست بي اف ام تي في مقراث نخلص لي جورناليست اون فا لي بايي باش تهضر الفلانه خاطر اشوك السواظن الهلاكنا الجوفرنمون ماشي الجوفرنمون اللي ماكي بالطفرات خاص طباض خاص طباض سي كان مي كونت سي دي جورناليست كون باي فرونس 3 فرونس 2 وزغارا كون وذينا كندا امريكان لي شان تيليفزيون اسفنا جورناليست يغلف ثفراتني اسكتب الطفرات وجورناليست تخلصها غادي يهضر فلاك يف البريزيدون الامريكان غادي يهضر فلاك à mon avis l'information c'est l'arme du peuple c'est l'arme ذا السلاح هي ونفدل شي طوح ثاين تسمى كيسقرنا كني افريد شوي سرسل الجناس المره فلانا وين غيضورن هي وانا طاكي هي وانا غثلي جورناليست اون با لي زاشتي باسكو لي جورناليست تاغنتن الدوله الجزائر تخلص لي جورناليست باش تسوسمان بان كنا ثنا باش تهضر اولي ورا دعمر جيسبر كو هاك دينيغ ساعه غراوي حصه مليح شويه قد حصه باسكو في ضرايد في قسيطاكي يوتيكل تمي يبغى غادي يروح على ثموث ضكوالتيو انك هاد روح الناس والله ما تكلش باسكو زريغ اي كيضرنا يضرونك ناس والله ما تروحش ابا فرغاس باسبور فرغاس الكواضيس فرغاس كلش ومسفاهم معاك ديماس كوم كوا روح هناك با يروح على حمل الستيس لكن القارم كل وجيدات يحمليت مليح مي جو برومي ذي والي ثمضت الستيس دو ازد يوالات صا فيديو اما كيني لي تبريز يحون ربي الا ثاك دونك دعمر كيني يوث الحاجه حوسه مليح يتواض الحال وكان ساعه غراوي وتقرا حوسه كاين زعما حايدين او طرشه مي ساعه غراوي وزريغ سكي سباس جي دو في ان غارسون زرا سكي سباس زريغ ميما راهو حمل مليح تموت هاي غير حمل انت مورث باسكو شغل نبوثني تسدرع ذاك هاي غير هند نبوس الدراع سي كوم سي ولي زعرشي يتقبايليت نبوثني دار ثروميت نكيرو بعض دي مشطوحن هضر نستقبايليت هات فلاك هما حد عنو فلاك تصاب دار ذاك بونجور بونسوار يبدلك ويناتك زهضا مشي زريغ بلي كتشيني دي عطيك تحس مليح الشغل اللي كيضرنا كا كاين عقلي ذيك دينا لا فيريتي مي هي كاينين هي واو القبايل هي وادون لي جورناليست فرونسي بوكو بليس باسكو دويكي غير فيروس الموند كامل هي وانا غث لي جورناليست اتوالي ما مكان تبدل في الاسيا وكي سي مون اناليز افيك مون اكسبيريونس دون je suis pas politicien mais avec mon expérience dans les réseaux sociaux انا سميت كران كي لي réseaux sociaux داير avec mon expérience زرع باللي لانفورماسيون الساعه غازال مقراحه خاطر نقيم دي تي في تقبايل انا واش دي سمح سيسمح حمزه فركان ماجد كشينيا نكينيا وتوافق على روميا مي الوفان
انو فانتي في تقبيلي قاعد تنوري الشيء انو خبك في الاساس في صوردين تسوي لي جورناليست الا قد نعاون نتاكي صوردين كاس نتاكي صوردين ما الا نخدم الانترنت 40 اورو تي في تقبيلي سي بري كدوني على 100 اورو بار موا تي في تقبيلي باش تعاونا ادوي دي زانفيتي جورناليست مقرانا نزرع بلي جورناليست فرونسيه كي مقرانا نعونكي غاشو حملنا صوردين اون فا لي بيي سي نورمال هو اللي وارده تنمرت حد حنو فينا كماجي تنمرت سيكسي وين كنت فكير يرتيكسي سوا زاليس فغير كان دغا تفرصا تسوع تد عمر مارسي دار ذاك اذا احمد دغا هذا تقسيم دي توغال لاطاس كيمدانا يير 350 كيمدانا كي توالين ولان ليميسيون اللي تخدم راديو كندا بارمي لي ميور شان ناسيونال لا بلو فيو او كندا وحصي غير ما الا غير تما خدم سلاير فلاس في القطه كيني يمشي نكو تعطي تروح حتى تنقيط سوا زاليس ثما من كيني غير تخدم ملي كتفكر في نيفكا ارداكي غورنا تنقيط كيني تلا جير سبيوين يجي لي ذاكي جرانا الور وحصي غير ذا شرا ديال كويدي شوبان وايني ما دار ذاك غير احمد مولا شغليف ارنو يا غير تنقيط كيني مسلايد فلاس امشي دي ضروايا كيني إيمي ذا قبيلي كان سامبل كابيل كندا يعدد ذي تيليزرين ديال مقرانين دي تمورث الامريكان اصاوض روريك دامر المرتا ماجد تمرتك احمد دونك سيكي فان دغ الباكي العمر دونك اشقرا احمد وزرغان بالك ودي سلارا ومزوارون ودي دارو داك الشيء ماجد باسكو مسرايات بالك لي ميديا سو سون لا بريوريتي دو ترافاي نكوني قلنا ذاك امريكاني كندا اما لي ميليتون نموسوني فراني ما لي ميليتون نظن سمحتي نتسالو نستوفتو في لي جورنو نوثني زاين شي طوح بيان سور نكونو ساعه على البترول اي بي نوثني دا نحاول ندخل من لي زونكيت اي سي بور سي دو سا راديو كندا تزوار دي مود جواني كمال سحاقي سي سويت او ترافاي كي في بار دي ميليتون اي كمال سحاقي نسيت مزوارو اك ديسيدين وريسو سومارا اك ديسيدين هذه السوق تمثلت تسن توك موالاتي فرانيين اي راديو كندا ثرياز اي بي مي دغدي تمثل تاكينو راديو كندا جبد لي دوسيين لي ميليتون قبايليين وسندار غوري خدم دو روبورتاج مي جو رجوا احمد الشغلاكي لو ترافاي كم قران الى قد يتواخدم لي ميديا قالنا سي لو كاتريام بوفوار خاصه مينيستر اثنا المينيستر ولا مثيريتي ديال المينيستر لي ميديا كنديين لي سبيسياليست كنا الناس لا ريبونس كاين تشمث elle est fausse, c'est une fausse réponse. C'est pas comme ça qu'on doit répondre aux militants, aux citoyens canadiens. Il a قطعونا ماشي تيريثاس ترى ذا سمح يورزمير على فوالا شوف غير تتفكا سواكي دونك يقبيلين كند لينا الى كنكمل السوالف نستفدوا في تو لي ميديا دو موا تاكي تمزواروث خاص تفضلوا دارينا راه خاص تروح لورس نخدم على راسومبلمون ديزاسيون دارينا راه هذو غير اسماء رقون ويدي روحنا مكتشي ناس نيتسارون ويدي تروحوا نخدم لي ريسومبلمون ام كتشي ناس نستفطوفن اديا سواس ضرورة تمثل تمثل شفان ما سينيسا ما تجفنوك دوسيني دافن ماشي ذا سني ذا مزوارو اقريك 20 سكواسني سنتقاردني تزقلي الا دامر ورداني سنيتسارون وقف دون لي زاني 80 ديجا نسيتسارو يسن ما بوبليين من جامي سار سيستيرو الناس ما بوبليين مولاش دير الناس نيارو اثنا سيقوفان دوكا نورا الدعمر اي نورا ويدي يورا برينسا اي نورا غنكينيك دوي نورا ارارون ويدي ديرنو دونك تتفكا كان سواكي تتفكا ماشي تسيني تسو الرش نغير ديفدان ثيكلي بريست مد جنيف دوثنا امرسون 840 كيلومتر لا بلوس سي ميكاني ام نزمر الدنيا داش ثاكي ثافغست نيك ثاكي وندينا وثقوارا باش تكاد الصبح ستينا سلي باسكيت كينو واحد 800 كيلومتر يفو افوار سو كوراج الى كتحس لا كوز اني فوق
تبغيض تخدم 800 كيلومتر ماشي كان الفو لابان ذا ذراري مثكر شوناتني سون جاتني القهوه وانا راسي كارني شغل تيدي سيري فاوني ناخذ مرثن وانا ثم قران تاس دار لغه ولا فاقي لان كرا لي فولونتير يثمنات كندا اي مونريال سورتو يكفانا تخدم لا مارش مونريال اوتاوا ويدي فغانو كتزارنا شيلان روتي دون بريفي ويدي ساني دار ناس نجهدن سان لي باسكت جهدن سان الكوراج فغانا دوني تيكلياكي ومام ويدي فغانا تخدم سلاكاكول وندينا انسوفي يسون فريكو رونفورسي لا مارش ديالين ويد نوكلي ويد نزميرا مستكس تزمر تنسن صحان راه وجيد نتا لي بومون عيان دي مغارن تاع ياتي كشرير زمر ما تسلحوم نفسو بس زمر ما تسلحوم بس وكذاكي البروغرام السنه ديالي سور 30 تا 40 كيلومتر شاك جور ماشي داين في السوسن ماشي داين سهل ماشي كيم ذنيك زمرنا ذي الحنا شتا شو ويدي فغان نكون دايرين لي مارشور بيرمانون دايرين ايني لان دايرين سين 5 10 ايني لان يلاس نبغى نخدم بروغرام يلاس هذه لي نركاز نيك تيلاوي نظن راه يدوني كيتسن لا جورني اون بليس بيضا يلحون هذه نوذا يخدم لا لوجيستيك يونا دياوي الدواء يونا دياوا مان يونا السنة شو خدم لي بومبي يونا السنة مكيلحون لي جورنو يونا دي كونتاكت جوستومون لي فيلو كوفانا دي لي جورنو الى قال لي تلفزيون ديني الى قد زرن ان توكا عطاس الشغل يدي الزين دونك ويدي فغان دفكنا فود امي هو موسني كانت دفكنا تيكتيوين اوسياسيون لي بيانفونو كونتاكتيني كاينين عطا كراولا إمير ميد فغ لو بروغرام يدير سوكا في الطابلي ديسيني البروغرام افيدنا البوبليك من ما ديماري شحال نخدم ثاني ميرث نقول ميرسيك عمر مولا شهور ما وزايره فلاك ثلا ثنغلفت تغذمت نجيكا نا غوفرنمون كابيل مولا شغلي فاس نفكاوال يمثل ذاكيني الفرس تسواعت يمثل كرانا تيمضبرت ذوك موسو تيمضبرت ذي غوفرنمون كابيل مولا شغلي فاس تسلط مي قلاك تفوك تذويل ثاقيني تبغي تروحوض ولا شهور ما مشى وما وثمثنا ثلاثة كافا اسيد نساعد اول تاكيرا وثمثنا ثلاثة كافا زول في لما سوفي السم ثاني مرتين يكميني يديف كان كوخودي مثل إجلان جارانا يغيف كان زال ثوسيض ارغورنا ثاني مرتا كل قضيش قد شاض للغوفرنمون كابيل ذايني تاكد دطاس بوفود تاكد دطاس بوكوديب اكمن يغالو صاوض ما الى ذا شاد دارنوض كوين ادنا نويت مثلا وثمثنا ثلاثة وقفة صور ورم أزول مجيد تنمرتك فدق pour le travail que tu fais. Azul ce matin. C'est dommage que. Majid, donne-moi 10 minutes. Oui. Je peux pas, dans 10 minutes, je peux revenir et répondre à la question. D'accord. ولا شهور الدعمر انت ثد مسلاي وثمثنا ثلاثة وقفا اسن في كل وقت مسلاي كان دي ساد غلظ دافض توجد يوجد السقسيه اصاوض رورما وثمثنا ولا شهور الدعمر اصاوض رورما وثمثنا ثلاثة وقفا. Oui, j'ai pas de questions à poser, mais je voulais juste dire deux mots à Dharmar. Je voulais juste lui exprimer toute mon admiration et pour son courage et pour sa dignité, sa résilience. Et je comprends que la douleur d'un père qui est éprouvé dans sa chair par l'enlèvement de son fils ne peut pas vraiment trouver de consolation. Et en tant que militante et surtout en tant que mère, je voudrais à ma manière vous exprimer mon soutien sincère. Sachez que je suis de tout cœur avec vous. Maintenant, je vais continuer un petit peu, mais je ne sais pas, vous êtes peut-être pressé de partir. J'ai tenu à vous dire ces mots.
Si vous avez la possibilité d'écouter, j'en serais ravie. Sinon, tant pis, je dirai ce que j'ai à dire. وثلاثة تفاس وقفا أسا إذا يدنا ماشا وزميرات ديال كان ولا خاطر اللي تي Ah oui, أوكيبي مي ah أتا oui, je إذا comprends. يدنا أمي Je دي سل comprends. ولا شو ولا ثمثنا D'accord. كمل قوالي. Yeah. Je vais essayer de parler un peu en kabyle. Assagé, vrai, à propos du titre de ce live, en le voyant, j'étais très très inspirée. C'est un père qui veut entendre la voix de son fils, une voix qui est pour le moment silencieuse, mais ô combien puissante. C'est la voix d'un fils innocent qui a été arraché à sa famille et à sa liberté. Il a été emprisonné injustement par un régime oppresseur. Ce fils, qui est l'otage d'une machination cruelle, subit le courroux d'un État qui cherche à punir son père, un militant intègre et engagé. Le pouvoir algérien, dans son attachement à étouffer toute forme de résilience, n'hésite pas à frapper là où ça fait le plus mal. Mais malgré les barreaux qui l'enferment, la voix de ce fils résonne. Elle crie l'injustice, la douleur et la révolte. Cette voix est le miroir de celle d'un peuple tout entier, un peuple qui a choisi, face à l'injustice et à l'oppression, de faire entendre son refus par le silence. C'est le silence des Kabyles. Ce silence n'est pas une résignation, loin de là. C'est le cri muet d'une révolte silencieuse. Ce peuple kabyle a compris que pour se faire entendre, il ne suffit pas de crier dans le vide. Non, parfois il faut savoir se taire devant celui qui fait la sourde oreille, et pour que le silence devienne plus assourdissant que n'importe quel cri de révolte. Les Kabyles, en refusant de prêter leur voix à un régime corrompu, ont choisi de ne pas participer à une mascarade électorale. Nous opposons un zéro vote au zéro kabyle décrété par un pouvoir qui ne voit en nous qu'un obstacle à sa domination. Ce silence éloquent en dit long sur la détermination de notre peuple kabyle à ne pas se laisser asservir. Il est le refus catégorique d'être complice d'un système qui opprime, qui torture et qui incendie, et ce au nom d'une fausse unité nationale. En refusant de participer, nous dénonçons l'injustice, la violence et le mépris. Notre silence est un cri de révolte, une onde de choc qui gronde sous la surface, une onde qui, face à la menace d'un génocide programmé, revendique avec force une liberté confisquée. Les Kabyles ont compris que cette liberté, la vraie liberté, ne saurait s'épanouir dans le carcan étouffant de l'Algérie, de l'État algérien actuel, qui n'a rien à offrir que de grands feux et des écrans de fumée. Leur silence est un plébiscite, un appel à l'indépendance, à l'émancipation d'un peuple fier et libre. C'est la voix d'un peuple qui dit non à la soumission, non à l'asservissement. C'est la voix d'un peuple qui, se taisant, parle plus fort que jamais. Ce silence, Atagmath, c'est l'expression d'une révolte par la résistance. C'est le symbole d'une détermination inébranlable à ne pas céder. Car il faut le dire, le silence des Kabyles est bien plus qu'une absence de mots. C'est la voix d'un peuple qui exige, qui réclame et qui ne se taira plus. Alors écoutons cette voix, écoutons le silence des Kabyles, écoutons le silence de Massinissa, car il est porteur d'espoir, de changement et de liberté. Un silence qui, loin d'être une absence, est la présence vivante d'une révolte pacifique. Un silence qui, je l'espère, finira par faire tomber les murs de l'injustice et ouvrira les portes d'un avenir libre et indépendant pour le peuple kabyle. Tenmer Thenwen. Voilà, je voulais vous dire ça à Dahmar pour vous soutenir, pour vous montrer à ma manière comment
que je suis de tout cœur avec vous et que je suis vraiment choquée de cette arrestation parce que c'est leur langage à eux. La violence, c'est leur langage à eux. Ils n'ont aucun argument, ils n'ont aucune légitimité et tout ce qu'ils savent faire, c'est arrêter les gens parce qu'ils sont otages dans ce pays qu'on appelle l'Algérie. Mais ils pourront pas le faire longtemps parce que l'histoire les jugera. Voilà, c'est tout ce que j'ai à dire. Merci de m'avoir écouté. ميرسي ما وسمثنا ثفاث وقافا ميرسي يكميني في كنزال اما كيدني تنغلاف تغذمت تمورث تقبيليت ونافا قبيلي في كذا غزات لي ذاكي رانا يرثي كلتا كاكيني تخدمض تاكد كوخوديم تاكد داكاكيني تيموسني وينينم دلقديشينم ثاني ميرث اكو يعني وين كيدني ذاين كارزن سواطاس ولا غطاس بويد ايمي يعجب وين كيدني ضيرنو ماشي كان من ولا احد حنو فلا موسما ثاني ميرث اكو وين خدمت اثمور ثقبيليت سلامام اتكمل كان كوبري ذا كيني ناتر نظر زدات وكني ادفكر اكثر بين تفكير كارثه حدا حنو فلا موسما تفس وقفا. Je voulais aussi vous remercier aussi Majid pour tout le travail que vous faites. C'est vraiment un marathon que vous tenez à chaque fois, des lives qui sont très très longs, mais ils sont tellement importants pour nous les Kabyles. Pour qu'on communique les uns avec les autres, pour qu'on se comprenne et surtout pour qu'on s'unisse. Merci mille fois pour votre travail. Et merci tout le monde. Merci de m'avoir écouté. ثاني ميرث مثلا صفة وقفا ثاني ميرث سيس ونا في دنتا كاكاشي طاح دكوخود النار يمثلام كونوي يمثلام يميلاني ركاز نتلاوين في قبايليين كيسا إسي هاث نصاوض كاكيني نصاوض دوال النار يتصاوض ري قبايليا كل واحد يتسكن ثابغس يمد نتاكشي طاح بكود النار حدا حنو فلا موثما السنين يوث مثلا باكلي اغورو ليدروجين ماكابيلي الزول فلاون انسوف يسون ثاني ميرث يكون ودي فكان كوكود نوثلام ذاكي جارانا هذه وش في غير نوذا مزالو تقول ماذ باكلي ناضا غورو ناضي ليدروجين يتسمي كان يتمثل نوا غاردي مسلين لا مزوالو دعمر للطون ديوال نوردي فكنا كي جالس تقسيم على الطون ديوال دعمر وش في غير ماذ باكلي ناضا غورو ليدروجين انا وديون زولا ما تجيش بين كي زواريد باكلي شفا زواريد ما يبغى دابا انا يدي فيك فوالا باكلي تلمرتي كيا غورو تلمرتي كيما يمثنا باكلي زول فلا كان سوفي سيما سلامات كارزد اكيد يالو صواد غورك مالا شاد نوض كوين نوث مثلا ما سير تقسيم يدعمر الصواد غورك باكلي ماذا قلت لي ضاي ما الصواد غورك قلب باكلي يغفل تلمون كي ثنساعة غطاس العضيل نعطل شطوح فاقي غاث يتوماني سنغ ولا شي ثنا جا تليفوني ناس ولا شكور جماثنا غورو غازول فلاك في كيلت نظام نسوفي سيك ثاني ميرتيك تشكيلان يرانا ثاني ميرتيك تشدي كان كوكوديك الصواد غورك جماثنا غورو ما إلا ذا شو السعر للسقسي في الجهة زولا ما جد زولا كوث مثلنا ذاكي كيفا كدا ما يلي وبان تقلق يبغى هذا شو بات بروبليم سجا يعني نوفاينو ولا شي ساغيلف ديجا كشي نتقيم كي هكا ديجا ثاني ميرتيك تشي تجبد القرى تيجي فوالا سينون كي دينا غدا عمر الزول فلاك الزول ذا قران ديجا التيمونيج كي كان يسوس يروح هذا تهضر وث مثلا كي قبايليين ديجا سا تيموني الكوراج تفغس تيسيض فريمون انكرويابل يعني ثاني ثون قرانت بون دامر ذمداني سنان كيليا سنان فيك بيرسونيل مخدمة قد شا كيدس اسمي تروح على ساموسويكيا يرنا الحملة وموسويكيا زمان دينا مثلا واحد 50 لا 60% يرنا لي دو كليرفويونس لا ساجيس ذا سبورتيف فتويرا بلي اسمي قلادي ثمورت لونسا اون سيكسيون تايكوندو على ليبوك لا فورمي لا اونكادري دي شامبيون يدادك منو يعني الحو يعني سلق ذي شعليا فريمون انتيليكتويال يعني ذا يكون يعني كنت دينا ممرين
ميس بمجاهد لو كون يعني بغا هذا الشيء يعني سير باقي في الباطل شكاري وناس كسنا كانيس ديجا غرا اون بليس يسايكو انا كي هذا يروح كويناتا كي ديال الباطله كيما لا اختار يعني ابريت ليا لا كونتينيتي دو كومبات دو سون بير يفوت بابا سينو غاف ليا يكمل ذوك منهم بابا فاش كيف تيجي سنا ثير مرتي كدامر عقلاد راه سيدي سيك فما يعني ما كاين كان حذاقر باسكو تساي يخدمك مي تفوض ديجا تفوض كان تزالو كل يوم ادفان تفت مساكين تمليت تساد ويثيرو لامر شكايلينا كان هذه لا ذينا هذه لا عرفه ما هذه لا عرفه ما بوث مثلنا انا الحو اكنير كل يوم ثاني مرثا مجد ثاني مرثا كوث مثلنا ارتسوات نومني ثاني مرثي كي مثلا غوضون ثاني مرثا كو يمسلينا كيشو حاني دنيض إما يدعمر ياك وين يشود ناس قبايلي تحد حنو فلاك ثاني مرثي كتشي دي ناس قارضة دي دي تيكليا جاريلين دي موريال الماء اوتاوا نسالم اطاس جمذانن اطاس جرجازن تلاوين راي تيكين وكني غادي لي دام ديال جارزن هذه لي دام ديال جارزن وجوده قبايلي هذه لي اريدي شكوي محباسات وشولين اك بجال البطل يقدرون دي ثمورثا قبايليت نسالم دينا موريال اذيلين وثمثلنا سواطاس وكني عدد فقدن الغيظ نسن 2000 يضرون دي ثمورثا قبايليت حود حن فلكي مثلا اورو كما ناري دروجنا زلف لكي مع سوفيس سلفا غطاس الى عضيله كيني هاث نعطل الشطوح خاطر تيلين تيريريت افاكي هاث دي تزراوا ولا كتي وات الحال اكيني ولا كما ناري دروجان سلفا فيك النظر صود روض زولا مجيد زولا كوي دي سوالين كل هذا كان بون هان دوماج دامر هاني مشغول سي جوست بور ميك لي devant son courage et sa détermination voilà ben tout mon soutien indéfectible et d'Amar parce que la preuve c'est une preuve vivante ما ولا ديون بوناس ميس ما يهضر ستيساس يهضر قفايليت يهضر الكوراج ça veut dire que ce pouvoir minable et terroriste il a atteint le bas niveau ça veut dire c'est une preuve باللي c'est un pouvoir lâche خاطر ماذا قلنا ويصور هذه الدامر يساتاك ارميس voilà la bassesse de ce pouvoir ça explique tout sur son acte parce qu'il n'a pas le courage d'affronter les idées du coup ben il est dans la répression c'est ça qui renforce notre détermination ونحن يا ودافو ياكيو يسفانا يدرا في بلاسينس فاصون سي تبوناكيو وكذا يسوتوني وكذا لا سيسفيقن il est dans son dernier mandat, sa dernière balle, le maximum du maximum, mais elle a 5 ans. Et 5 ans, je ne pense pas qu'il va les passer. Alors, أما سادك أوين يتفندي تيذت خاطر 5 سنين كدا عدينا ملي كذا كي عدان مي وين يقيم من دا قبايلي كان يقيم دا قبايلي أمنو ويحبسنا تيل اللي ناض زرفنا أتنسيوض ألما نكسيد 60 تلويث نكون قلع ذي تلويث هواس كان بونا على الحباس لا بونا كنسني واحد من نكون اوني بيان ديتيرميني نكيني اوطون كذا قبايلي كان الى قد تقوت لي زاكسيون تي كان دا مراكي قرا ديالي ما سميتو تيكلي سي موريال اوتاوا نكيني اوطون كذا قبايلي je lance un appel à la section Mac Anavad de l'île de France. Pourquoi pas de faire un marathon de l'île de France? C'est un événement. Les Jeux Olympiques. Ben, pourquoi pas de faire un marathon? et on m'a val بليون قبايلي نزلنا في محفاس نسن لي باري pourquoi pas on essaye de voilà ويدي دبر سميتو هذاك موسون دي l'île de France essayer d'organiser un marathon et on va participer اما 10 كيلومتر اما 20 اما 30 الناس باري نزل كل يوم تواصل كل يوم pour démontrer au monde entier qu'en quoi on est un peuple, qu'en quoi
on est là, comme quoi on a besoin de soutien, comme quoi on est pacifique, comme quoi مثلا تاع ديفلاسنا البطل هو كذا من نوع قيسا الى افوس دك فوس كي يقارن من نوع ناخذ السواد لما سوون ذاك كان يسعى هدينا كما مجيد و اون فا با مونوبوليزي لا بارول يتشروا لنا كل يوم باسكو يتغاض الحال ما ولا ان جون دو 27 ans بون تاع الحفظ ديال البطل alors qu'il a toute l'avenir devant lui alors الشما يتاكي طفنا دافهم و80 سنه و94 سنه و95 سنه الدبرنا فراش نتاون الحفاس انقن سيرم ديال المزين فوالا ذاك يساعدنا كما مجيد ثاني مرثنون ثاني ميرسي كيما ثنا هيدروجين ثاني ميرسي كوي ثغريه قد ديال ثاني ميرسي مسينا كيش بحال جلاس وزلسن يدي روح السبون يكاثن ارولا حدا حلو فلاك اديو غالوا ولي مثلا ماكابيلي ازول فلاك كيما انسوف يسك السلامه يرزق ثاني ميرسي تشيلان ديالنا كاين يغالو تصاوض مثلا ماكابيلي مالا شادرنو اكو كايني دنا وثمثلنا صاوض روح كيما زول فلان ماجد زول الحرمة زول تيمات زول تمديديث يذون اشكا دنكش مع اللايف كي نتحسد اخر تواشو تلا يروات مثلا ير تسمتين وراو تمورتنا اون سيت سويت كشوفا دينا فاسينا دامار ذا قد تفن يرقزن قيسا ذا قد تفن يرقزن براو جمجوهد وقد يفكاني ذا من انسان وكنا تدير ثمور تقبيلي ثيث اللي وكنا السوفا ذاو اشو كان نتواخذ سوفا ذاو يشمد وايض ارثقارا نكشف ديني ثموح قراني ثقي وذافو غمهرسان الديري تضرياس Je m'excuse pour le terme, mais le voyou, est-ce qu'il y a une تحرصت إثرنت تغرفت سلحق تبيض استساونت يبي تزرايا كل عامة بلك جاب ذاك ظلم دونك خاص ضرت ولا شوي دينين ثوثت نا تحرصت نا باسكو زرام بلي كيظلم دونك هذا فوايق الجزائر شغل لو فوايو فوايو نيما قلا توثط يروح داك ياكل طفط ابري توثط نا صوضط نا خمضس يقلا قلنا جمع ضاز تدارت يوكنا هذا شوف هذه التوفيق ادي روح هيك شخصيه روادين طومبيل هي نارثيو زاضي هي بوزوني يقجوني هكاكي يخدموا ذا الجزائر اسكي لن يركزن يتناغن سرق الدنسن يقبل اذاو ستيختي ستموسني la politique avec un combat pacifique aussi après à Sagi هذا ساعة كوا ميك كوا قدمك كسغلي بيانينك ونو تجارات شمضات مورد ناك حرمه فوالا حرمه كواكاريك حرمه خاميك اكسيتيرا دونك تاكدا قلت خلينا نسينك تخدموا دافو باش كنا ديارز سورتو يمغناس مقرنين يقلا يكسخداش يستدري يقدشن يقديشن سن ذاليا كاش فاد دينا دامر الكوراج بي اكن ماسينيسا دي مثنا ذميك ميك كوني دي مثنا ماسينيسا بنت اوفرن تيكوردي اوفرن دونك اور يخدم كرا تمورت جيمس فايتريان دونك كانوا كورن ماسينيسا هذا كورنوياض هذا بويجي يجي من دغفديس تمورت قبيليت يسعى راه النظام كاسيني غدامر الكوراج حد حنو خاصة كث ثيثة مقرث ماناش كذا ركز يسعني الساق يسعني الكوراج يفدد يبي يتنضح يتكمل القديش يديك مصا زي زمان الدعمار اغفلي نسدي محفس كدا عمر يمكن يتملي راه يدي روسومبلمون نتميا كار تكال مره كدا عمر يثفرني غفلان يمحفس
ذوك لا غير زمرا ديني غيث مثلا يجان يسن يتنكر يسن يتيدير يسن ذي محبس اساكي تبض داو قريه ساكن زمرا داو قريه وزمرا داو قراوك بات مثلا خاطر هذا فوياكي يتختار يرى اشكي يولايون يطفى ذي النفيس يطفى ذي تقبايليتيس يتناغى في اللي يتناغى في تقبايليتيس غورس ذا ومقران دونك وسارغ في النظام كشف ديني وكي اكيد وكي يتصرفقا تردي الحق باغ اكزومبل كاتي تفكا كان كي ذا ميساج بوتيتر ساعه الحق بوتيتر هذا بوتيتر ظلمه بوتيتر ديني الصوت مسلم بوتيتر صحه الدنيا وكي تردي الحق الماء نوفمبر كاع رحنا نداوي لي كاطو بي رحنا لاميرا ذا القنتي في درابوتين ني يوم سندي ذا من تمور تقبايليت أدروح ناس نتفقا الله يرحم الشهداء كيني رغوري وداري روحنا ميدي فوطان كيف هاد تفهمها يغار جو ميكسبليك لاتسو باسكو يسفود نوتر جول اساكي نزرارا مشاو ندقاو نتقارن الله يرحم الشهداء راو كيمشوا سافي دير لي زونفون دي مارتير اي لي بتي زونفون دي مارتير سو ريتروف اوجوردي وكاد لي نورنا في اللي نورنا في الجزائر نورنا في اللي وكنا اتي دير ثمورث les enfants et les petits-enfants des martyrs se retrouvent dans les geôles du gouvernement mafia algérien. Par contre, les mafias, les mafias se retrouvent en liberté, les criminels se retrouvent en liberté, mais par contre les martyrs et les petits-enfants des martyrs se condamnent en centaines par le gouvernement algérien à se condamner بقد ينون يفكان ثذر ثنسن يفكان إذا منسن يوكنا أتي ذير ثمورث ذي اللي أساقي زندا وراونسن دونك إيفاند كلش ستادير وزمير دارة تفرض تيج صغار فال أساقي ذا فوق يسد ذي كمل ثواشوريني يسعان العزة يسعان الحرمة هذا انتيار ثواشوريني مازال تفندق من غي مازال ومن نستللي ثواشوريني كان إذا من نسن ذي الجيراني أساقوسان ذاك مننا ذات نارزون صافي دير بغانا ذمحون ميم وكاذني يدي حران ثمورثاقي ذا ولي وتاقرا إمام ماجد الدامر درقز قيسا الدامر درقز يسعان الكوراج يمكن j'ai eu de la chance de le connaître, je le connais, on se contacte et puis ما تسين دامر اتكشم داري من غي ما تصن دامر ايدي هوي من غي ما تصن دامر اتدوض ذكوفري التريلي ثاني ميرث نون احد حنو ذاك اسم غادي إمام ماجد ارثوفات ميلا كردنا له ثاني ميرثي كي مثلا ما كبيلي ثاني ميرثي كي مسلينا كي شوحن سوا طاس مسلينا كي ديك سكول ثاني ميرثي كوين دنيا ثاني ميرثي كل قضيه شي كدينا ثمنط ان كندا اي مثلا ما كبيلي هذا يوال ووال اي مثلا قبيله سيني زول فلاك اي مثلا ما كبيلي انسوفي سيك سلام غير زاد ثاني ميرثي كتشيني إجلان جارانا ديف كان كوخوديك ثاني ميرثي كتشي تيلين ديال ثيكلت كاجيل من داد تقبايليث يقد شن ذاكي ثمور فرنسا سوليس اكين والو صوت روحي مثلا اقبايلي الزول يخبيني الزول يكيتش قبايلي وثقبايليث وذي بدن ثمور ثقبايليث الزول يكتشيني ماجي كتشي هزرنا كيدنا يا لبريد يقضي شيك ماشي ذنك ذا ديني نزاليس مقر ذا مزلوريا كرا خذيك يخدم من امكان دي باسكو تو الميريت فريمون وليغ ذاكني وساعه غير كرا مستقصي تسكن ذا شو بغيغ ذا سيني غير عمر ذاكني ديجا يا مون سوتيان توتال في السنات بغيغ ذا وندينا كان يقبل تقبيليين لكن le pouvoir en place هذا هو مهرسان il vise à travers سالوف ثاقين يزد خدمن يد عمر تواشولتيس il vise la Kabylie c'est aussi simple que ça إلا قد تظلم ذاك النين هذا هو مهرسان il a siégé
ثمور تقبايليت اما بوليتيكمون اما ستارتيت اما السدامثة ليكونومي اما لا كولتور اما سوسيتالمون اما تيريتوريالمون سي اوسي سيمبل كو سا ولا قال دغا ايثما غنتفرث يا لابريد هذا نطفط ذك الجوفار وين يضرون دي ثمور تقبايليت إوا كني سنخدم الفولكلور نظرة ثاني نثدو نظرة يسوي غير نسرسر والنار إلاق هذا ندو ذيكس إوا كنا تنسيوا إلي غون طون غايثما يالنا غوالي وسورتو وذي لان قمضال سواء وذي لان دي ثمور لكن تيدوفان لكن وفان أبريد لكن إرزانا سالون وذ يزوارن على التفارون وساقي قصيح السواعث إوا كني غادا خدمنا هاث وذا عاد فكن وذيلين إن كوني ذا مزيان ألوغ كو أون غياليتي أيثما نكوني غيلاق هذا سنيلي ذا مزيان نكون هذا سنيلين ذا فوز يكادو استقسين لان كرا استقساين تراجون دي لي بيي كاغيني فور إوا كيني بوغ ريكونيتر لا كابيلي ils l'ont fait أيثما sauf que on نتراجو des gens pour nous libérer et إلا قند نكوني غتنخدم إنثيد نوا البيي ساقي et pourtant le pouvoir en place ينك ذاك نكوني اوني دي تيروريست إنثيد انواع البيي ذو ماضال يحبسن ان ميليتون دو ماك نغا قبايلي يطفن الدرابو نغا ينتقد سيسم من تقبايلي تمور تقبايلي حبسنت qu'est-ce que vous voulez أي قبايلي غا قبايلي أو نترنون أغسرسنا السروالة non le manquement يسمى إلا ذينا c'est que dans la réalité historique il y a des pays en إذا نكوني سيما ديننا on est parmi sinon la première immigration et on n'arrive pas à imposer un rapport de force à sa guerre alors que مثلا النار نذير الحبس كنا نغنتن ثمور ثرغنت et on est en train de faire أماكنون الزرارة du folklore non كي يراو سي دافيد النعدان إلا قرانية كي غيثما سي une année d'adhésion et de travail ماشي ذك قوال كان ماشي ذك مسلاي كان à chacun dans son coin selon ses compétences sont l'échelle de valeur ici تسمى في المستقبل تاعي اختي ديسفي on a perdu beaucoup de temps ايثما رنتوالي البعاد alors qu'on peut faire des choses à son niveau combien de fois يدفع الحار يدقرا غري غير نقرا ثما ياكي لابغوطان تخيل واث وين ثيل يلان وين يلان هذا يدي ولا نخدم تاكراوي وكلا دنسفين في منوها j'ai des idées on peut y aller à la radio on peut solliciter pas mal de même les députés يلان ذاكي sauf que j'ai l'impression Aïthma on se contente des j'aime, on se contente de les hommages, mais nous on est en guerre qui ne dépasse son nom. Peut-être, elle n'est pas classique cette guerre qui nous est imposée par le pouvoir en place. Da'amara Sagir Aïthma, c'est le cas de tous les Kabyles. L'anouid yillan uzmenad fron, l'anouid di fron uzmenad kshmel. Et je peux vous dire que il y a des gens, ils vont les voir à travers les réseaux sociaux. Mais il a vraiment, on va développer ce sentiment, même les sentiments, mais non, on veut que la raison prime dans vos démarches. Parce qu'on sait que c'est la raison. Elle est réveillée en nous, on est capable de tout. Il n'y a que ça qui peut réellement se réaliser. Une force commune, l'intérêt commun. Il a qu'à se ndouker. Fakrawali Waithma, Zadashi Yitzrad Nikine. Yitzrad en même temps que Da'amara Yitzrou, dans sa chair, et juste à côté,
الا نويذ تهزونا ماسا كثني حرسيا وسيا en même temps dans la même ville. Alors on ne dit pas que vous n'avez pas le droit à la joie, c'est pas ça. Mais un peu de compassion. J'aurais préféré, et ça, je le dis, je le redis, parce que l'histoire va vous condamner demain, à ces artistes qui font de l'argent, ils n'osent même pas, Ithma, une petite partie de leur spectacle pour dire voilà, on est là. Après tout, je ne fais pas de la politique, mais j'ai envie d'aider mes frères et mes sœurs. Mon dernier mot à tous ceux qui essayent de faire quelque chose à leur niveau. Et en l'occurrence, Wiggy Khadmenak à la marche, Sanmirten Winilaq, même Wiggy Niqal Nisvin. Wiggy Zran, ils peuvent contacter les médias pour qu'ils sortent. Même les médias à des dîners locaux. C'est important de le faire. Sanmirten. ثانمرتي كيما قبايلي ثغريا قد يقرا تيغري سوازالي ثانمرتا كي تيكتيوين يتاكد ثانمرتا كل قديشيك يتاكد يرثي كلت المنداد انت قبايلي كيما قبايلي كيما مثلا سنه زلف لا كيما سوفيسك السلام في كارزات ثانمرتي كتشيني ديفكان كواكو ديك ثلاث ديالنا كاين والو صواد غورك صور هي مثلا ثان مرث الدرمجي ثان مرث كيف الزولك في اللون الزولك قبايليين الزولي الدعمر فريمون تسرو غير داخل باسكو زري غير امي توري تزري مي ذا ساكي ولا يسلي غير لايف طرا غير لايف داير ولا مدا شو تخدم الانفورماسيون شو كسنا كذا لي كانال دونك كاينين اترافير كيسقرنا شباكي ديال الانترنت اترافير السيري داكي فريمون ديني بلي تقبيلي تحوايج تقبيلي تي في كي ميم تياض مالا تياض راه ديلين بغانا ديلين با صافي بليزير اسنتنف كافود وكنا تيلي لينفورماسيون باسكو قبايلي اي لا ايتي دوكتوريني بار كيسقارنا ليطا الجيريان اذا يفكد اون ايماج قبايلي كريمينال يفكد دينات ما عرفن عندنا ناظرين شغل هو توالينا كديني ليطا يناد كريمينال سي اوتوماتيك سي جوست دونك الا قاسد اسندنفك لا فري ايماج نداك لنا ولي غدا ديني غير دعمر قريش كاع كدا ميساج اون بريفي الا مارشني كلانداك موريال اوتاوا جامري بيان دفكاتيك في كانت تخدم الويكاند كون ويكي ساعه الدريه ثور كي ريكوبيرا الواشو ليكول دونك جامري بيان تخدم الويكاند باش كاديرين وتفرق قبايلي يتفرق الاكسكيوز باش كو ريتيليارا يولي كان يشبهنا من كينيا كنا تخدم الويكاند هذه ليا ودرنا غداوي اذا كريلينا ثما سينيغ كيسقارن الكوراج سينيغ فود دعمر ذكر وين يقلان محبوس قلع ذاكيا قلع ذا القبايل ايني من زمرة نخدم سيناو قبايلي هو الزيمانيك ذي لوان توز ضيمانيك قلع 2024 الديني غدا انا نوتر مو كي اون ريلاسيون افيك الكانون كونيا كل موند اونتيا كويس الى المارياج ليتا سيفيل دون ان كوبل ا مومون دوني تديفورسين الى الجزائر سا اكزيست دونك الى وين ماشي د العيب ولا نكون ديفورسيون زوجها فرنسا د الجزائر بعد ثورة الى وين انا نفرو باسكو مساعده نفرو سي تو زي كان يقلن ودننا راه ينلهرا نقيم ذي لي زالجيريان نقيم من ذي الجيران نقيم من كني بغانا ديرين با بروبليم انا نعيش قلع نوسا درت مورا فرانين اقلع نتا شي سنه ما كدايت مثلا باسكو يا ريغلومون يا دو ريسبي اتغلط تخلص اي بي فوالا قيم ترانكيل دو نورمال ريسبكتي لا لوا رنود زياده قال لك تاليض با فوالا ما مدينه دا كيف نسفرو ابري بالك هذين اللي يكون يسبيو كنا سقمني ونودري اسعون تسمين بالك هذا الناس سقمني مازال دونك ماشي الخلا ماشي لا فان دو موند ميلان نتفرق باسكو انا معرف
يا نعمار نبغى تنسقم او كرون تيشيل اون بو با راه تنجيني زوينه اني يسجحها يمنع ربا خامك اين تورا انا نقعد خامنو سي بون يا نعمار فوالا سي هذا هو اللي ورد كي تعطي الغرا في الاول ثاني مثنون غاز دي درمج سميت دامر اون بريفي يدير لي ديتاي في لا مارش باسكو سي امبورطون جيمري بيان انا تخدم ميم بتيت فيديو تبارطاجين بور لي ديتاي كونسيرنون من هو تكونتاكتي هكا كويس ما الا غو تبنى انا راه ثورا سيره تبنونا تخدم لنا فيديو هاكي باش كتسيلي لانفورماسيون هذايا ثاني مرتنون هو اللي ورده ثاني مرث مثلا مثلا ثاني مرث وين كيد النار ثاني مرث إثفغس يكيد فكيض إيوا مثلا ثرنود كوازال يومنو أحد حنو فلاش ثاني مرث كل قديش خدمة دينا دي ثمورث كندا أي مثلا سن السلام أتيلي مسوا تصيد وين دينا دي تيلين ريلين دي موريال أوتاوا السلام يقبلين في قبيلين لان دينا السعون التصن الحير رواية جيني خاطر مام دينا ثمورث كندا ثمورث يكسعن أزاليس دوك ماضال يتعدي وواليس ما إلا مسلاين فلانا نظرا ذا شو غيوغن كان دافوس المعاونه هذه اللي كومام هذه اللي وطاس في قبايليس دعمر زلف لك شي ديوال كاين كمل اسمح لي درنو غفوذ ام قران مثلا نسيم ريزيستونس اكو ورفاعي قلان دينا قبايليين اسندل في كفوذ هذا قران تسوق سورفيه تنمر ثاني مرثي شيء مثلا هذاك راه كان اول استزرع مجيد اصور راه كدعم ثاني مرثي لاز ديك مثلا قلت لنا في تكلي سلا غادي هكا الماتش تاع كنت سلا كيما ما حفص كني سلا اثنا غلاف الناس اللي غاوندي ودي دي مسلايا ونني ثاني مرث نون سورا كنقارن لا سوليداريتي اشو بلاصه لاكسيون بلاصه ترافاي هي اليوم دينا الى قد يخدم نقديش خاص يقرب يدي ماكر مويا نسعى من سهرة التسليم مويا وسهرة ونجهد راه مي معناتها روضي وجارنا معناتها روضي التلفزيون معناتها روضي وي نقال هي الناس الديبوتي اني ذات ساعشد يسموها كي الموكسيدون اني ذاك يواث الليل اللي ذا ميواسي الجابون ميواسي لا الصين ذات سيري استارودي الديبوتي ندات فوتي استارودي الميرني استارودي السنديكاليست استارودي الجورنال اللوكال استارودي الجورنال ريجونال الوكيل القديش هي اليوم دينا يزمر يخدم هي اليوم دينا يزمر يدير في التليفون هذه سيولي 4 5 اللي جورنو اسيني بوعيت العراض ثم تقبل تعدي في راس الباطن ميم سي نو برودويز نو بوبلي ريان مي سلاند ثيرا داغن خير وسيول فغاز دينا يبان كان قالوا دي مسلين سيل كندا كي ناخذ ميرثيك تحسو كي مسلين ولي تقارب عندو راه كان بلون اكسيون الى نقد شث هي اليوم دينا الى قد يسيول الى قد يارو الى فايض اكلوك الذي قبايلين يقلاني لا دياسبورا نساو كي محباسي تدرينا ساعي محباسي تواشولينا الى قال نمشي كنثاكم ثاكي les associations des droits humains, les associations de défense des détenus, les organisations يشبان الماك اللي يتعاونون يمحبس. اليوم دينا إلا قد يعاون ومع وانت درتيك وانت غيوانتيك تقصيدا في مولانيس تقصيدا في الراويس تقصيدا وش يسمعنا دي ساكينة هاي تقصيدا في محوز درتيك. أين أنا ثيكلي مثلا انا دينا قد نخدم الويكاند معنا اي ما الا كنزر بليك مونريال اوتاوا لو تراسي تخدم لي تكنيسيان كي سون اوكوبي دو فير لو تراسي يفقط ليس 197 كيلومتر كني 197 كيلومتر مشي لهنا يلحو يونو مدان يسين وسان ماشي دانا تنخدم شغل وكوار في كان نلحو عند شحال حريمنا لكن لو ميساج الى قاعد يفغمايلي سيكليني تخدم اكني لها الحال هي دارتنا ثمن فوفانا دي الى قنا دنسا سون ديكلاراسيون او ميديا تمديتني نا تمورثني اما لي راديو لوكال اما لي جورنو لوكو اما لي زونتين دا مينيستير انترناسيونال دو لا كاروا دو
de la Croix-Rouge canadienne, les ONG Human Rights Watch, نقدي شاكي كل يتسوى خدمة ثقيل. غفايا وقاعد يبغى ندخل من لا مارشيكي ça reste encore un projet. يمدو قال يثمثنا ثمثين. C'est un projet, ça va commencer à être concret à partir de ce jeudi à vendredi. Donc الديلي قريب 7 وسن إمدان 5 وسن كنير 7 وسن وإذا راي الحون إيموري على المذبوط توا وحبسنا راه مثلا لي 200 كيلومتر كي هذه الحون نزال 30 أو 35 كيلومتر دواس هذه اللي ونواس هذه الحون هذه 40 وهذه الحون كان 20 وهذه الحون 30 لكن زلاتي كنوث لكن قالنا كني لا وسط اللي يكسوم الساعه اشو نقضي شامبورنا يلي نزل اخر ماشي تكليني كان سي لي ميساج يقدر ديكلاراسيون على ديفونس داخلني ارتمورثا كاني ذا نسيدير لكن نثنتي هذه نت لي بورتفوا تشوفوا ثيغريكي اسوغو مرتقبايلس ام كيكا يتعدي الغط فلا اختكد لابينا راونا اتروزونتي بوراك خامن نسرغنا ثمورث اختاوني الكازن تاونتي لا وين نقوسون سنت تاونا الحبس نوصل ضرب بين الحبس. Donc tout ce travail doit être fait, il y a une équipe qui se penche qui travaille dessus il قادر يتوقف ما بكي لها الحل حتى واش غادي زعما غادي نعرفوا نسالتي مالات لي كاستيون يزقلا زعما ما يديروا معها طون بريفي مي دو فيغ افيك جو بوري ريبوندر du mieux que je peux أما كي الوقت أما يتوصي بين الدرجة ثاني. ثاني ميرسيك الدعمر ثاني ميرسيك يصغريا كيني غاتيش لي غايلين دي موريال روطاوا ثاني ميرس نسلام ثاني ميرسي ويد يديف كان تيكسيا كيني ثاني ميرسي ويد يقدشن ديغان ارتفساين نسلام ما كيدنا غادي لينا تاسك قبايليين ريسون الحير خاطر لقضي شار دياوين الطاس بين الهان او من نوع كين تقبايلي ثمي محباس اما غيث مهرسا يلان دي ثمورث تقبايليث وثمثنا ثامو سنين تتفاث زول فلام ثيكيت نظن سولفاغي العضي لاقاثو دي زراول الغور من عطل الشطوح اكمن يغالو صاوض الغور معاث هذه لي ذا شادر نوت كوين دنياز كليا صاوض الغور مثمثنا ثامو سنين تفاث. المرتي ما جيت المرت زولتي كلت نغني وذا كديولين تورا وذا ديك الشمن كثورا على السري داكيا سقلينا مساعد كان كنسمعوا ولا خطر لنا تسقل نتراجون فغير كوميم الساعه طلعت مثلنا سي بور سا ودني غير ميم با المرتي مسليني كي ما جيت المرتي دي فودر درنو شاك فوا ما الا تعوزت تاع تقبايلي سلمي الميغ إلا دي لاصل النار إلا دي جدي في النار إلا ذاك اللي ثمطف ولا انت تسعة زالي ساعة زالي سدي ثمتي فلاسي يثبنا ثمتي تقبايلي توسي فغي غادي نيغ ذاك نيغ تقسيني دفكي غاي داما سقلينا خاطر زاغ لاني مشارم داكي واش سارا كي دير لي كومونتير جو سي بي حسنا نوماس داكي باسكو دافويا كيغا مهرسان ما قلا ولا ذاك اللي ثيمورا سوسمت هادي تكمل ديال لاشارلمون با ثيمورا وسوسمت راه خاصك كندا هاتو ديبوضا لوان ديال عاد مسلاي ادار لا روكيت ندعمر افميس سوني كاسكو ميسيغي سوني كو انترودكتيف تسمى الديكان سي بور سميس وانتما son objectif c'est toute la Kabylie c'est tous les détenus derrière شوف هكا يفتح بور سو الدوسيي كاع ايميا انت داكي كتيلي غيساع ازف دي مسلاي يساع لا سيتويانتي تاع الكنديان يساع هذا في وكن يسادريسو زوتوريتي تمورثيكيا ذاكني خاص كندا مرهات تاويشط الوقت وكان وكن هذه اللي شطح العضي اللي وكن الداريه جيمي جو سوي سور لي بيي اوكسيدونتو يا سي دي بيي ليبيرو سي دي بيي كتحالفنا في زلفان بومدان كماضال سومثا d'ailleurs les États-Unis elle a protégé le monde de l'intégrisme des années 90 une garantie terrorisme لكن وثفغالا غادي ثفغا لكن اما ظالاكيا هذه اللي انت ديك حكمت دي فالور هيومان لي ليبرتي لي ديكسبرسيون دوينو كدو دي شد نوكو رواياكيا
ثورا نثني غاد نون ذاكني لو بيي اوكسيدونتو ils ont pas réagi كي لازم ندانو لازم ندمغين واش شيوان هذا نون ندخل من لاشارنمون نو سو ني با لو كا نكوني نفرا كان ادن فيجن ذاكني مغناس نتللي غاتناض حنا الانترناسيونال جو سي كو ديال وضواس ديال السي وظن ايوا كنا دحلين كرا لدغا اي مثل في كندا سي لاليي برينسيبال تمورث امريكان تمورث كندا دي زالفان بومدان دو غماض سو مثلا ستنيا لا ديكلاراسيون يونيفرسيل دي دروا دي دروا دي ليبرتي يا ناس ستنيات ماشي ستنيات كان ستيلو كان دوال ستنيات يا ناس تقدريت ماشي تمورث عندي تيليت دي فيولاسيون اي تو شوف غادي نغدا كيما تناس قلينا غير مسلايد في لي زاكسيون الماراثون السبور oui, mais c'est une bonne initiative. C'est bien chaud. Enfin, le collectif est bien pour les généralistes de Genève. Ils ont décidé de le collectif est bien. On a réclamé le visa. Il y aura d'autres initiatives, d'autres actions. كيما وحبسنا لا ديماريت ماشي دي لا بريطانيا وتحبسنا دي جنيف elle va continuer يورا d'autres actions peut-être plus signifiantes que ça malgré ces زرير هذاك اللي مقارث مليح مقارث مليح لاكسيون يجي يخدمن بمعنى الا قاتلي لا بيرينيتي الا قاد يلي وكمل ديال القضيه الا قاد يلي زارن هذه يلي زارن en même temps dans les quatre coins du monde. J'espère que le collectif est bien. On a l'air d'ifkena كل ثغر سكون كوني قلنا كل يوم ندقلا ذرات غمان دوني سوا كنا نخدم ولا نكون دي زاكسيون كي كونيكس 8 سن et tout oui le marathon guerre زعما لي une initiative تخدم الكوليكتيف كي peut-être par la suite peut-être l'action prochaine تيلي on zara mais الهان كل les initiatives guerre يمسلي ديما ثنا قبايلي داغن في الى قنا طاكي في وقت دحم ذوسي طاسي دي مسلينا في لا باتاي دو لافورماسيون مسلي فلاس دانا طاس نتيكل بلي لا باتاي نار سي لا باتاي دو لافورماسيون مي الا قد الا كان مسود مشتي طوح ان بتي كوليكتيف داغن ايطفن لاكسيون يجي تسمى هذه سبيسياليزي كان ديس هذه تسزل كان تيجي كان يدخل ماينس سي لي ميديا خاص التيرناتيف معليش خاص لي ميديا يجي سيتويان سي با غراف خاطر سور لي ريزو سوسيو يجي نونيك طفنا مكان لي ميديا يجي يكون ينورش ويتفرج التلفزيون وتورا غالي دي فوا لي شين يجي مي هكا سي دي زيكستري كان هكا دي تيك توك دي يوتيوب دي ونتفرج على التلفزيون سور رمزي انا تاكي الشغل يجي غادي لي بيان اورغانيزي اي تو سي توت دي بون زيدي كنتي قاعده تسكنوك وتمثل النار حد حنوك فلاسن شاده نو غيما ماجي داك السنين مع غولك جا طاس ثلاث دقيقة صغير داكني نتكل فلاك طاسي دي لا بلاتفورم كي خاطر سنضاس مشي على الحوض tu maîtrises quand même très très bien جيرار دي طوحه كد ولا شني نغيت دونا ولا كاين غير ورايا سي فريمون ان ترافاي ديفيسيل كان بور ان ديبوتون مي كتني ساو ليكسبيريونس تزيد نوال تسالي تزيد نوال مقارو خديمه كيا ماشي دايني سهل لا سنين مثلا ما جد ثاني قيم كان هكا في السيلولير مي سا دوموند بوكو دو كونسونطراسيون في لي كومونتير وديولين وما في كذا وال تقاضى دوك هتجيري تريغولير مي لان ديباسمون ولاش وين تسندوك مدن دون تو دون لي زيتا دي زيتا طاسيونا هاف يطيسار بيان يوني يا طاس كل يوم نمشي لحال يدي تساليت مسلايل ثاني ميرسي كيما تجير دوك نشتي العقل ساجيس شرد انو غير ما جد وزغير كان ماذا قلا لان وذي لاندي ثمطن كيباك كانت نسالم ذاكني فلاد إلا كان بروجي تكلي دي سي مونريال ال اوتاوا مي لا وذي فغاند سكين دا ند تقسين اد كتبان تصوات مثلا كلا ندي 8 طاقين الكيبيك
دانو نسات مثلنا خاطر كي ندني رسقلينا ما نفع نخدم يفدني دامار نروح ندو يدسي تيكلي كيسي مونغيال اوتاوا خاطر تيكلي ماشي كان في ماسينيسا في ميس معنا تيكلي في ميس اكو وذي راونا ثرونا غاكو يبوين على الحباس جوستومون دي تمورتينا تنستورتوري ناس نكاثن اطاس الحوايج تسلي غوسانا كي نقورا ملي غادي اللايف بواراش كيسال حنا لا بروتال فريمون تي دي كونديسيون وزميرا كي يمي غاتي ديفدار اللي فاسني وحشين هنا لي سوفاج كي اثنين طفن ديال الحباس دونك نمعاون ثاكو فوس تاعكم في الزاينه تيفسوس خاصو لما ونزمر حتى ندو غطاس مي او موا ندو غير يومين زمر ندو غير يومين زمر نفك الوقت بوين يومين زمر نفك تدري مثلا يومين زمر ونستو يا روسي لا لوفي دو فون اتنا تدو سبوت 2800 اي كالك زغرا ما سبوت 3000 مازال تدو كني وث الحال تنمير دغني وذا كودي كان تدريمت هكاكيا الكل يوم شاد يفك واسيل جيفيس واسيل وقفيس والو ولا ما سوا الزيدن ايوا كن تنزرع كي قارن انزرع خاصهم ذا سير خاصهم دحيونا كي ولاو نسير من فرحن اد نشرح تسير منين لها خاطر نعيا فريمون كاينه يسقراح تنمرت ما جيت تنمرت نوني الكليه هضر عاد التصوفتيه اقدر غصوض يما اقدر غصوض ما الا وين يبغى ندي مسلي ثان ميرثي وثمثنا ثموسني تفاث ثان ميرثي كي مسلاينا كيني يقلان امثيقي تممت دي زيدانا كرزن اطاس حد حنو فلام ثان ميرثي كي القديشيم ثان ميرثي كي تبغاس تيتسكاضي وثمثنا اما ذراش نقلحون اما ذا فوديس نتسكض ولا ثنيض تخدم الشطوح يا ثاشي وين كان تخدم الشطوح يدسن دي سريد كاين بويني ولان ذوات مثلا غاك يحضر ذينا تيت كان ثورضه تصاط سرم غالو كان دغات كميني سيما ديم ادلي ذاك سريدات اثنجير ديماني ما خاطر ولا تيت كان تخدم اين كيرزن سواطاس ولا ثول ساعه ان دون فير ايا كيني سرم غين كيني بواسك موالي غنغاهات استمغاولا اكموالي كيني دي سريدات تخدم سريدات سوازال نسن سيسنتال نسن اثنجير كني ولا الحال وكنو ديك منات في كذا تاع الجورتيم كويني دمسينا كواث مثلا ديك صواضنا كيني الكسطات متي مثلا في سماتين انا نبض ارثقيرا نسريد ادنرنا كول تاجرا وكني تنصوب خاطر دامر جدي بروميني قال 3 سوايع كان عدانت السلام ادر المكا ولا والتاجرا غتكتب تيكي ون تاجرا وكني نصوب سريد كيني دي انا ديالي راس كذا قدام اغسل في مطا 16 ويدي مازال تبغانا درنون يذنب مازال تيدولينا ديال نترزات مازال سريدات ديال نرزدات ادنا وين السلن ادنا وين فكاون ادنا وين ايماينوثن وكني نقضي شي قبيلي ثقيني يا اليوم تادي قداش سويني سن سويني زمر جماثنا لوم ليبر جماثنا ابراهيم الزول فلاك مع سوفيسيك ثاني ميرث كشي كلان ديالنا ثاني ميرث يكشيني ديال اقدشن دي ثمورث هاكي اوكان دي ثمورث لونجلتير نغ الانجليز ثاني ميرث وين يتساكل اثقبايليث ان سوفيسيما اكيني غلو صوض الغورك مساتي كثير ثمولي غير درنوض كويندن وثمثنا صوض الغورك مثلا ابراهيم الزول في الاول ثاني ميرث كدا المجيد الزول الدعمر الزول كوي يقلانك السريد الزول يقبايلين عند ملن دير 20 طومان دونيت هكا تسلميد تسلم بس لكن داك نواث الحالي مثلا ابراهيم كمل يقبثنا الدعمر دير افوذي كرز لك وين يتقش ثمور ثقبايليث دونك فغاد فكا كان كيو التكتيك كتسلي سوا زاليس كان هكايا ما الا كريمين زمان نخدم ذاك كليو كاي ذاك لونجلتير القبايله كويث قلين دام زوارو قلين جو سوي بري ما الا كرا تيكلي غير دايرين هذه اللي غادا مزوارو افي محبوسانا ثمور قبايلي فيك توارغان ثمور تزايري ثم هرسنت يكتاوين يقبايلينا الباطل
ورساين ورنغين وروكيرن وسام ذا شي خمان دونك جو سوي بري ما ذاك لا اتيليا فكاثي غير القبايليك تعيشين ذاك لونجلتير ما ذاك لا اتيلي كرا تيكليا نا اتيليا باسكو الكنيز تمشطوح مليح هكايا وكويضا مي باش فرنسا تمشطوح دونك ما الا كرا تيكليا نا كرا طفرات نا تا ويست مينيستر زاتي كان دونك ماذا ذاك لا نزمر كان ماذا قال شاك ويكاند ما نخدم نجمع نكونيس القبايل نا شاك كان جور نكيجي شويه برا ديال هذا مزورو اين قال لك اين كاعنا لك تمور القبايليت اقليم ذا مزورو تلمير فلون تلمير كيد المجيد اقلا غوروان جميع الجاث مور القبايليت لازم انا الدنيا اولي ورا ذاك تلمير في كوين دنا تلمير في كشيني يعني دي تكن اكو تمور القبايليت تاكد ديال كوين مي الزمر مثلا ما كابيلي زول فلاكتي كيتنظن سوفيسيك كاين يقولوا صوال راه ورا اول تاكارا دار نوض شي طاح كوين دنيا زكيلي كارزنا كوي مسلاينيك صوال راه شي مثلا ما كابيلي المرتي ما ماجد حد حنوري شفرق ذي شيك ذين يصفراح انا اسكاد ملينك واث مثلا السريده ثينيك دونك تشيلي تيجبات داخل نسريده ثقينيك يتيريني مذني دي تاكن ثكتين يتيريني مذني غدي تاكن فود غدي تاكن الكوراج وكنا هذا نظر زاد كشف هادينا فاسر نو كان يثرى ترد مرة ونيتوس دي ماسينيسا بون ماسينيسا من خلال ماسينيسا يقلان دونك خاص بون الفاقوش خلال الفاقوش يقلان خاص بون ميرا مقناش خلا ميرا ثقلان خاص بونا هاكو كل يوم سميس خلا يمازال يمغناسن يتحارب في ثمور تقبايليت هو جميع سمحان ذيك ويدانسن جماعة سمحان قوث مثلا سن إلا ندير الحفوز يجمل تواتر راني وث مثلنا ريت دون ذي أمشي سقانثر ذي لابروتان أرجناف دونك أحد حنو فلاسن داير جلي كونتاكت دي فوا ترى غورسنا على اللايف et puis كنا يقرأ ذاني كيت ذو ذيك دي سوجاد يوتيكلي دونك سلام وصاتيرات تفذو أقدر نخاق هذا تنكماسي داير et puis كشفا دينيغ يقدر ننظر باللي on fait face à un climat de guerre voilà on fait face à un colonisateur on fait face à un pouvoir criminel donc il faut qu'on soit rationnel إذا لين شربت مثلا تخرني l'émotion ça c'est pas un combat émotionnel c'est un combat rationnel soit أتناغض soit تناغضارا voilà c'est tout ولاش تاقي تحنو نفض الفيروارور قمدانون بون ثوري من غير كل يوم كنيس يزمر كل يوم كنيس يصوض كل يوم مشيز دهكا كل يوم عندها دي سوجات علم كل حد كل يوم دمشي يزمر هذه كل يوم امشي يزمر هذه في ذي من غي ولو تقرا سيتك دايركي وكي يغلن وتغلي راه دير نيختي ديجا c'est un pays qui est en train de survoler le triangle des Bermudes c'est-à-dire son crash est très proche دونك تمور ثقات تغدي خاطر كرا ولي ديكتاتورو كيادان دي كماضا دي دونيت مره غادي نركلي دونك ثم حقرانيت وتدمويرا الفطيدي تدمويرا اي بي حد حنو فلون اننا ومازالنا اي بي نتناغا في حقنا نتناغا في ليدونتيتينا نتناغا في فكرنا. Et puis on a l'amour de la patrie, on le sera toujours éternellement. ثانمرت ما ماجد ثانمرت ولت مثلا غوسي يا حد حنا في لون ميدي ديولينا من نسري ذاكي اقرا ذاكي اي بي سلام وتادرات كما سيتيك لي غيلان دي مونريال اي بي اون سورا لا انفد لما نصوض يسوينا ثانمرت احد حنا في لون ثاني ميرثا كي مثلا ما كابيلي ثاني ميرثا كوين دنيا ثاني ميرثا كوي مسلينا كي شوحن تيتكاد دي كاد سكول ثاني ميرثا يعني كشي لقدي شي خدمض يوفو دي تسكض
مثلا يثم نطينا ان كندا احد حنو فلاك تجميل ثان قرانت إمغناس ان كندا ذويدي ساعنا تصبغ بل في مرتق بيليت ذويدي خدمن سولا وننسن ذويدي حملن ثق بيليت نسن إيمين وداس مكتي كان يتمثل لا كريم دو لا كابيلا تاني كندا أوك لي زان انتيليكتويال لا ماتيير غريز تمرتق بيليت تبويتا كندا خاطر دي هنا بويناك اون إيميغراسيون شوازي يتمثل مديني ونقلي كندا ماشي من ولا دي مثلا نيجلان سوازا لنسن دي مرتق بايليت اما كيدني سي لا كريم دو لا كابيلي نكيني ولا ثناك مسليها كيدسن ويدي سنا تيدت كان يتمثل وضرب وضرا وليد سنمي ديم ذا نيك ساعنا قرو ديم ذا ناك يدي فكان يدي تسكين قبيليت ديم ذا نيك ساعن اما كادنيني سي لا دوزيام باري في باري غير لا كورديناسيون يجهدن سواتاس ديك ماضال كندا اتيليتي سنات خاطر ديال تينا يقلان دينا لان قبيليين يكسنا في قبيلي سواتاس احد حنا فلاونا كوث مثلا يقلان دي ثمورث كندا مثلا تيستماثيل يمثلنا غامر سليماني غازول فلاك كيما سوفيسك نسحس في مود لي ضرا زقلي خاطر زراكوث وعضرا وثلي ضرا الاز لي ترونسبوريتو وما ضمعا غاساكي غاتيلي يدنا غير من نحملها كي ننسل سقرضي شذا ولكن يواث الحال تسكت في وين يقرزن نسحسف ما شاق لك ثولي ثلاثة كيرا ولا شهور اكي ننسل كومام انسوفيسك ثاني ما فيه شي كلان كيرانا اصاوض روحي مثلا امر الزول فلاك ما جد الزول كلني فات مثلا سنين غيد عمر الزول فلاك سورفتي كان تيشكي اللي غد كيدنا هكذا لي ترونسبور شطح يطفي شويه وخديم دونك شمع شويه روتار دونك جمر غير مي ولي غد زد ولا يمكن غاديني ولي بارابور الدعمر عقل غير شي الدعمر أقلق رجيديس الماسين أقلق رجيديس كلاني يمين شرف إني محبسة كلاني نتمور ثقافي تتوشو لي نسن on ne cesse de la répéter et de le dire ورجينا ثنتشون ورجينا ان ذروني طفل دقوامان بالك صوضن ils ont mis une chape de plomb sur la Kabylie, c'est vrai. يارنا نقارسن توجوري مغناسن تحضر ثمانون ونحوج راه بلوس دو دوطاج دي الحافوس الجزائر اي غار باسكو دي مدنين نحوج الى قاديلين اون بون سونتي الى قاديلين لا سونتي مونطال نسن اما دي فكنسن دي تجمرت نسن لا سونتي فيزيك نسن الى قاديلين اون بون سونتي لا كابيلي تحوج راويس هذي لين دير كازن تيلا وين يفدن ماشي ذو كذا هي وين نزرعها مشي يتساوي مذانا صحان يتساوي ندي مذان غران يتساوي ندي مذان او كونترير ورجين نسا دي ديلانكون دي كونوث دي كيما حباسنا باسكو سي محباسنا دي مذان غران دي مذان نارون العقل الرش النغ دارش يتقدرن دارش يفهمن دارش au contraire c'est des citoyens exemplaires sur lesquels normalement يكلني هذا normalement يمذن كلني هذه لينا من اثنين voilà et au-dessus de tout ça c'est des hommes et des femmes engagés. C'est des hommes et des femmes qui défendent les libertés, leur liberté et la liberté de leurs concitoyens. Donc, ورجين لين دي مذن نديرين. Donc, كاينين اسن ديرا تغرن ورش نعكلاني تحذر ثمانون باسكو الكابيلي تحوج يكون ثمور تقبيلي تحوج يكون تصحام اكن تصحام اما دي فكانون اما دي العقلون غدارو نزروي هذاك كاثاوين الجزائر الحبس ترينا في الوقت داري ذنيفو وتتسهل شيت
وتيتسدروشيت نوالا شويه ضرنا كذا دا حسن سوف انتي 3 موا بلوتار يروح فوالا يروح الندا نوض كلاني دونك فوالا يلقى نوالا ينظرنا كذا كذا نوردين يتحمل يكشم اون بون سونتي يفقد il est presque paralysé دونك سنيني وثمثنا تحضر ثمان ونية ثمثن وكي هذا وكي هذا ونسارع أكد لله وهذا ويتقدر même son ennemi mais وكا كيساعد شو سان c'est parce que c'est des gens ignorants c'est des voyous c'est des bandits donc c'est même pas l'éthique d'être des... Il y a des voyous, il y a des bandits qui ont une certaine éthique, qui ont une certaine quand même لنت الحوايج واش تمدو يرا تنفسي تنسن en tant que c'est des humains à dépasser les limites mais وكذلك ils ont franchi toutes les limites donc سنيني وثمثنا تحذر ثمنون المعنى وإذا كاين شي صفة كان صحي صفة وذي لاندي فارا وذي قلقنا ذفدن ثمن يرنا خاصم نخلف دي تكتي وين تسارتيت دي سارتيت كل يوم on est quand même des démocrates on est libre de اي كان كل يوم الكورون يقوي قيلا كل يوم دي شو يبغى لو معنا ما يضاروا الفاطل ونجمراس نسمي غين نض الفاطل ما نولي غثمثنا غساكي دي الحبوس إلان ويجمراري ونديني باسكو خمنايا نغايا نو ils ont juste exprimé leurs opinions leur désir d'avoir un état kabyle c'est tout داياكي إلان دايور لان ماشي حاشانيتني لان وكذا اللي نرى ما باسي دي انديبوندونتيست لان يكون دو توبور مي الكثران صغورنا غيثلا الكثران هذا القبائل نغيقلان الكثران ديمونا نيقلان دونك الى قثمثنا القبائل خاص ويدو نشري راه يدنا خاص ويدو كي نو بارتاج با l'idée de l'indépendance ou bien l'idée de l'autonomie des fédéralistes même وكا كي يتحوسن للجزائر اما خير إلى قديلين des dignes militants إكسان l'éthique de militantisme sur la distance d'être des militants intègres qui peuvent dénoncer tout cet arbitraire donc des قرار وين كاينين فغيغ الجزائر grand bien te fasse si tu veux l'Algérie oui مي وزمر دارا تفنوض الجاي وزمر تكمل 60 سنه توابنا داف الكذب باش تكمل اكتشاف الكذب باسكو تلاحظ ماشي غالي سي با باسكو يقارني لي اون فا داروا دون لو مور ça fait longtemps كيمي دون لو مور لا دونك تروح تتقواسي فوساد شوز دي غوراني مورذاكي وساعد جوج دي قران دونك كامل ذاني يكسر من الجزائر ما خاركت ليا الى قد تشيرم ستيذت تشيرم avec il faut être raisonnable il faut être un militant intègre il faut être un militant rationnel ماشي un militant voilà avec qui va relier la propagande algérianiste vide de sens et creux dans tous ces symboles c'est de la symbolique qui est vide de sens donc il faut pas il قامذانن السلام القبايلنا غير ميال ثيثينا الى قاديلين هاد سالين شطاح النيفو هاد سون دي زارغومون فوالا ما ديال سدي هضره كيديك الى قارن فوالا il faut pas qu'on patauge dans la bassesse et dans la médiocrité
Donc, voilà, كاينين ساكن هذا والي même si c'est un militant الحراك نعرفوا غادي يتواظلم il a le droit de s'exprimer. Donc, quelqu'un nous avons le courage de le dire. J'espère qu'ils auront le courage de dire qu'en quoi ce pouvoir, c'est un pouvoir mafieux. Cet État, ce pouvoir, c'est un pouvoir de bandits. C'est un pouvoir de voyous. Donc il a قد يتوفدل il a قد كرني مدن مجالس ودنيا راه تكرن لعبه ضخم الكيرا مجال هذا فويا كي باسكو نزرت au contraire ça va solder avec des morts et ça va solder avec des larmes et de la tristesse. Nous le savons d'avance. Mais تكرن مجال هذا فويا كي ستيختيوين إلا قاديني مدن surtout with l'un vara et surtout with les grands et surtout with leur voix ils portent leur voix et ils se الناس دي مدانن. À l'exemple ودراد مزيان عبان qui est journaliste indépendant et qui est dans l'avant-garde d'Algérie. Récemment نتولي راه sur les réseaux sociaux نسارمس هذه اللي بخير يقلا مي فوالا نزرا تصيص يسلن مزيان السارة من كينيا يزمرني دين لعبة ذا عمر tu supplies مستر القبايل oui je vais ميلا j'ai supplié oui je suis là pour supplier ذات مثنيو يروح غارا غارسي فاراني نسيني غاو ارواح تدخل معك كي وانت قمت مي ذات مثنيو جو في جامي سيسي دو لو ريبيتي ذات مثنيو اسنسي ولا غاسنيني الا قد هضرم الا قادينيم خاصو وتشريك مراكد نعطيكتين الا قادينيم ما اين كيتعدينا فات مثلنا اين كيتعدينا فرشنا افتلاوينا ثمورث القبايل الا قارا شو اسم الفلس لابد الا قارا دارني امذن الحني في مونسن الا قادينينا مسلاينسن اما ذا نتسا اما ذا الدالي قال لنا اسمي سالاتيت دو ريبوست انترناسيونال كي اي اون او ان جي انترناسيونال كي ديفون لي دروا اي لي ليبرتي لي دروا دو لوم دونك الا قادينينا مسلاينسن اما حسن حرش جو سي كيل اي انفيتي سور بوكو دو بلاتو ان suivant les interventions ينس un mot sur la Kabylie مثلا un mot sur la Kabylie. زيرم كيف اثناء ندير لي كافي ليتيرير دي باري سين ثدام سلاين ونا في لا Kabylie ان تخسنوا اللي يرد هذا وننون Nous sommes des jeunes qui veulent une Kabylie indépendante. C'est pas un crime. On demande donc que la liberté, l'indépendance de notre Kabylie. C'est un que je considère, c'est des gens de sagesse, c'est des gens de raison, c'est des gens intellectuels. دي مثلا نكوني نو سون با دي سوفاج هذا سنا غدا هضرن اغدينينا ودين يسمي ستورا فريد كي ديوم ذيريت اغتشفع من شو دا فريد وايضنين اغتشفع من دا شو دا فريد وايضنين ما يلا نظلم انا ضرر تفير ما يلا تسو سمين وعرز كان اتيلي على تيت دون اونجي انترناسيونال اي تقرضر على مسلي فاتمثنيش نغتيلي ايكريفان نغتيلي un neurolinguiste, tu peux parler de tous les peuples du monde qui sont opprimés, tu peux parler de toutes les libertés, tu peux parler de toute l'Algérie, mais jamais tu dis qu'on quoi le jarnini, mistedertnini, تمورتي أقبليني غامكتشيني يجمعشني وكنت شارك ضد من وسادشون يسمسترون ودني في السمس لي يوعرزك tu seras jugé par ta conscience déjà. Si tu en as une, déjà tu seras jugé par ta conscience et après tu seras jugé par l'histoire. Parce que demain tu peux pas cacher Donc سوالا كويت مثلنا سوالا كويت مثلنا امي دي لاند لي زوتونوميست امي دي لاند لي فيدراليست ان تدام سلاينون
C'est des jeunes de 20 ans, c'est des jeunes de 17 ans, c'est des jeunes de 25 ans, c'est des jeunes de 30 ans, de 40 ans. Tilawin, c'est un vieux de 74 ans qu'on a incarcéré injustement. Parce que Émida Qbaïli. Ils ont la parole qui porte. Ils ont les misturants c'est le nas nimdanen. Surtout les Algériens. Ils peuvent changer la donne. Ils peuvent ils peuvent influencer l'opinion nationale et l'opinion internationale. Donc j'espère qu'ils vont sortir de ce silence assourdissant. C'est un silence assourdissant et surtout c'est un silence si il dure de cette manière. Si il perdure, il faut se poser la question. C'est un silence complice. وين يسمن ذي ثيزي الحريص يعمد انغيتكا نكيني خاصو تبارطاجي غير دي زيدي بوليتيك ناغ دي بروجي بوليتيك اكد ويذ وكدو يعذي الغير ثيكتي مي اسمع سنظرون وين يخصن اسمي غاتتوحبسن دي لي ليبرتينسن جو في دينونسي سا je suis pas d'accord avec ce que tu dis, mais je me battrai avec toutes mes forces pour que tu le dises haut et fort. Personne ne mérite d'être réprimé, d'être emprisonné pour ses idées. Personne. Je dis bien personne. Ou les chounis méritent parce que il n'aide à m'slay غير كثيا. سارة ما عرسن شتاكي. D'ailleurs, nous sommes des militants indépendantistes. Nous sommes pour l'indépendance de la Kabylie. Mais nous sommes dans un mouvement d'autodétermination. C'est-à-dire donner le droit au peuple kabyle de s'exprimer par rapport à son indépendance. Est-ce que l'indépendance, nous connaissons, oui, vrai l'indépendance yéno. Oui, vrai l'indépendance sur la Kabylie. Oui, vrai Thamour Thaqbaili. Vrai نكوني سدون. Vrai نكوني سلحون. Vrai تروى القبيلات أيلين دي ثمور القبيل أي سدون ثمور ذاكي. لو معنى ما دينيض أنو حالانديبون oui. Et l'Aqbaïl a des nines comme Slayinsen. Ils ont tous le droit de s'exprimer oui ou non. Et on doit respecter les gens qui sont détracteurs. Mais il faut rester dans l'éthique politique. Il faut parlementer. Il faut débattre les sujets avec raison, avec sagesse. Machi des arguments, machi des insultes, c'est pas le dénigrement ou bien c'est des injures. Non, ça ne va pas marcher. نفغا اغرف اقبايلي هذه شويه وليس اديني شو يبغى هذه روح ارثمون انت هذه لي ذنتا l'acteur de son destin, c'est l'acteur de son avenir. N'agadi li un téléspectateur comme il l'a été depuis 62. Et pire, des fois t'es même pas un téléspectateur, t'es un prisonnier, t'es un incarcéré de l'histoire, de ton identité, de tout ce que tu veux. C'est des prisonniers de l'histoire. Nous ne voulons pas rester des prisonniers de l'histoire, ni les prisonniers de l'identité, ni les araruf à part entière. Donc je vais هذا هو ذا الدينير الدعمر ديجا تنميرتي كتشيني تي ان اكزومبل فيفون ارغور كي يدن توالي ارغور كي يدن تمقول ذا زامول نتيدت ذا زامول العقل ذا زامول وين الهان تتمدوضن هذا زمول من الكوراج هذا زمول التغسط دونك مادن تمقل عرغورك نتحسى ماشي وحدنا غينا لا ونكوني اقلا غير يدي سيش وارجين
انتو الذي محبسنا الذي مشرفنا اما داركز اما تمطوط اما مزي اما مقار التي وشولي نسن اخلاق ريد سنسن يمكن يتوالي غيمانو يمكن يسقس مكمصان اتوينا ثماثني اكن لنا الحبوس تحس غيمانو ذا محبوس جامي حس غيمانو ليبر تزلا خدمه نزمر خاصة كان ان الحوم ولا شواغ دي سقسين اني ورا انفدو لو ما نتاكين يتوالي غثمثني جرى 4 الحبوس يمكن مون امي لي امبريزوني اما ذا سمي غتفعنا كوث مثني سي الحبس يمكن دايور جامي فرحان كي ما دفاعيون سي الحبس باسكو ماشي باسكو فرح غارة مي يمكن باسكو تورو سور شاك سكوند شاك نوي شاك انستون ثمثنيو تيستمثنيو يساعدن دي الحبس باسكو ويقادي ميريتين الحبس ذو ويقادي نيغيثني بونا الحبس سي لي جون كي سون فينو لي شيرشي كي لي زون كيدنابي سي لي جون كي لي زون auditionnés, c'est les gens qui les ont interrogés, c'est les gens qui les ont jugés qui méritent la prison. خاص لنوث مثلنا إكت كان دي شغلكين أسنيني وث مثلنا غيلان دي لا بوليس دي لا جوندارموري أوث الحساب نون السكين عقلا كنت كرم ديال مجال أثمثنا نون ثمثنا نون إلا نوكا ماشي ذا عذاونا نون أزكا شنو غتتوح قرم vous-même vous serez dans la même situation ولا شنو غتفهم حتفهم حاشا ثمثنا كينون بالك ثمثنا كينون السكين غتكثم ثمثنا كينون تورتوري مساكين peut-être ils seront يسمستران دنيثني غادي لينا ثمانون دونك اوثي الحساب نون مليح اوثي الحساب نون ماشي كي قارم افورم ادي زنز ومذان اذروم تمني غاكولاني الكوراجي وثمثنا كويلان دي الحبس الساكين سورتو وذا كولان دي ثمورت تيواشولي نسنا كولاني وذي لنا كذي فارا كيكينا جما سي ان كومبا سي با ان كومبا ديموسيون مي سي فري دي فوا لي ايموسيون ديبورد des fois ça nous prend à la gorge, ça nous prend au ventre, on a envie de mais il a la retenue et c'est une malédiction ترسد فلانة il faut la gérer d'une manière rationnelle كدينا مثلا كي عندنا كثايا ثنميرت وانا كلاني امنو غيتكمل وسنيني يتمثلنا غيلحون دي الوقت كي يلحون ار جنيف الكوراجي كنوين فو دي كارزن واذا يتبريبارينا ذي الحون دي لامريك دو نور دي كندا دي اوتاوا مقلث ميلا لي بريباراتيف نون باسكو جيماجين ديجا كوماساو سميت دينا غورون ديجا نكوني ذاكي كوماسا دونك غورون سا دوات بير كو سا دونك مقلث تولي ما بيبري امشي الى الحاله ماشي تولي ما باسكو لو بوت سي با دالي مارشي بور بور سيبويزي بور مدن كاع صحينس مي او كونترير الى قيم مدن حرز نصحات باسكو نحوجي تنصحات تنميرت نشرفتي مطوله شرفتي عطلع في اللون تنميرتي كي مثلا عمر تنميرتي كوين دينا تنميرتي كوين بسليني شبحان تنميرتي كشي ديال قدشاني المدد تقبليت تنميرتي كوين تسكر ذي كوكوديك تنميرتي كامل دامر زلفلكي كتني غنا سوا ضرورك اول تاجر او كني نصب سريده كيني زرات عيار سورفا اتصل الوقت باخوز اكنبوين اكيني ولد دامر سورفتي يكون وياه وذ مدري على ميلا توترا إزجلا زمر ميداروم أشو كانوا حرشارة قال لنا جينا تيك توك كوت سام الماسنجر وزمر ميداروم لي دورا ما روثيد كاتو تسري وين سري دي كاستيون بريسيز زين زمراتي درا يبي ما إلا واندي لقن مسلاي وذ مار وذ من زمران مسوالي وني هوان وني بغان
جو رجوا مراني ذا دينا ولكن تعاودتي ديالاس خاصو يردي الغاري كيديك خاص مسفهم على يديك شو ورسوسو على هادو في الطابلة ارما يصوح كدوا ولا تمسلايا تشوفها تكتي وينك تاقي لا بيان سور nous avons كنا لا دي ناس فرانسيس وين يقدودن كيشبهنا يقدودنا قبايلي نسعى سكون ابل ان كومبلكس دو كولونيزي امزونا كنت ولا ما اكنو كنا لا ما تمسلاي يولا كينا كني دينا اينشتاين يولا كينا كني دينا فولتير يولا كينا كني دينا وين وي سيرار ونا دينا كني دينا ومذيازة قبايلي ماذا مولود فرعون ماذا معمري ماذا محسوب إلا قلنا غانا نروح توجور روفراني خاطر كثير منا أماكن نكون نسداوي ظن لا وكاين سي اون شوز أماكن تبان ناتورال أشكو إيموسيونيل لنا تروح حسن و ils n'ont pas travaillé sur ça ou ils n'ont pas décomplexé la chose شوف ما كان مادي نثرا إلا قد نصدق كل واحد ماشي تسرقة مي تسرقة ما دينيوني ناثد يون ستة فرنسي ناس تاع أمريكا مام غير لي فرنسي لي زونغلي لي أمريكان نخدم بس نسكري ما دينا ناثد فرنسي واي ناثد فرنسي ما ناثد أنجلي هذا نشط ما إلا سيت أن أمريكا اللي تدينا ضغط نقردوني ناس تاع سويس ناس تاع سويدوا لكن قرا من جنت دي مولانا تقبيلي نعرف القاي جنت دي مولانا كاينا يضبر انت الدرس يضبر انت الدرس تنسوى لنا روث الدرس حكون دغورنا زيك نفس تحذاين تسزل انت فرج انت شطح انت يضبر لنا ما قرب هذا وظنت إلا وسنتي دونا فما دونا سنتي ذا سنت خاطر بابا سنت ضبال من بعد انت ساعة زياد ذا اكي كاع تضراين كوني سي قبايلين مالوريزمون سا في بارتي دي لوفيي يستخدمن لي كولونياليست اكارن كتشينا داو ثمورت اكارن كتشيني ثموسن نكوت الهارا اكارن كتشيني اذ السيكوري الهارا اكارن كتشيني نكو ايماني كوري الهارا ممكن اقا هاتينا توجور سداو ضار انا عايشوك سداو الهنا سداو ضار كان يقرا خاي قبايلينا دي قبايلينا نسمبو ثمنا عندنا كوري تدنا ريفالوريزي تزدنا في الزال الزال الى عوايدنا يتمسريتنا الى كولتورنا ولاش لونيفرسيتي ندوني ثوك ثم قرانت قويد ولاش قبايلين كيف كان لا غنسنار داخل هادني كان لا نازا إذا نتا كيتسالوغ كوينيس واخذة منوك سور لو بلون تكنولوجيكي سيونتيفيك ندونيت بان لاني قبايلين داخل ديك السلحوين ثماشي لنوك ثيم قراني لا ميديسين بار لا فيزيك بار الالكترونيك وكي شغالاكي لاني قبايلين السينما كما جيت بوتمات l'invention de certaines pilules de certains médicaments acné de scanner et tout إلا ونورجز تدارتي وتلا بزرو إقلاني لي زيتازوني لو كان يخيم مثلا بزرو مسكين وتيد السحر مام با يخدم ذا فرملينا ذا فماسياني ثمورت الور كي او زيتازوني فتحنا ستابورت فتحنا سي بورتاين يوغالي سنو الفاد أين يعاوننو كيما ذن الدنيا أين يعاون لومانيتي دونك وكي يكون تساوي أشو نكوني داغا نتسكرا في ديمالنا إنا تيد محيا اسقنفوثا ذي ثروث إنا كيون ضرغالي راه تيد يولي الحيض إنا سيتو غالدونيت أكنا تضرا نكوني سي قبايليين راينا د الجزائر د الحيض ومن بعد راينا د فرنسا د الحيض أنا غالي سينيتو غالدونيت ألور كو فرنسا لي فرونسي مالا روحنا ارتموراتهم قرانيين يشبه الامريكان كندا لا سويد لا النرويج سوالين تحسيرين باسكو سون كومبلكسي ils ont la culture de colonisateur
اي دونك نوثني ان فرونسي ما غادي يروح تمور تقبايليت تمور الجزائر سي تو فو نور النظام نور افريك يقول كل اجدود الناس يتمثل فرانسيست مي لو ميم فرونسي ça c'est pas une critique qui est banale, hein, c'est fondé et puis ça doit interpeller les Français, ça doit les faire rire des bêtises de leur grosse tête. Le même Français de en Kabylie, le même Français aux États-Unis, ça s'appelle un rapport de Colino. يفكد وكلنا الغفار النتي دي سي ان المون واو تنقر دونيث ما النتي الجاري كدا قبايلي يزم الحال وانا كنت ديناني الالمان الجاري كقبايلي في صغارين باسكو انا الجاري كقبايلي il est professeur dans une grande université en Allemagne mais nous connaissons دين الجاري كسين النتي دا واقي السنين ساعة كنا رونا كان ديجا ساعة السن لي غران بروفيسور صارين دون لي زونيفرسيتي دو موند اونتي يتدرين لنا ندي السحار مزكيتو دا سنوين هكا السنة انا دونك إلا كان إذا وانا أني أنخذ تزال إيماننا لي فالور السنة في جميلين يولى غنيك سموسني وين تمورتنا ولاش لونيفرسيتي دونيت أني ذا ولاش أقبايلي قزمنا لغي سيدي كان ثموسني ومضال à toute l'humanité. إلا كان غنديباراسيت نبدا سنفار كاسينا ثلاثي سكواس نردفير pour la décolonisation de l'esprit kabyle. خاطر شي تمورت كان يقدر غادا نديكولونيزي. Ça ne servira à rien ما إلا نبويد ثيمون تمور تقبايليت ودنكيسار الكولونيزاتور الني إلا نقول لنا مش نو غادا نفابريكي لا ميم شوز كو l'Algérie كي لنا كثورة une Algérie bis elle se fonctionnait comme un parti unique elle se fonctionnait avec une fierté déplacée mais ماشي إذا كذا سنفار تمور تقبايليت تمور تقبايليت سنفاريس إلا خذا سنفار 2024 à la hauteur de l'époque où nous vivons. La différence est la diversité d'idées, c'est une richesse. Et puis ما توارد الدق إلا خذ يدو لك في الحق إلا خذ توارد في زانتيري بيرسونيل إلا خذ توارد لي زانتيري دو l'humanité la valeur جيناتي دي مولانا إوا شو تمور تقبايليت وسار الحبس باسكو تسعى لي فالور هكا تداوي تدارت مام تسعة تسعين سكواسن تدارتنا كي تحسب ذا كروز tu es un mineur qui dépend de ta famille وهضرنا روكي كيدي اسنسوني توا شولتي كي العام امي خوالي كسنين فوالا ركازكي يفوفريد ما إلا سلعة منوني يفوفريد الشغل ما إلا الزرم راكون واقع عندنا يوندي فوفريد يزنمض يسخسر ويقولك ce sont des valeurs de جاني مولانا نكون ثورس لي جينيراسيون تورا لا نوي بيان سور لا نوي يخدمن ماشي ذا سنقص يلقى شي يخدم واثماث نيك تيستماثين ماشا لا انت الشغل إلا قاث ندير كثيرا دما البرومي نوفمبر 54 لا ديكلاراسيون نكون كشي مسيور فيغسيا خاطر وثلاروك كان اسمي إمير ثورة سورة je vais parler sur un sujet très simple le 1er novembre 1954 ils ont fait des déclarations crémenti l'histoire Arthura نكوني أين نخدم كثيرا en 2024 qui a des sutrum zéro nous ne pouvons pas le retracer نخدم
نخدم دي ريونيون ولاش لي بي في، نخدم دو غران événements ولاش لي ديكلاراسيون. Je fais partie de tout ça. Que ce soit assimilé et le MAC au niveau de la coordination MAC Amérique du Nord, que ce soit assimilé et le mouvement culturel berbère comme militant et un des responsables du mouvement culturel berbère, que ce soit assimilé en tant que membre des droits humains kabyles. Il a وش نتسجل ونتسجل يقمزروا أشهد في الويض وجي الهرم الدنيا ذا الدنيا معنا أزكى وإذا ديسنا أزكى وإذا ديسنا سلسكو وسنتجدار فوفرد ركبن فوفرد دمنا منه. إلا قلنا الشواري وكثن نخدم إلا قلنا نقدر تقبيلتنا نقدر منه أن sans oublier que أمورا مقرن دينا nous sommes victimes. Nous sommes un peu des sujets qui ont ce complexe de coloniser. Il y a de français, c'est un il y a de l'avocat, c'est un français. Mais c'est un avocat kabyle à Montréal, il nous devons le combattre, ce complexe. عاودنا وقت نمرتي ودي ديلان يثمريلي ثقي دعوة كان كنا تدنا مزوارو ما سينيسا ديون محفوس يجري محفس يجرى إميث إني محفس إقباليين ستيثت ذمي مي أمنو غاقيا في محفس حول فاغس مزوار مزورا من 1980 حساسو من اللي هاد الساعة 19 18 سكواس خاطر زرا على سكواس كويدي لولا وزعنا دات دو نيسونسيو حساسي 81 في كايس حساسي 85 إلى اللي قدي درواز جمع حساسو 1963 65 اسمي تسنت مساكن تدارنا تسويني الكاز نسوي تيلا ونسوي تاني الحبس حساسي 2001 حساسي مكولا فيراج دونك مسيني ساعة. Il n'est qu'un élément parmi tous ces éléments qui ont souffert le martyre le colonialisme arabe يكتفن ثمورتنا استشاري سوسي ستفن فكان دينا ما ذي بوليس انا ما ذي قبيلي انا ما ذي وكذا يداني لعب وزارنا نيدا الدان اساس كا هادي زفلاونو مزرو كني شارعن السينما كيدي شارع مزرو يا بوليس يا جدارمين يا الجوج لافوكا قبيلي يقالي نوك لافاكي وزمير دار ستيني كاين اللي ذا خدام امر الطباقه كنت قار مستعرف لكن يدنا هاد الخدمه وكي حسو كي داكا مزرو وريد تسميحي كيتش وريد تسميحي نك وريد تسميحي يونو قبيلي وريد تسميحي سعيد سعدي وريد تسميحي فرحات وريد تسميحي وكيون دينا يكزوارني مانيس يسقورا تقبايليت يفكاك دلوردر الشافيك نوانو كنت خدمنا طون بارتنير إلا قالت تيكزيكوتير ما إلا قالت تيكزيكوتير مام تلي ذا عسكري مام تلي ذا بوليس ولا بوليس الرجيم سوسياليست نزيك لا تشيكوسلوفاكي وهيلا دوثن الدرف ذا نتيم حالين سنة دوثن أجدو ذنسن ولا هونغ كونغ ولا دون إثيوبي ولا دون دي بيي كي يشفن البنغلاديش سندير اللي كان واقي بعد جماعة كي جماعة مام سداو ستالين يافي دي ميليتير كي افي ريفوزي دوبيير aux ordres dans toutes les dictatures du monde إلا نمذانا باسكو أي ما كاين واحد تنغضيو ناس كاينة كينغش سي تو ريفوزو زوردر أدج ضايني لها نمزروي وراوي تسمثض سنين أزكاين أزكا تفاضاك أفي فيلو نافتون بلا تسمثض ناكسيدو تسمثض يفيث ما تجد أمزروي زديين فوفا بدن وراوي كي ورا براوي دونك ودن تسافر السباب باسكو هذا بول الجزائر يسعى السردين باسكو يسعى السلاح باسكو وهين باسكو يسعى ثيهين ليستوار دو دوغول
يفقد دون اون ريونيون دو جينيرو ويدي تينومين يروح على لونجلتير يسنو الفات دو لا ريفوليسيون يا بارتي دو لونجلتير. سا سي ان ريزومي رابيد مي سي كوم سا. كريم بالقسم فافاس اللي خدم يقد فرنسا يزوار اسم كالي فافاس كونتر لارمي اي لو كولونيزاتور فرونسي. أرورنا نكوني مكوذا إلى محساد مازوزي أرثر مازال خارنس نخم القيد فافاس محساد مازوزي إلي تي أن كايد إلى ذا القيد نتيك زنوزوني قفايلي ني فرنسا محساد مازوزي قد وراو سيدي تيدي تبعان كان ناس دم قال لي فافاس هذا اللي كان دا ساقي هاد مكتاد الصم شطة هذا اللي كان مصطفى مازوزي ساقي يزنوزاي ثم سيدي يستمس مي محساد مازوزي يكرس قال لي فافاس وقفلس يكر كونتري لا فرنسا. دونك شينا قبايليك مني تقبايليت اكي إلا قانيلي قفريد تيدت ماشي باسكو لا يون الجاريك سي ان بويسون يسعي صور ديال يتساوي يجد ضارمين وخامس يشتشيثن تروحو يتساوي سيس فتل نتا سكسو دو خامو يجد ضارمي راك تشينا تسوق هذا كيخدم بروسينا كيكس البيرمي كيكس ما ميكساك دونيتي كيكساك سينغاك امزورو كي خمس ديك. C'est ça le message que nous devons lancer à tous les Kabyles. C'est ça le message que nous devons lancer aussi à Fkanas d'un salaire, à Fkanas d'une immunité. لكن ساعات الدنيا ما سرفتي ما هذا نويد يدنجا كاس مسلايناكي اشو تساقي تسيدس الرونا إلا قد تفغني الحبس كنا دفعني الحبس نكوني كوي قلاني لا دياسبورا وإلا قرا نترجو شاغدين نويا إلا chacun de nous doit faire son devoir. Son devoir, c'est de lire, de suivre l'actualité, de se documenter et de dire les choses pas juste de dire et de faire les choses. نساعد تسمسكيت لي زيميغري كنا ديك شمات مورت كنا ديجا كل ما تروح شمات مورت إلا قصدها 50 دولار لا 100 اورو ودوانيني كنا كي جات الشمط الطوموبيليك كي جات الشمط ديك دواراويك استوى تقرات الويسكي استوى ثينا ابرا تفغادات تزوخو تصغني مع توبات تمسلا في الركزه. Alors que Chine, tu viens de donner une bouteille de whisky, un billet de 100 euros, de 20 euros à Yono douanier. ناخذ تسقلي لا ما تخدم في كذاكي ولا قالوا كدم سيده في تقبايليت الا قات سورتو الا قالت تغني معتو باسكو الا قايد نيك زميل سلاش تيراك نقارن زيك سير كله معتو بغور وثات تسمى ثينا كني تحشط بوفريد سميتي زرن صارص وعرفني حرايمني ميشلي لو شنو باش تغني معتو الا قوم ما تقدر دي مالك تقدر صارت تقبايليتيك وتشنو ضرا برومي فوني تفرضو قرر كتشنو باسكو تقعد غادي في كاسميك وجا دارمين اون بوليس نقات في الذقروك طول طون عند ثلاث ثاني مرتنوا. ثاني مرتك دعمر ثاني مرتك كوين دنيا ثاني مرت يكتشيني غادي قبل العراض النقط اللي دقيقة لأنا غينذكر ني بوخوديك ثاني مرتك كوين دنيا ثاني مرتك يسقسيني في الدريض سوازا لنسن قرزن أكل ملان نسالماك أكم لي قرزن ذي ثوثاتيك دعمر نسالم أرشاقيني يجي لاميك يرسن تفغن ستازلا تيفشوش فلاسن تاعكمت نسالم قبايلين ذي غانا درنونا رو منو غايني وكني وثيلا لا تصد مهرسا يثمورث قبايليت مايلا نتصيد مايلا نجهد مايلا قبايليين يروح حسن توك دياكيني ونزمر نظر ذاتك منو ثاني ميرتي كتشيني يغدي في كان تصب وزال الدعم أحد حنو فلاش كما ثنو مريم زول فلاك تيكت نظام اسوفيسك سلامة تقالزو ثاني ميرتي كتشيني يغان تيكت نظام أكين يقولوا سوا كما ثنو مريم مالا شادر نوض أول تاقيران أخطر أثن نبضد دار تاقيران سيريدين كاس كذا خدام أخسو الفل
وقيلا مرة ودي سلارة مولاشة تنثولي دوث مثلا ثموسني أول تاقيرا نوقل ولا شوية أوني أني غير هنا يتمثل تيستمثل ثاني مرث نونا كون ويغدي تبعا ثاني مرث إيه 7000 جمذان يغدي تبعا جمي جبدا سري ذا جال ميتورا غدي 8 تمديت 20 المين ذي الوحدة نصبح ثاني مرث إيواث مثلا غير ديولين يغدي فكان نفوذ يدي فكان يسقسيا سوا زالنسن يالي ون سلق درا ولا ساقي ولا فريمون سلق درا كنت مسلاين سوا ولا كنت واحد مسلاين كارزناك ولاش ذا شادين اذا ساقيني فرانشمون كارزناك يسقسيين كارزن تاكل لي انترفونسيون ثاني ميرث ايوا مثلا غادي في كنفوذ لي موديراتور يكحولفن افسري ذا كيني وكنت تيدينا لا اعوقا وتينا لا خشلاون ثاني ميرث كودي غادي يكتب يعني في الشارع كيني ودي في كان يسقسيا ثاني ميرث كو يقباين سوما ثاني ميرث يكون وادي تبعا ثاني ميرث يكون وين يكتلين يرتيكلت ذي الساعه ذي الاتعاد نفسرام يرتيكلت ما نخدم كاكيني سريدنا تدويل تاتيلي ميدنا عاد كما فوز عاد كما ثمرت هذا نفاج نمبران ايوا مثلا يقلحون الجناب وخام الجناسي دوكلن خاص عاتبنا كاكيني مشى مازال طفن ديك ووال نسن مازال ساعة فغوست مازال ساعة الحير وكني اضوضن ريسوينسن ذا مذيا يقرزن ثاني مير تنسن ديالي وذي سنساكنا فوذ وذي تروحون رغورسن وذي سقسين في اللسن وذي نتعاون خاص سواوال تلاسي دي تنسن ذي غنا ثان ديريت ثمسواني ثنيغن دور ثاقيني مازالوا ديسيدينا على سلفتي مثلا ثم شاديني هاد الشرع قوال اديلي غرزدا ثاكاكيني يوث تمسوان ديالنا ديلين دي كندا دي مونريال على اوتاوا نسالم ويدي لان ديالنا ديال الجهه اتيكين سواطاس سوا كني ادفكن اديلين ديال ذم ديال كارزن كي قبايليا ادفكن ام ديال كارزن دوك ماضال دي ثمورث كندا عندها ارسلن لي كنديان ادفكن هاث شي طح بافود نادي فوال بات مثل ناقي في ثلاثه مهرسات مورث قبايليت دينا ذي غن يثمن ثمثين لان سنه بزار ناقص سنات لي كوليك دو فون نسالم اثمثنا النار ويدي زمرن ويدي وعان ويدي ساقورنا كاشي طوح ادفكن ايني مي زمرن يوث تيني تخدم من وثمثنا دي ماريكان اثان ضغا لو ليان اثان رومري الا ذي غنى يتقبالي التيفي وين يبغانا ديعاون وكيني المعاونه في اي محبس سي اس دي كوليكتيف دي فامي دي soutien de famille des détenus kabyles ثلاثة ثايد خدمت سيد وربع أثمثنا النغذاكي فرنسا غير شاكي لحون سلام غادي عنوين زمرنا ديعاون الشطوح اماس انورو اماس 2 زورو اماس 3 زورو اماس 10 زورو اماس 1000 اورو انسوفيا الوينار ديعاون وين واعد شرا ثاني ميرثيس ما فكات شي طوح يا مثلا ديال الطاس ولكني غنصفرح في واش ولينا كيني يقدرنا طاس مي تينقول يا كيني صاف لسن ولكني غتروحون ري محبس لسن ايمي 7 ذنتن ان بو بارتو دي ثمورث الجزائر لان ويدي بعدن مام 800 900 كيلومتر وكني غادوضنا ورسن تواشولين نسن ذي غن نسالم اراشاكي يعني لحون يا اليوم ذينا غاسني في كافوذ وين يزمرنا كي غادي يروح يباس يوما ينادي الحويد سن غادي يسقسي فلاسن ذا سيول وكني غادي كمل ابريد نسن على مدينه ذي غن نسالم اسن 27 ذي الشهر كيني مازال ازال نحد
ازال 12 يوم هات 11 وسان نسالم ديغن اتيلي مسواطه سيد وان ديالنا دي ثمورث الجناب ذوك مراح الجنس يدوكلن نسالم ادفك ما كايب واس ذوك واخذ الوان وكني ادفك المديان الغيظ الوان ديالنا خاطر ذا ساريلين سوا زاليس اندا كيلي بدوني ضمعا اديلين دي ميلي دي بيرسون ديالنا خاطر إمي غير بدان تكرياكي ورا شاكيني غطاس بويد كوما ميكسان الحير وكني غادي لين يدسن نابويد وكني غادي لين دينا اسني 27 غادي لين لي بوس داكيني ديال باري ويدي وعانك ويدي قربن ويد يسعانا كشطوح شطوح باكود ادفكني باس باكود نسن اذروحن صباح ثمدي الدوالن ولد بوين يري غايا مثلا في قبايليت نعرفي مع في واش نلاقي محباس نعرفي محباس نغ افو منو غايني نغ في دنكر في قبايليت قبل الصب غسري ذا جيني غادي راودي ومثلا امري غا تجارة ميك فوكو مثلا امري غا تساعدي اسرار تقبايلي اماكن نقطه نومي غنتفكا سيري ذاتنا نعطي ذوين لنا مثلا امري غازول فلاكتي كلني غاسو في السيك اكين يوالو صواد غورك مالا ذا شاد نوض فين كنت معاك ثنمرتي كما مجيد تكلتنا وانت المرث يدعى مريض يقيمنا كا يدنا حميد تسقريقي سولفتي لا عندك ني لا قد فغا لا خدام ما يتسولفم مشاركة من مدن فغا تسوى ثدنا المسلي تجميل تمقرحان تستوغلي الدعمار يقلن دم غنا سمقرحان انت قبيلي ثم غنا سنت مزيغ يتوسن سي طاس سي كطرفان سوا لعبديك توسن مليح يخدم يقدش إذا ولا بدو يترانا على حساب القديشيناس أسنا تجميل تنقرحانت أماكن ندد عن ذاكي عن خانا كني أقلا غير ثم غنينس ثم توشولتيس ثم غير ثم نميس يتوطفن ديال البطل لكن توطفن وكي قبايلين داغن نظن يتوطفن ديال البطل لكن ويلي ذيك روحن كي سون ديسباري روحن ديال البطل اشتاقي وكلي تشد دوكر ثم هرسان للجزائر دينا ثنمرت المجد معك شيني القديشيني شي جالسنا طاس ثنمرت كا مثل ثقافي تي في تكن تاكوني تشيلتي كل تدن مسلاي تكن تاكوني تي اللي قبيلي انا كنا مسلاين خاطر نزرع ايثم هرسا ونسارا ازال ادن مسلاي نا غادني نيوال يخول فنتي كثي ونسن الور ثنمرت نقرحان تي ثقافي تي في فاش تاقيد سمكتيغ تمدوكلنا وقاعد يتابعنوك سريدة ثاقي وقاعد يتابعنا وقاعد هات مازال واضح بوني نرتق في تي في السلام ما كنت ابوني مرتق في تي في دي تيك توك ارثيني لاندايس في فيسبوك هرسيول خاطر وقاعد يقول لي سلن ايدي تاون تي تعرف مرتق فيليث يتصوضن الخبارات اما الهنا ما ديريثن ماشا نتيدت ماشي نتكركاس ماشي سي لا بروباغوند نغاشو الور السلام كنيه تابوني موكلي ثاني مرتي ورشنا يلحون سي لا بريطانيا جنيف تدغستين هني ثاني مرتي ايمي بوين قولاونسن قولاونسن امحباس يتوطفن ثم هرسان الجزائر على الساقي وإذا توطفن ديال البطل ثاني مرتي نسنيمي رنتي وشولي نسنا رنت نرزداث تنمرتي محمد انت قبايليت تنمرتي سكرابوني قدشنا في قبايليت سكرابوني لاندم غناس انت قبايليت تنمرتي نسن تنمرتي يكون ويوكي دي ثفار السري داكي تنمرتي كلمة جدي القدشين شي فازنا تصطس تنمرتي سنمرتي شي مثلا مري سنمرتي عكشيني القديشه كنت تاكاض يكشيني داعي تيكين ديال القديشين خدام تيولا فين شي دي خدام انا شحال تيكال ديال غادي سنتال كشيني دي تاكان ديال القديشه كنت تخدم ضاك في قبايليت يمكن هذاك شنو غزاتيش وزمير غير نخدم شي طاح باكي نخدم خاصك كي تشوف تحميل دار تشنض مي ايات مثلا تيسماتين ومريان دي وني خدم لنا طاس وموسو يولي خدم لنا طاس قبايليت ديوني تاكين الطاس اللي قبايليت قبايليت امي ضماس ديون ويستعفوينا لا في قبايليت وتيتغير راك وخوديس في قبايليت احد حنو فلاش مثلا تيسماتين نبض ثقيل المجد يجمع اي تسولف ديال عنيتي كيسمع هو الاستاذ كان شو كان باش تسميكتي غا مثلا عادي تابعنا كا كنا ديال السفت سريد
وكدماس كريم عشاب أسن السفت فوالا سي تو تنمرت. تاسن سفت في 8 جمعتنا كريم عشاب ديون والمضبر وموسو فرانيمان ديون قلان ذوين يسقر دي الشنتي مسالات كي يوثى الحال ديون يسعنا التسقرو ديون تسكت تقبايليت يسعنا سنت السوازاليس مازال كان نخدم ثولا فاتي دنزوزر نسالة غير تبع مسوا تصية مثلا اسن سبت في 8 تمديت كريم عشاب ديون يدي تاكنا تصبو فود قبايليت هي نبض دار ثقريت مثلا هاد نساعد ديال صار تقبايلي اما كي النقطه النوميه فيك تنتفكا كاسيس نسلام ثيكل النظام ديالنا ديال ميدنا غير تبع ما كاين غير تبع ما كان يا ثيكل ثاني ميرث نون ناسيونال كابيل سلف ثغر ميتورتي تخدم خدماتي تروحيين ثورا سيدي عاوده ميتين تاكوش طوح تاكوش طوح لاكي لا بوبليسيتي